سلام الجمهور. صباح الخير جميعا. اسمحوا لي في البداية أرحب بضيوف اسم القلب. عايز أرحب بالأستاذ الدكتور لواء طبيب الأستاذ الدكتور حازم خميس أستاذ القلب، ورئيس مجلس إدارة مركز الرياضة القلبي أو مركز الطب الرياضي مستشفى وادي النيل، هو في نفس الوقت رئيس مجلس إدارة مستشفى وادي النيل. الحقيقة كمان عايز أرحب بمدير المركز الطبي الأستاذ الدكتور أحمد أشرف. لما كلمت الدكتور حازم قلت له إن إحنا عايزين نعمل يوم آه، آه، عن السبورت كارديولوجي، تحمس جدا وبدأنا نحط البرنامج اللي قدام حضراتكم. بقالنا شهرين بنشتغل فيه. الحقيقة الدكتور حازم هو يعني إنسان منتهى التواضع ومنتهى العلم. أنا بشكرك يا دكتور حازم وارحب بيك بين أهلك وناسك. إن شاء الله اليوم ده هيبقى بداية لأيام على مدار السنين الجاية إن شاء الله. برحب طبعا بأساتذتي وزملائي أساتذة الاسم. إحنا ليه اخترنا نتكلم على سبورت كارديولوجي؟ بقت حاجة مهمة جدا. زي ما الفيزيكال اكتيفيتي على هاي ليفل بتحسن المورتاليتي وتحسن السرفايفل وتقلل المورتاليتي وتقلل الكارديو فاسكولار ديزيز، لكن هي كمان ممكن تتريجر فنتريكولار اريثميا وممكن تبقى مسؤوله عن كاردياك ديث. واحنا عارفين كلنا ان اهم سبب من اسباب الموت في الاثليتس هو الصدمه كاردياك ديث. النهارده على مدار اليوم هنناقش مواضيع متنوعه جدا. هنعرف ازاي نكتب اكسرسايز بريسكريبشن، ازاي نكتب لواحد ان هو يعمل رياضه. موضوع ما هو بقاش سهل، موضوع معقد جدا. هنستعين بخبرتنا وخبره الحقيقه زملائنا اللي سبقونا في المجال ده. الدكتور حازم المركز بتاعه مركز القلب الرياضي هو المركز الوحيد تقريبا في جمهوريه مصر العربيه اللي هو اوثرايزد ان هو يتعامل مع الرياضيين من القلب. فانا برحب بيك وان شاء الله يبقى يوم مثمر نستفيد منه ونتعلم منكم باذن الله. شكرا جزيلا. طبعا انا اتخرجت من قصر عيني 86. كنت ابقى واقف قدام الاستاذ دكتور جلال السعيد والاستاذ دكتور محسن ابراهيم والاستاذ عظام، مش محتاج اتكلم كتير. انا سعيد ان انا موجود وسعيد بالتعاون مع اسم القلب. اثناء البرنامج هنقول ريزوميه بسيط عن ازاي بدا الاتليتيك هارت سنتر واهميته عشان ما نعطلش البروجرام. انا بشكرك شكر جزيل وانا فخور ان انا بس مجرد اقف قدام اساتذه القلب في قسم القلب في القصر العيني، يعني مكاني المفضل. النهارده انا اتمشيت قدام النافوره واتمشيت في القصر العيني وما رحتش الملعب ما رحتش الملعب يعني طعم تاني، يعني طعم مختلف.
ولا كافيتيريا. لا قاهري، عن شمس ايه؟ لا مش الدرجات دي، لا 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 مش الدرجات دي، لا مش الدرجات دي. فانا بشكرك طبعا، مش محتاج اقول اكتر من كده يعني، عشان نبتدي اكتر احسن. هنقول كلام كتير اثناء الساينتفك بروجرام يعني. دلوقتي عشان الوقت كمان احنا هنبقى ملتزمين جدا بالمحاضرات لو سمحتوا بالتوقيت. First session introduction to sports cardiology program. ادعو الاخ العزيز الاستاذ الدكتور احمد الغليظ استاذ القلب جامعه قناه السويس، وبرحب بيك يا دكتور احمد وشاكرين على حضورك، مع استاذنا الكبير الاستاذ الدكتور جلال السعيد والاستاذ الدكتور محسن ابراهيم، دكتور هشام صلاح في الطريق. هنقعد في البدايه. Our first speaker دكتور حسام محروس. دكتور حسام هيتكلم على sports activity in cardiac patients. دكتور حسام مدرس امراض القلب كليه طب جامعه القاهره. Good morning, my dear professors and colleagues. It's my pleasure to present in front of you today. The title is Sports Activities in Cardiac Patients. I will start with what just Professor Abdelghani said, what's called the exercise paradox. As we know, exercise is an important component of therapy for most of cardiovascular diseases. It reduces cardiovascular and all-cause mortality and is crucial nowadays, especially in our era of increased sedentary life and obesity. On the other hand, vigorous exercise and high-intensity exercise can transiently elevate the risk of sudden cardiac arrest or sudden cardiac death, especially in individuals with cardiovascular disease. It also can trigger acute coronary syndrome and arrhythmias, especially atrial fibrillation, and very rarely can induce TIA or strokes. But in general, the benefits of regular exercise greatly outweigh the exercise-related risk. My goal in this presentation is to answer a frequently asked question from athletes. When you encounter an athlete in your clinical practice with a cardiovascular disease, he will come to you and asks you, "Doctor, am I eligible to continue my sport activity?" To try to answer this question, we need to know three things. Number one, you need to know your patient, I mean his medical condition. You need to know how to prescribe exercise, and you need to know the guideline recommendations. My reference in this presentation is the European Guidelines on Sports Cardiology and Exercise in Patients with Cardiovascular Disease, published a couple of years ago. And the primary objective of these guidelines was to ensure cardiovascular safety during sports participation and avoid catastrophic and often preventable sudden cardiac death. Start first with know your patient. You should do comprehensive assessment for your athlete patient. You do a comprehensive history taking, family history of sudden cardiac disease, any cardiac symptom. You do comprehensive physical examination. You do ECG to diagnose certain diseases like atrial fibrillation, arrhythmias, pre-excitation, other channelopathies or cardiomyopathies. You do echocardiography to assess the cardiac chambers and the cardiac function, the cardiac valves. Exercise stress test is very important before participation in sports to detect exercise-induced symptoms, arrhythmias, myocardial ischemia, blood pressure response, and heart rate response. After assessment of your patient, you do risk stratification. The patient may be high risk or moderate or low risk for exercise-related adverse events if he participates in exercise. The second item, you need to know how to prescribe exercise to the athlete. You should tell him in detail what is called the FIT principle. FIT is the frequency of exercise, sessions per week or bouts of exercise. You should tell him
intensity of exercise that allowed to do, either in endurance or strength or power exercise. You should to tell him the duration of exercise, and you tell him the type of sports and type of exercise that is suitable for his disease. For example, if you said to your athlete you are not allowed out, or it's contraindicated to do high intensity exercise, you should to tell him what is the meaning of high intensity exercise. For example, in endurance sports like swimming, you tell him that high intensity exercise not to exceed these percentages in these different parameters in the peak oxygen consumption or percentage of maximum heart rate or heart rate reserve. And these parameters are usually known from the cardiopulmonary exercise test. And the third item, we need to know the guideline recommendations. I will go through different cardiovascular diseases. The guidelines are most of the recommendations regarding participation in sports, as we will notice, have class 2A or 2B recommendations. And the level of evidence is C. Most of the recommendations are based on consensus opinions and multiple observational studies, and there is no randomized controlled trials. Starting with coronary artery disease, the chronic coronary syndrome, of course, if you encounter patient have established coronary artery disease, chronic coronary syndrome, you should do risk stratification for your patient. And if he has any of the high risk features that I will mention in the next slide, so participation in high intensity exercise is contraindicated, and only leisure time, low intensity exercise may be considered. And these are the high risk features for exercise induced cardiovascular events in patients with coronary artery disease: the presence of significant coronary stenosis, either angiographically or functionally, presence of impaired left ventricular function on all motion abnormalities, the presence of induced arrhythmias or significant ischemia in exercise test, and recent acute coronary syndrome or revascularization in the last 12 months. If the patient had acute coronary syndrome, he should, after acute coronary syndrome, participate in exercise-based cardiac rehabilitation. It is recommended as a class 1 recommendation. And if the patient has no one of the high risk features, he can, and he is a low risk, he can participate then in all sports. If the patient has anomalous origin of the coronary arteries, if there is one of the high risk features, which are the anomaly artery passes between the aorta and compressed between the aorta and the pulmonary artery, or if has intramural course, or if there is acute angle takeoff or slit-like orifice or inducible ischemia or complex arrhythmia in the stress test, these features make him high risk, and participation in most of the competitive sports is with high intensity or moderate intensity is not recommended. Regarding heart failure, more than 30 years ago, this is a famous textbook of Eugene Braunwald. He mentioned in the treatment of the heart failure that restriction of exercise is one of the pillars in treatment of heart failure. And then new evidence changed this theory and proved that aerobic exercise is important for patients with heart failure to improve quality of life, functional capacity. And if you have a patient with heart failure with reduced ejection fraction or preserved ejection fraction, we should do, the patient should be stable and optimized medical therapy for at least 4 weeks with no symptoms and no exercise-induced arrhythmias or ischemias in exercise test before participation in exercise. And patients with heart failure with reduced ejection fraction, high-intensity exercise is not recommended. And of course, we should encourage moderate endurance and dynamic resistance exercise in patients with heart failure with preserved ejection fraction. Regarding valvular heart disease, it's known in multiple observational studies that exercise can aggravate valvular heart disease by increasing the preload, increasing stroke volume. Valve dysfunction may be deteriorated or aggravated. So the general principles here: if the valve dysfunction is mild, there is no restriction for exercise. If it is moderate regurgitant lesions usually are better tolerated than stenotic lesions, and low and moderate intensity exercise are allowed. If the valve dysfunction is severe,
intensive exercise is not recommended. Regarding hypertrophic cardiomyopathy, we should know the markers of increased risk in hypertrophic cardiomyopathy. If the patient has cardiac symptom or had cardiac arrest or unexplained syncope before, or has increased risk of sudden cardiac death, or there is LVOT gradient or abnormal blood pressure response or exercise-induced arrhythmia. So this patient is at high risk, and participation in high-intensity competitive sports is not recommended. Otherwise, annual follow-up and even 6-month follow-up in adolescents, as this is the duration of evolving of the disease, is very important. Regarding arrhythmogenic cardiomyopathy, it is a peculiar disease regarding its relation with exercise. It's observed in many observational studies that exercise aggravates the disease and more deterioration occurs in patients with arrhythmogenic cardiomyopathy. So the recommendations were very restrictive regarding participation in high-intensity exercise for patients with arrhythmogenic cardiomyopathy, even those with genotype positive and phenotype negative patients. And of course, annual follow-up for these patients is recommended. Regarding atrial fibrillation, we should encourage patients with atrial fibrillation to do regular exercise. However, they should be counseled that the long endurance exercise, the long duration of exercise can aggravate the disease and can cause recurrence of atrial fibrillation. AF ablation is recommended as a class 1 recommendation for recurrent atrial fibrillation in athletes, as usually drugs, rate controlling drugs and antiarrhythmic drugs are not tolerated by the athletes. And cavo-tricuspid isthmus ablation is recommended as a class 2A recommendation if there is documented atrial flutter, and it may be done even in patients with atrial fibrillation without documented atrial flutter as a prophylaxis, and there is a risk of one-to-one conduction, AV conduction, if the athlete had atrial flutter during exercise. And if the patient is on anticoagulation, sports with direct body contact or in trauma in sports are not recommended. Regarding long QT syndrome, patients with long QT syndrome proved and diagnosed long QT syndrome should not participate in high-intensity exercise, especially long QT syndrome 1. And shared decision making is important regarding the patients with the genotype positive, phenotype negative patients. Finally, congenital heart disease patient, you should do a thorough assessment for congenital heart disease patients. You should assess the ventricular function, the pulmonary pressure, the aortic size. You should do exercise tests to detect exercise-induced arrhythmias or ischemia before participation in exercise. And if the patient has shortness of breath, New York Heart Association class 3 to 4, or serious arrhythmias during exercise, it is not recommended to participate in exercise. Thank you. شكرا دكتور حسام. طبعا في شويه ترمينولوجي غريبه علينا شويه، انا متوقع ان احنا مع اليوم هنفهمها. aerobic exercise, anaerobic endurance، مش كده؟ فيعني بحييك، انت عملت بدايه موفقه كده هو. ولو في حد من الزملاء عايز. خالص يا حسام، الحقيقه يعني great presentation. انا الاول احب ان يعني اقول ان انت انسانه جميله على خلق طيب. شكرا حسام. دلوقتي الاب ستريم بريفنشن بيقول ان احنا نقدر تو يعني سكرين الناس دول من اول خالص. طبعا اللي بيجي يلعب كومبيتيشن ممكن يروح لحازم وادي النيل، لكن قبليها بقى شويه اللي هي في النوادي participation screening. يس. هل في بروجرام لكده؟ هل في حاجه كده؟ في طبعا. وانا البرزنتيشن بتاعتي كانت دايركتد مينلي لو عيان اتليتيك وبروفد ان هو عنده كارديوفاسكولار ديزيز، عشان كده ركزت على الكلام ده في البرزنتيشن. لكن لو واحد هيلث جاي من الاول هي بارتيسيبيت ان اكسرسايز، بنعمل ريسك ستراتيفيكيشن في الاول. ممكن نستخدم السكور ريسك بتاع اليوروبيان، بيبقى هاي اور مودريت اور لو ريسك. لو هو عيان هاي ريسك and he will participate in high intensity exercise، لا هنا we should do further investigations more than just ان انا اعمل clinical examination و ECG. لا، انا ممكن احتاج
further imaging modalities to exclude coronary artery disease especially لو هو اكتر من 35 سنه، ده الاربيتري ايج اللي هم كانوا بيتكلموا عنه، وسبيشالي لو كان في ريسك فاكتورز الكورونا ارتري ديزيز. حسام، محاضرة جميلة وكونسايز تو ذا بوينت، لأن الموضوع كبير جدا، يس فبرافو عليك إنك عرفت إنك أنت تحطه in this context. شكرا أنا بس عايزك تهايلايت كده موضوع الاتريال فيبريليشن. لو حد جاله باروكسيزمال اي اف ورايح يعمل عايز اكسرسايز، فالريكومنديشنز ايه؟ putting in mind the following. Number one، ان احنا عارفين ان الاكسرسايز per se induces يس atrial fibrillation. يعني في الناس اللي جالها paroxysmal AF جاله قبل كده، احنا عارفين when they engage in exercise they develop atrial fibrillation more frequently than others. دي نمرة واحد. نمرة اتنين، ان some of these patients are on anticoagulation، وانت حطيت a class 3 recommendation اللي انت كتبتها those who are coming into contact ايه اللي المفروض تعمله. يس في حاجة برضو مهمة لازم تذكرها، وانت I think you already did، حكاية ان في atrial fibrillation انه there has been some upgrading of the recommendation بحيث انك انت your yes. threshold to go for ablation has become a class 1 yes. indication. ليه؟ لان احنا عارفين of this risk. Yes. فانت if you want to highlight something else، بس انا قصدي AF is something that we in our clinics we very frequently see. واول حاجه دكتور هشام هنعملها، وطبعا الديسيجن از ديفيكالت نوت ستريت فورورد، شيرد ديسيجن ميكنج مع العيان ده مهم جدا انا اتكلم معاه. الحاجه الثانيه الريسك ستراتيفيكيشن والاسسمنت، يعني هل بيجي له سيمتومز مع الاكسرسايز ولا لا، واذا كانت بتجي له الليفل اوف سيمتومز ده قد ايه، هل الاي اف دي في ستراكشر هارت ديزيز ثاني لازم اكسكلود وجود ستراكشر هارت ديزيز. بعد كده لو هو نيدز تو بارتيسيبيت ان اكسرسايز هحسب له طبعا التشاتز فاسك واشوف هو انديكيتد لانتو كاجريشن ولا لا، وهديله يعني خيار ما بين الميديكال ثيرابي والابليشن. ابليشن زي ما حضرتك قلت هو ابجريدد الريكومنديشن بتاعته. عاده الميديكال ثيرابي نوت توليريتد باي اثليتس، لو انا اديته مثلا بيتا بلوكرز او كالسيوم تشانل بلوكرز في الاغلب مش هتبقى افكتيف. الانتي ريدميك دراجز برضو كلاس 1 ليها برضو الديس ادفانتج بتاعتها، لازم يتاخد معاها بيتا بلوكر او كالسيوم تشانل بلوكر عشان ما يحصلش 1 تو 1 كوندكشن. وزي ما اخذها بيل ان ذا بوكيت لازم ان هو نقعد 2 هاف لايفز بعد الدراج ما ياخده، والاترال فايبريشن ترجع ساينس ريز ما يرجعش للسبورت تاني. والاي اف ابليشن طبعا از امبورتنت، هاويفر برضه بعد ما بنعمل الابليشن وشوت كونسل هيم ريجاردنج ان هو ما يعملش هاي انتنسيتي اكسرسايز دي بتنديوس الريكارنس اللي ممكن يحصل. جاست اوبزرفيشن في الايام اللي هي فاتت دي خلال السنه، البوست كوفيد في بعض الناس بيجي لهم بالهولتر اتريال بريماتشور بيتس، ايضا هي يونيفوكال اور مالتي فوكال. ثم اتريكفرد بعد شهر او شهرين. During this period would you recommend ان هو يكونتينيو الاكتيفيتي اكسرسايز؟ عندك اي معلومه او اي حاجه في الجايد لاينز عن هذا الكلام؟ هي الجايد لاينز الحقيقه نوت ادريست ذيس بوينت، ما اتكلمتش عنها. بس اي ثينك هيعتمد هل في ستراكشر هارت ديزيز، اظن هنحتاج نعرف نو ستراكشر هارت ديزيز السي ام ار هل في ليد جادولينيوم انهانسمنت اور فايبروزس، ده بيفرق ان هو يرجع للاكسرسايز ولا لا، هل في اكتيف مايوكاردايتس موجوده، لان الجايد لاينز اتكلمت لو في اكتيف بيريكاردايتس او اتكلمت على الموضوع لا أو هو انا myocarditis. بتكلم على ما فيش ستراكشر هارت ديزيز اتول، هو بيريكفر ويرجع كومبليتلي نورمال. الايكو ما فيهوش اي حاجه، الهولتر بعد الثلاث او 4 شهور بيرجع نورمال. علشان كده احنا يمكن بنعمل استادي دلوقتي على سبورتس، الناس الرياضيين اللي هم احنا واخدين كل بتوع السباحه في النادي الاهلي تقريبا عشان نشوف البوست كوفيد بيحصل فيهم ايه. فما فيش دلوقتي، ما فيش في الجايد لاينز حاجه. انا مش عندي معلومه. نتمنى ان احنا عندنا كبوبيليشن في الكوفيد كتير نقدر نستدي البوينت دي ونعمل لها هايلايتنج. شكرا. انا عايز الحقيقه اسال سؤال للدكتور حازم، يمكن دي تبقى بدايه المحاضره. هو از اوثرايزد ان هو يكتب الاكسرسايز بريسكريبشن؟ مين اللي نسمح له؟ انا شايف ان البريسكريبشن الوداء ده حاجه فيها معقده، يعني مش بس نوع الاكسرسايز ده قد ايه. هو از اوثرايزد؟ هو الكارديولوجيست
from 3 weeks to 6 months for prohibited انه يلعب اي رياضه. زي ما السؤال زي حضرتك واضح كده، اثليت جاله بريماتيورز، جاله اتريال فيبريليشن، غير مسموح له انه يلعب رياضه بوست كوفيد up to 6 months. مين السؤال الاخير بتاع الدكتور محمد؟ مين اللي بيحط regulations of exercise for the cardiac patients اللي هي ما يطلق عليه الكارديولوجيست بتوع السبورت كارديولوجي؟ ده كان الايشو المهم جدا، ان بقى في سيكشن في الامريكان كولج اوف كارديولوجي واليوروبيان سوسايتي اوف كارديولوجي اسمه سبورت كارديولوجي. مش كل الكارديولوجيست او جنرال كارديولوجيست كان بريسكرايب اكسرسايز بروجرام فور ذا كاردياك بيشنت. لازم اللي بيوصفوا الاكسرسايز بروجرام دول يكونوا خدوا some sort of sport cardiology knowledge او sport cardiology teaching. لما رحت انا نو just knowledge مش كواليفيكيشن. ما رحت انا جون موريس ليفربول يونيفرسيتي عشان نعمل الاثليتيك هارت سنتر، كنت اول مره اعرف ان الليفل 30 بيتس بير مينيت للاكستنسيف الاثليتس اللي هم هاي ليفل اثليتس مسموح له لحد نبضه يبقى 30. وما تراجع الليتريشر، جوني بورج كان 36، محمد علي كلاي كان 33، رافائيل نادال 34. فارقام كهارت ريت ارقام يعني مش عاديه. اما تراجع من الليتريشر ايجكشن فراكشن في الاكستنسيف اثليت النورمال فروم 45% to 48%. احنا كان الكلام لو جالك عيان انت في العياده، شخص في العياده الايجكشن فراكشن بتاعه 45% 48%، you will do something. طيب انت لو الاكستنسيف اثليت ده بقى نبضه 29 28، ده كنا 30، ده يقول لك ده خلاص ده ما يلعبش، يعني مجرد من 28 الى 29. فده الاجابه على يعني معظم الحاجات. دكتور حازم، بالنسبه للأثليتس اللي بيبقوا في النوادي، لما بيجي بيسأل هم داخلين مسابقة وعايزين يعملوا تشيك عشان يدخلوا في المسابقة دي كده، ايه دي المحاضرة الجاية. هو السكرين. اوكي، احنا السكند سيشن الحقيقه يسعدني ان انا اقدم زميلنا العزيز والاستاذ الجميل استاذ دكتور حازم خميس. هو الحقيقه مش بس اكسبرت في السبورتس، هو كمان اكسبرت في كل نواحي الكارديولوجي، ومن ضمن الانترفنشن كارديولوجيست الممتازين جدا في مصر يعني. فبروفيسور خميس will give us a couple of presentations on sports and cardiology, and I'm sure we will be all enjoying this. اتفضل دكتور حازم. شكرا. دلوقتي بس هو كان المفروض في البروجرام ان احنا نعرض فيديو عن الاثليتيك هارت سنتر وادي النيل هوسبيتال، فكانت فكره احمد اشرف، فهسيبه هو يقدم انا بس هخش في البرزنتيشن بتاعي. اول سؤال، مين فينا يعني ودى ابنه يتعمل له كاردياك سكريننج قبل ما يلعب سبورت؟ مش بقى هم مانعين ان حد يروح يلعب يدخل في فرق الا لما يبقى جايب اسسمنت ممضيه ومختومه. لا مش بقى. No. This is serious. ده سؤال سيريس. السؤال دلوقتي مفيش بطوله يبقى دلوقتي عشان بس تعرفوا باي لو السبورت لو الايجيبت لازم كل لعيب يلعب بروفيشنال سبورت يكون لي ميديكال فايل. ده الجزء الاولاني اللي هو الليجاليتي يعني. تاني حاجه ان دلوقتي في اوروبا في امريكا غير مسموح لاي حد يمارس رياضه تنافسيه من غير كاردياك سكرين، من التشيلدرن لحد البروفيشنال. كل السبورت متقسم according to the age الى 2 categories، قبل 35 سنه وبعد 35 سنه. الرياضه باي ايج متقسمه الى بين 35 سنه وقبل 35 سنه. السؤال دلوقتي اللي هو الملح يعني، المشكله جايه منين؟ يعني احنا ليه عايزين نعمل سكريننج؟ يعني احنا ليه عايزين نعمل سكريننج؟ ده كان اكزامبل ليه احنا ليه عايزين نعمل سكريننج. القصه الشهيره بتاعت اريكسون في الملعب.
الكابتن لعيب الدنمارك في بطوله اوروبا ارستد وريسسبيتد. نمبر 1، هل حد يعقل ان اريكسون ما اكتشفش عليه؟ عملوش كل الكاردك سكريننج وبروبر كاردك سكريننج قبل ما يلعب؟ طيب بعد ما حصل له كاردك ارست تحول الاستاد الى اكبر تسليم 2 3 سي ار بعد ما ارست ملايين من البشر. فكان الدرو باك في السكريننج. هل السكريننج كان اكستند فور كاب ذس اور نوت؟ طيب لو هو واحد زي اريكسون في كل السكريننج دي الريستد فين وكان يضايق السنه دي 280 ماتوا من 1970 ل 2021. 280 فوتبول بلاير الريست انت فيه اسمها بوست كاردك اريست، بوست اكسرسايز اللي احنا ما بنشوفوش. البنت لعيبه النادي الاهلي بتاع كره اليد بعد ما روحت الريستد بوست اكسرسايز، ده اللي احنا ما بنشوفوش. اللي احنا بنشوفه الناس اللي ارستد ان ذا فيلد. فما واحد زي اريكسون اتعمل له كل الكاردك سكرين ده وفي الاخر ارستد. فده اللي عمل واتس كولد ديبيت فور ذا سكريننج موديولز والسكريننج تولز. انا محتاج اعمل ايه عشان ابروتكت دي اثليتس من الصدم كاردياك ديث. ودي اكبر بيبر واحسن بيبر للبري بارتيسيبيشن كارديو فاسكولار ايفالويشن من اهرا بوزيشن بيبر واليوروبيان سايت اوف كارديولوجي. دي اللي يقرا البيبر دي يعرف كل حاجه عن البري بارتيسيبيشن. طيب السؤال دلوقتي، لو انا عندي شاب صغير 16 سنه هيروح يلعب كومبيتيتيف سبورت، مجد اول حاجه طبعا بعد كده سن الجبر بقى كلاس 1 ايه الولد ابنك هيروح يلعب عنده 16 سنه بس هو هو الفكره whether he is above the age of 35 or below the age of 65. 16 انا هكتفي بالمادي. Above the age of 35 the way to go. below 16 انا بتكلم على شاب عنده 16 سنه. I would be just satisfied بحثا على في ملحوظه ممتازه. ليه 16؟ انا ممكن اقول لك طفل عنده 8 سنين فبقى عنده 12 بقى عنده 14 بقى عنده 16 بقى عنده 20 بقى عنده 21. الديفر في الاتيتيود اللي انت بتعمله. انت ما هو بالكومبيتيتيف سبورت اللي معاه
participants in organized competitive sports. طيب ايه الدولة بقى؟ المشكلة بتيجي منين؟ المشكلة دي بقى بتاعت الفلوس دي فورس بيكس دايجوزس فورس بيكس دايجوزس الواحد مش عارف يشيل الشباب الرياضية دلوقتي في تيم في الاتليت حوالي 17 ل 18 سنة في الاي سي دي اللي عندنا حوالي 18 ل 20 تيم في التكنيك في الاتليت لو انا بقى عرفت التيم دي هيحصل هيدخل عليه فولس بوزيتيف دايجنوزس لو عملت انا فولس بوزيتيف دايجنوزس هحتاج ايه؟ هعمل انفستيجيشن لان انا مش عارف لو انا كنت وعارف التشينج اللي بتحصل في الاي سي جي 17 ل 18 تشينجز هياخدوهم الشباب دلوقتي هاخد اللي عندي اعمل له ايه؟ اعمل له طب لو انا بقيت فولس نيجاتيف ان انا عيان كشفت عليه كل حاجه سليمه حد يقدر يشخص التشالينوباثي قد يقدر يعمل سالم اللي حصل اريكشن بعد ما الريست في الملعب طلع ايه؟ السالينوباثي لو انا عملت كل انفستيجيشن الهارت كل الانفستيجيشن بتاعت الكارديولوجي كلها اقدر اشخص سالينوباثي الانفستيجيشن بتاعتنا يبقى ادى ان فولس نيجاتيف ايفالويشن لاور بيشنت may result in devastating sudden cardiac arrest. كل الريكومنديشن بتقول ان البري بارتيسيبيشن عباره من الامريكان كولج اوف كارديولوجي والامريكان اسوسيشن الاوروبيان ايفالويشن سيمبتومز فاميلي هيستوري اند فيزيكال اكسرسايز اند فيزيكال اكزامينشن والرول اوف ذا اي سي جي ريمينز كونتروفيرسال من الامريكان هارت اسوسيشن. طيب هي المشكله فين بقى؟ المشكله بفضل الله ان السادن كاردياك ديث في الاثليت عدد قليل جدا. تخيلوا واحد في كل 100,000 يعني واحد في كل 100,000 عشان كده الابحاث في العالم كلها بتبقى ريلاكتنت ليه؟ لان فيري رير الاكسيدنت ده فيري رير فده يخليك تقول هل انا محتاج مور سكريننج ولا ما فيش داعي ان انا اعمل مور سكريننج. لكن ايه الكرنت جايد لاينز؟ الامريكان هارت اسوسيشن من 2014 سكريننج should be performed for student athlete في competitive sport.
والسكريننج بتاع الامريكان هارت اسوسيشن هم 14 بوينتس، ودول اللي موجودين في الجايد لاينز. اليوروبيان بتقول ريكومنديشن سيستماتيك بري بارتيسيبيشن كارديوفاسكولار سكريننج في اليانج كومبيتيتيف وستاندردايز هيستوري والاي سي تي ده اديشنال مش ريكومنديشن. بلس 1 ايه للامريكان هارت ال 14 بوينتس اللي هنتكلم عنهم، بلس 2 بي ان انا اضيف 12 ليد اي سي تي. ال 14 بوينت بتوع الامريكان هارت اسوسيشن اللي هو كل العالم كل السنتر بتاع بتدور في ال 14 بوينت دول. هنا في البيرسونال هيستوري، تشيست بين، سينكوب او نير سينكوب، فاتيج، براير ريكوجنيشن هارت ميرمر، اليفيتد سيستوليك بلاد بريشر، براير ريستريكشن حد منعه من اللعبه قبل كده، الفاميلي هيستوري اند الفيزيكال اكزامينيشن. ده اللي هم ال 14 بوينتس المهمين في كل اثليتيك هارت سنتر فور سكريننج فور اوف كومبيتيتيف اسيد. لكن البروبلمز جايه منين؟ حتى لو انا عملت سكريننج باينه هنا الصور الثانيه انها ده يعني عشان نعرف بس العالم بيعمل ايه. الانترناشونال اولمبيك كوميتي العالم بيسيطر عليه منظمتين في الرياضه اللي هي اللجنه الاولمبيه الدوليه الانترناشونال اولمبيك كوميتي، والوادا اللي هي الورلد انتي دوبنج اوثورتي. دول اللي بيوقفوا اللعيبه ويوقفوا الدول، دول اللي بيتحكموا في كل قوانين الرياضه وكل الريجوليشنز وكل الجايد لاينز الخاصه بالرياضه في العالم بتيجي من الانترناشونال اولمبيك كوميتي. الانترناشونال اولمبيك كوميتي هتلاقوا ان كله مسموح به هيستوري فيزيكال اكزامينيشن والاي سي جي. كذلك الانترناشونال بارا اولمبيك بتعمل اي سي جي بس. كل الفيدريشن بتاعه السبورت في العالم بتعمل ايكو، يعني كل هيستوري واكزامينيشن واي سي جي وبيعملوا ايكو. طيب اللي قاله حسام وده اهم حاجه في الموضوع ده، مين اللي بياخد قرار في لعيب يكمل ولا لعيب يوقف؟ لازم كوميتي. ما ينفعش دكتور. احنا عندنا 3 في الكوميتي هم اللي يقولوا اللعيب ده يكمل ولا لا، لان انتوا ما تتخيلوش السايكولوجيكال افكت على الفاميليز واللعيب لو انت قلت للعيب بروفيشنال ما تلعبش. احنا في جون موريس ليفربول كان في ولد في كره اليد في فريق ليفربول في 18 سنه كان بيجي له بريماتيور انتراكشنز بيتس، والبروفيسور بتاع السبورت كارديولوجي والكوميتي قاعده بتفهمه ان مش ما بقاش سامعنا طول السنه. هو مامتي وباباه الكوميتي دي لازم في حاجه اسمها ريد فلاج. بيلعب يلوك فور ريد فلاجز اللي هي الريد فلاجز اللي هي السيمبتوم، حاجه بتشير ان الاثليت ده في خطر وان الاثليت ده ممكن يبقى عنده ابنورماليتيز تمنعه من انه يلعب رياضه. والشيرد ديسيجن ميكنج ده ليه 3 ستيبس: تشويس اويرنس، اوبشن دايلوج، وديسيجن ديسكشن. يمشي فيه فلو شارت كده تشوف اللعيب ده عنده ريد فلاج هيمشي في سكه، ما عندوش ريد فلاجز هيمشي في السكه الثانيه. واتعمل حاجه اسمها تيرد ابروتش. يعني ايه تيرد ابروتش؟ اللي هو التيرد ابروتش هي الاجراءات المتدرجه للاثليتس، ان انا اشوف الاثليتس ده محتاج ان انا اضيف له انفستيجيشن ولا لا، محتاج اعالجه زي ما حسام حاجه ممكن اعمل له اف اديشن ولا لا. ده الانتجريشن تول نمبر 1 دي مهمه جدا جدا. understanding exercise induced cardiac مش واحد الكارديولوجي يقدر ياخد قرار في اثليت الا اذا كان عنده المعلومات النولج مش السيرتيفيكت نولج اندرستاندينج للاكسرسايز induced cardiac لازم يبقى عارف ان الرياضي ده ممكن يبقى رد 30، لازم يبقى عارف ان الرياضي ده مش محتاج لازم يبقى عارف
Thank you very much, Professor. Excellent presentation. One thing, history of hypertrophic cardiomyopathy. سوري، ده السلايد اللي انا كنت عايز اقولها. دول we recommend sport restriction be considered and discussed. دول ما ينفعش يلعبوا. ستارت كده. arrhythmogenic right ventricular cardiomyopathy, significant ventricular arrhythmias, channelopathy يعني polymorphic ventricular tachycardia, exercise induced heart block, HCM sustained tachycardia or multiple برضه arrhythmias, dilated cardiomyopathy, left ventricular non-conduction, left ventricular dysfunction او معاه ventricular arrhythmia, Marfan syndrome with aortic dilatation, significant aortic dilatation, coronary artery aneurysm with ischemia, the oral anticoagulants وفي risk of trauma, pulmonary hypertension more than 35 millimeter mercury, cyanotic congenital heart disease. دول كلهم ما ينفعش يلعبوا. انا بس عايز اسال السؤال قبل ما اجي، ايه اعلى رياضه فيها sudden cardiac death؟ باسكت بول. واي؟ اكبر رياضه في العالم من الليتريتشر فيها sudden cardiac death هي الباسكت بول. ليه؟ لانهم لقوهم كلهم عندهم كونجينيتال انوماليز مارفانويدز، فبيجي لهم اورتوباثي، بيجي لهم اورتيك دايليتيشن، وبيجي لهم اكيوت اورتيك دايسكشن، بيجي لهم اورتيك فالف رابشر ديورنج اكسرسايز. هو ده البلاد دي برضه فيها يعني عنصريه، هم دايما يطلعوا لنا البلاد في كل حاجه، بس يعني طلع ان اعلى رياضه مش متخيل يعني لما تقعد تقرا هتتخيل رياضه فيها ايه؟ سكواش وعنف بوكس. طلع باسكت بول يبقى فيه ايفيدنس اوف اورتوباثي واورتيك دايليتيشن جينيتك بروبلمز ميكانويدز، بيجي لهم اورتيك دايليتيشن اورتيك دايسكشن اند اورتيك فالف رابتشر. كل الدايليتيك كابيلاري. لا سبورت ريستريكشن بي كونسيدر اند ديسكاس، كل حاجه ديسكاس اكوردنج تو ذا ليفل. خلينا نقف بقى عند الهيبرتروفيك كارديوميوباثي اللي ده طبعا challenging disease. Sustained tachycardia or multiple risk factors. طبعا اي عن هيبرتروفيك كارديوميوباثي يعني دي ريسك سبيسيفيكيشن اللي هم بيتكلموا فور اي سي. فور اكزامبل لو عندي عيان عنده فاميلي هيستوري اوف سادن ديث 16 سنه زي ما انت قلت، جينوتايب بوزيتيف، فينوتايب نيجاتيف، ده يعمل اكسرسايز ولا ما يعملش اكسرسايز؟ حطوه في كاتيجوري ريسك فور سنسل سبورت. مسموح له بالنايت ومودريت سبورت، لكن مش مسموح له بالسنسل سبورت. واتعمل لهم 3 حاجات. كل الناس الهاي ريسك بيشنت الهاي ريسك بيشنتس بيتعمل لهم غير الانفستيجيشن بتاعتنا ايكو تيس جريدينت اكروس ذا ليفت فنتريكل اوت فلو وتعمل ام ار اي. اهم حاجه في العيانين دول او اللعيبه دول اللي هو لونج اوبزرفيشن بهولتر مونيتورنج قد يصل الى 40 دايز. عندنا الباتش دي بتقدر تقعد 72 داي 72 يوم في هولتر الباتش تستحمى بيها وتعيش بيها، وكان بي فولد باي ستلايت يعني بالاقمار الصناعيه بترتاح على الكمبيوتر فور 72 دايز. واتعمل حاجه اسمها الفي اي 2 ماكس ابروكسيمال اكسرسايز، ان اي ريسك كاردياك بيشنت او ريسك اثليتيك بيشنت وانت عايز تاخد فيه قرار بتحطه على ماكسيمم اكسرسايز
بتقيس الفي 2 ماكس دورنج الماكسيمم اكسرسايز، بيكتشفوا ان كل اللي عندهم هارت ليجن على الماكسيمم اكسرسايز بيحصل سيفير ديتيريوريشن للاكسجين ليفل في اللعيبه دول، فده ما بيسمحلوش انه يلعب. ده الريكومنديشن ازاي تفولو اب بيشنت ويز هايبرتروفيك كارديوميوباثي. ريسك ماركرز للهايبرتروفيك كارديوميوباثي، لو اي واحده موجوده منهم العيان ده بروهيبيتد ان هو يعمل هاي انتنسيتي اكسرسايز. هم قالوا ان لو في سيمتومز او في ال في تي جريدينت اكتر من 30 في الايكو، او في اكسرسايز انديوزد اريثميز، او لما نحسب له الكالكوليتر بتاعت السادن كاردياك ديث بتاعت اليوروبيان اكتر من 4%، او في ريت جادرينيوم انهانسمنت اكتر من 15% في السي ام ار. لو في واحده منهم موجوده يبقى هو بروهيبيتد من هاي انتنسيتي اكسرسايز. بس هم قالوا برضو ان هو مش كل الاكسرسايز، يعني ممكن يعمل لو انتنسيتي اكسرسايز. يعني في بعض السبورتس الانتنسيتي بتبقى فيها قليله، زي مثلا الجولف، في بعض الحاجات مش بروهيبيتد ان هو ممكن يلعبها يعني. ايكو جميل من حوالي اسبوعين، 12 سنه، اللي هو باباه هوكم، وانا بشوفه بقالي سنين، وعامل قبل كده سبتال ابريشن، وبعد كده عامل سبتال مايكتومي. ابنه 12 سنه، وحضرتك عملت له ايكو وهو عنده هايبرتروفيك كارديوميوباثي وبروفوكيشن جريدينت 30 ملم ميركوري، وهو توتالي اسيمتوماتيك الولد، وبيلعب جميع انواع الرياضات وفارس. ما يلعبش سكس سبورت. اوكي، اخر سؤال دكتور محمد هيقوله عشان دكتور حازم، وانت بتتكلم ساعات كنت بتقول sudden cardiac death، وساعات بتقول sudden cardiac arrest. يا ترى يعني the same thing ولا الجايد لاينز فرقت arrest versus death؟ السادن كاردك ديس ده ديث due to cardiovascular cause. ده السادن كاردك ديس، ده تعريفه في الجايد لاينز. sudden cardiac arrested without any obvious previous diagnosis for any cardiac cause. والارست الريكفري في الجايد لاينز مور ذان الكاردياك ارست. يعني في الاثيروسكوب اللي بيجي لهم sudden cardiac arrest زي اللي حصل ل ريكسون، الريكفري بالريسستيشن بالسي بي ار السكسس ريت فيه يصل الى 76% rather than the sudden cardiac arrest sudden cardiac death. وكده Thank you very much, Professor Hazem, for this excellent presentation. We will be moving to the last presentation in this session. طيب ممكن نعرض الفيديو بتاع السنتر بتاع مستشفى وادي النيل، وبعد كده هيبقى معانا دكتورة داليا الرميس.
حلو قوي. الحقيقه فيديو جميل جدا و يعني to the point و I think it's very important that everyone knows ان في سنتر متخصص. It's I think the only center حاليا for sports evaluation which is a comprehensive sports assessment tool موجوده في مصر حاليا. بنشكركم شكرا جزيلا على المحاضرات والفيديو الجميل دوت. الحقيقه بس انا عايز اقول حاجه it's equally important زي ما احنا برضو عايزين ان احنا نبقى بنعمل a real assessment for our patients او for athletes coming in. It's equally important that we do not overdo things. وانه بيجي لنا مثلا لعيبه اليوم بتاعه بيقبض فيه 10 20 30 الف جنيه، لو انت جيت وقلت له لا ما تلعبش and there is no real justification to do so, it's a disaster as well. فالخوف الزياده في الاسسمنت لازم برضو يكون حاجه بالانس، لانك لو عملت قلت الواحد ما يلعبش وهو ممكن يلعب this is equally disastrous، وبالتالي this is a point that everyone should put into consideration. الحقيقه حصل حاجات من دي قبل كده، في لعيب افريقي ببطوله افريقيه واتعمل له قسطره عشان جاله سان ستروك. this was a disaster وكانت حاجه مش يعني not to the level اللي احنا عايزينه يعني. ف this is just a word of notion عشان كل واحد يبقى فاهم whenever he is assessing a candidate whether he will go for exercise or not. This is a very important point. الحقيقه انا يسعدني ان انا اقدم Professor Dr. Dalia Ramis. She will be giving us the last presentation in this session. It will be about speckle tracking to compare subclinical LV function in different exercise modalities. وقبل ما داليا تتكلم انا عايز اقول ان داليا عاملين برضه عامله معايا ريسيرش ظريف جدا على مش بس الاكسرسايز، لا احنا بنتكلم كمان على اللاك اوف سليب. النواب بتوعنا والتمريض اللي ما بيناموش هل بيحصل لهم subtle left ventricular dysfunction using speckle tracking ولا لا؟ and this will be published soon. داليا اتفضلي. Thank you very much. الموضوع الاثليت هارت هو الفكره ان هو كنا عايزين نقارن different exercises، يعني الدايناميك exercises versus البودي بيلدرز الويت ليفترز، لان زي ما الدكتور حسن خميس تفضل وقال ان بيحصل dilatation وامبيرمنت في الايجكشن فراكشن في الاثليتس، بس يا ترى هم كل السبورتس بتاكت ذا سيم؟ كده دي كانت الفكره بتاعت الرساله اللي عملها الدكتور شادي،
ولولا حضرتك طبعا ما كانتش هتتعمل خالص، لان حضرتك مشرف على الرساله، والدكتور مجدي عبد الحميد والدكتور وليد عمار. هي كان لازم مكان يسمح ان احنا نروح لناس هي بتلعب رياضه بجد. لو احنا كنا عملنا according to the history ما كناش هنقيم الناس دي بتلعب رياضه بجد، عدد الساعات دي حقيقه ولا لا. لكن ده طبعا الفرصه ما كانتش هتحصل غير من خلال مستشفى وادي النيل. هنا المشهور ان الاكسرسايز اتليت هارت يعني ايه؟ بيحصل حاجه اسمها biventricular remodeling regardless of the type of sport. دي بتحصل في كلهم. عجبتني المعلومه بتاعت في 1890 ل 1900 كان الساينتست ساعتها بيشخصوا البايفنتيكولار دايلاتيشن بالاوسكلتيشن. ما كانش عندهم غير اوسكلتيشن وكانت اكزامينيشن. هم اللي احنا بنتكلم فيه النهارده هم عرفوه بالاوسكلتيشن وبيرفكت كلينيكال اكزامينيشن. بعد كده بقى ظهر الاي سي جي والاكس راي، وبعد كده دخلنا في الايكو كارديوجرافي، وبعد كده في الام ار اي. هو اسمه exercise induced cardiac remodeling، هو نفسه هو الاثليت هارت. هو ده اللي انا عايزه استرس عليه، السبورت سبيسيفيك جيومتري. هنا برضو الفكره الثانيه ان مهما الغرب نشروا احنا لازم ننشر بتوعنا احنا، لان في ethnicity تشينج في افريقيا غير غرب، فاحنا لازم يبقى عندنا الداتا بتاعتنا احنا مش هنفضل ناخد الداتا بتاعت الغرب ونطبقها على نفسنا. we have to have our own data. احنا هي دي بقى الفكره ان all our sports are created equal، هم كل سبورت زي بعض وبيعملوا فينا زي بعض. عشان كده الستادي بتاعتنا احنا خدنا 150 دايناميك اثليتس اللي بيلعبوا زي الفولي والباسكت والفوتبول، وخدنا ستاتيك اثليتس اللي هم البودي بيلدرز وليا كنترول. انا عايزه استرس على سبيكل تراكنج. في حاجه حلوه قوي، السبيكل تراكنج في فرق بين الايجكشن فراكشن والال في فانكشن اللي هي بالاكل العادي، وفي فرق بين السبيكل. ايه الفرق؟ في الراديال ديسفانكشن. الراديال ديسفانكشن بتحصل قبل ما يحصل ال في ديسفانكشن بالايجكشن فراكشن، وعشان كده سبيكل تراكنج بتديفكتد earlier than it 2D. وعشان كده لو احنا عملنا سبيكل تراكنج للعيانين اللي شاكين فيهم، لو طلع توتالي نورمال هنا بيطمنا بدرجه كبيره جدا ان العيان ده ما عندوش حاجه في المايكروبيوم. انا بس عايزه باراجراف الثاني اللي هو longitudinal function appears to precede radial dysfunction in many pathologies, hence contributed to the adoption of the spectral tracking for the early detection of the subclinical LV function. عشان كده كانت الاسئله بتاعتنا هي انهي سبورت ونعملها ازاي. طب ممكن نبص بسرعه بقى على الريزلتس. الريزلتس بتقول ان في الويت ليفترز هي دي مش الريزلتس، هي دي بريليمينري ريزلتس، الرساله لسه ما خلصتش. بس الويت ليفترز طلع الهارت ريت بتاعهم من 60 ل 100. لو بصينا على الدايناميك ومعظمهم كانوا فوتبول وهاندبول طلع من 50 ل 70. يعني الدايناميك الهارت ريت بتاعتهم قلت اكتر. طبعا الارقام بتاعت الثلاثينات متهيألي دي في الغرب، السبورتس بتوع الغرب. الوول ثيكنس كانت في البودي ليفترز يا upper normal concentric hypertrophy، ولحد دلوقتي البرسنتج طلع تقريبا 20% منهم عندهم concentric LVH. الالفي ناس طبعا عند الويت ليفترز كانت increased markedly. الاندايستوليك diameter عندهم كان نورمال. الايجكشن فراكشن معظمهم نورمال. الجي ال اس كان impaired. هي جي ال اس مشكلته ان احنا كنا متفقين من سنين ان هو -20 and above، يعني -22 26 -20. الجايد لاينز الاخيره نزلتها -18، وفي بيقولوا -16 ممكن تنزل -16. اكشلي احنا لحد دلوقتي معظم العيانين دول كانت في الاريا بتوع -15 و -18. سوري انا اسفه. اللفت اتريال دايمتر في دول كانت يا نورمال يا مايلدلي دايليتد. الاي برايم ومهمه جدا لان هي دي دايستوليك فانكشن كانت اقل بكتير من الاي برايم بتاعت الدايناميك. والرايت فنتريكل في الويت ليفترز كمان. عكس الكلام ده بقى عكس الدايناميك. الدايناميك لقينا الوول ثيكنس اقل، الماس انكريس عشان الدايلاتيشن، الاندايستوليك دايناميك كان يا upper normal يا معظم العيانين dilated. ejection fraction كان في الاربعينات. الجي ال اس بتاعهم كان اكتر من -20. يعني هم عندهم although الايجكشن فراكشن low بس global longitudinal series normal.
وده يقول لي this is the normal zone، وان انا ما اخافش من الايجكشن فراكشن اللي انا شايفها قدامي. The left atrium can upper normal or mildly dilated as well. الاي برايم كان افضل كتير، يبقى diastolic function في دول كانت احسن كتير. والرايت ventricle بقى ده اللي dilated in most وكان عندهم significant tricuspid regurg وكمان الكشف بتاعهم كان relatively اعلى بكتير من بتوع الريتلفرز. اوكي؟ طيب يبقى دي بس ملخص اللي انا قلته. لا احنا هنقارن بالكنترول. احنا لسه ما عملناش مقارنه بالكنترول. اللي احنا اكتشفناه في الاستادي لحد دلوقتي ان في الستاتيك اللي هو البادي ليفترز كان معظمهم بيكسرسايز من 10 ل 16 ساعه في الاسبوع، وده متهيألي بالنسبه للبادي ليفترز البروفيشنال بروز قوي متهيألي ده مش كتير. وان هي افكتد الاكسرسايز نفسه، هو بيقعد كام ساعه في اليوم مش بقاله كام سنه بيلعب. يعني هي فكره اكتر في اليومي، الاكسرسايز اليومي السترينث بتاعه قد ايه اكتر من نمبر اوف ييرز. والدايناميك كانوا بيكسرسايز موستلي من 30 ل 50 ساعه في الاسبوع. فهمت؟ both ممكن الاثنين. طبعا ممكن الاثنين. في معلومه دي انا كنت عايزه اقولها بس خلاص، ودي اخر معلومه. حاجه اسمها كاردياك فاتيج. هي دي حاجه مهمه قوي، ان اكتشفوا في ستاديز اتعملت على الاثليتس بعد سترينيوس اكسرسايز جدا. اكتشفوا خدوا لهم عينه دم، لقوا ان البي ام بي والتروبونيكين انهبيتور، وبيقول لك ان بيحصل بعد السيفير اكسرسايز ا فورم اوف مايوكارديال دامج شبيه قوي بالمايكاردايتس، بس الميزه فيه انه ريفرسبل. ولما عملوا العيانين اللي حصل لهم كده سوري الاثليتس لما فعلوهم ام ار اي طلع عندهم مايوكارديال دي معلومه مهمه قوي، لان لما انا قرينا في الكوفيد ان المايوكاردايتس كانت اعلى بكتير في الكاردياك ام ار اي بتوع الاثليتس انا استغربت. طب هو نوز هم كانوا عندهم الفايبروز دي اصلا من اللعب اللي كانوا بيلعبوه ولا من الكوفيد؟ يعني اكشلي انا ان لازم ناخدها في جرانتد انها كانت من الكوفيد، لان هم دول اللي بيلعبوا بعنف قوي، دول عندهم a form of myocardial damage كل مره بيلعبوا في سترينيوس، وبالام ار اي طلع عندهم فايبروزس. فدي معلومه مهمه قوي. دي تاني معلومه برضو، ان في كوبنهاجن سيتي خدوا 1098 جوجرز وقسموهم لللايت والمودريت والسترينيوس. طلع ان المورتاليتي احسن بكتير جدا في اللايت والمودريت، بس السترينيوس كان زيهم زي السلام. دي معلومه بس ممكن احتمال تقول لنا هو يا ترى السترينيوس اكسرسايز الكتير is it healthy؟ is it really healthy ولا لا؟ السترينيوس ممكن. بس هيك مش هكذا. يعني ايكو كارديوجراف جي ال اس في اللي هم الاثليتس not only ejection fraction. I will recommend it. وحاجه ثانيه في السؤال اللي حضرتك قلته على الهايبرتروفيك جينوتايب بوزيتيف وفينوتايب نيجاتيف، هم دول بيتعمل لهم تيشو دوبلر وسبيكل تراكنج. If they are normal you go ahead with the exercise. If they are impaired you don't. داليا صحيح خوفتينا، يعني نعمل اكسرسايز ولا ما نعملش يا دكتور حازم؟ فده الريموديلنج والاستراكشرال تشينجز في الاثليتيك هارت اللي انت ذكرتيها دي حاجه تخوف، يعني امبيرد كونتراكتيليتي وفايبروزس. خليني اسالك اولا، انا بحييكي، وانا لما سالت ان احنا بنعمل ريسيرش عرفت بالريسيرش اللي انت بتعمليه بالديتيلز، وحبيت ان احنا نقدمها عشان ده يبقى بدايه تعاون في ريسيرش مشترك بيننا وبين مركز طب رياضي لامراض القلب. خليني اسالك سؤال، how to categorize these patients؟ يعني امتى اقول ده mild intensity ومودريت او severe؟ وفي ترمينولوجي برضه سمعناها غريبه، elite athletics وريكريشنال athletics، ويعني بناء على ايه؟ عدد الساعات في اليوم في الاسبوع؟ اللي انا فاهماه معلش حضرتك صلحني، دكتور حازم برضه يساعدنا في الحكايه دي.
مين اللي لايت ومين اللي مودريت ومين اللي ستريتس. صباح الخير حضراتكم. شكرا دكتور محمد على الدعوه. الانتنسيتي اوف اكسرسايز حتى في الهاي انتنسيتي ده بيتقاس بالماتش ان اكتر من 7 كمان ده الهاي انتنسيتي. الفيري هاي بتبقى اعلى من كده. وفي اوتوماكس في جدول. ايوه بالظبط كده. والفيري هاي اللي هو اكتر من 150 مانتس بير ويك. ده بالنسبه للبي اوتوماكس في جدول حاطاه الجايد لاينز، انا ممكن نعرضه في كل البارامترز على بالظبط دي او ماكس والنت. طيب سامح. الكومبيتيتيف اثليتس دول اكتر من 6 ساعات في الاسبوع، يعني بنحط 30 35 ساعه في الاسبوع، كتير جدا. الاليت اكتر من 10 ساعات في الاسبوع. انا ابني 12 سنه بيلعب تنس، بيلعب تقريبا 16 او 18 ساعه. لا مش 35 بس 35 12 سنه. لا نادال ده التقسيم بتاع الجدول. والريكريشنال 4 ساعات، اكتر من 4 ساعات. في حاجات بسيطه نقدر نعمل بيها مودريت ولا حاجه في حاجه اسمها توب تيست. يقول لك المودريت انتنسيتي انت بتعمل اكسرسايز الهارت ريت يزيد، البريدنج يزيد، لكن تقدر تتكلم. I think لازم نمبر، لازم حاجه. يعني دي حاجه بسيطه. والانسان اكسرسايز هو اكتر من هاي انتنسيتي. الهارت ريت يزيد، البريدنج يزيد. معلومه البايوماركر دي مهمه جدا، يعني فيري انترستنج. فشود وي انكلود البايوماركر ده از روتين في العيانين، سوري في الرياضيين اللي احنا بنعملها مسكين. عارف الدكتور حازم برضه بعد strenuous exercise I believe it's important. دكتورة داليا انا احمد الغيثي اكسلنت برزنتيشن طبعا ما شاء الله. انا بس عشان حضرتك لما قستي اللي هو الويك الاورز في الويك للعبه، هل ستاندردايز على كل لعبه؟ دي نمره واحد. وتاني حاجه مهمه ان هو 35 ساعه لو كان هو بره ما بيتعدوش حتى في ايفن السبورت اللي هي فيري يعني كومبيتيتيف ما بيتعديش ال 20 ساعه. فهل ال 35 ساعه دي غلط من المدربين اللي هنا؟ طبعا معروف المدربين اللي بيحرقوا اللعيبه. بالظبط. طبعا انا عشان عندي تجربه مع بنتي فعلا نفس القصه كده، فعلا اتك عليها وطلعت من الكومبيتيشن كده. هل ده هيأثر على النتائج بتاع حضرتك؟ متهيألي اكيد هيأثر، اكيد عدد الساعات دي مش كده. عزه بس هتسال سؤال برضو. السلام عليكم. بس هقول حاجه واحده، ودي حاجه مهمه الدكتوره داليا قالتها، ان في بارامترز كتير جدا يوروبيان وامريكان. ما عندناش واتس كولد ذا جينو او الفينوتايب او phenotype of the Egyptian athlete او African athlete. If you go to the internet مثلا هتلاقي الاستراليان athlete phenotype of Australian athletes, phenotype of Canadian athlete in each sport in different sports. يعني اللعيبه الكنديين اللي بيلعبوا هاند بول غير اللعيبه اللي بيلعبوا ويت ليفتنج غير اللي بيلعبوا باسكت. فاحنا عملنا في وادي النيل بس عدد لسه قليل قوي، محتاجين عدد كبير. احنا عاملين دلوقتي 850 اثليت بنشوف الفينوتايب اوف ذوز اثليت. الفينوتايب ده محتاج الاي سي جي بتاعهم شكله ايه، الايكو بتاعهم شكله ايه، والام ار اي بتاعهم شكله ايه. طبعا اتس فيري كوستلي ريسيرش ان انت تاخد 1000 واحد تعمل عليه، وبعدين عشان تاخد 1000 واحد وتقسمهم اكوردنج تو ذا سبورت هم بيلعبوها، دي برضه بتقلل العدد اللي انت تقدر تعرف منه الفينوتايب. في كندا لما عملوا الفينوتايب بتاع الكنديان خدوا 85,000 لعيب في ديفرنت سبورتس عشان يقدر يعمل
فينوتايب. بس اتليست اللي الدكتوره داليا بتقول عليه ان البارامترز الجايه كلها اوروبيا دي قد لا تنطبق على حتى مقاليد الثلاثينات. ما شفناش لعيب في مصر برضه 30 و32 و35 زي نادال ودورنبورج وكده. فدي برضه نقطه مهمه. دكتور مجدي لسه مقترح واي نقطه ان احنا ما احنا عندنا الافيلابيلتي ان انت تعمل تروبونين وتعمل بي في البوست اكسرسايز بعد الاكسرسايز فيجورس اكسرسايز. احنا بنعمل ده اساسا. انتوا عارفين انا رئيس المنظمه المصريه لمكافحه المنشطات، حاجه بقى غير الكارديولوجي. المستمتع انا طبعا بحاجات ثانيه غير الدعامات والبالونات والهارت فيلير والكونجينيتال هارت. فنقدر نعمل ده في الملاعب. انت بتاخد عينات المنشطات دي ابدا اندو دماتش ابدا اندو اكسرسايز، وممكن عشان انت هتحصل على كميه لعيبه فين تقدر تاخد منهم اندو اكسرسايز سترينيس اكسرسايز. اعتقد ده نعمل ده في بعض الملاعب. اخر سؤال يا داليا معلش، هو علشان نكمل البروجرام. بعدين بعديه 15 سؤال. اكيد طول. لا هو طول. لا هو حساس شويه بس. ممكن اسال سؤال تاني؟ قصه اصلا جدا امبارح يعني. طيب داليا، يعني احنا من الكومن براكتس ان احنا بنلاقي ناس بيجوا في العيادات يسالوا على اولادهم ان هم بيلعبوا whatever sports او competitive sports ومعاهم ايكو الايجكشن فراكشن ريديوست. فكره ال 40 اللي قلتيها دي مش عارفه، يعني انت لما يجي لك حد في العياده وعنده some sort of LVH او left ventricular dilatation وده common with athletes و normal physiological adaptation، فانت في other methods to estimate the left ventricular function rather than the ejection fraction. هل الناس اللي الايجكشن فراكشن بتاعهم 40 اللي قلتي عليه، انت لو جالك حد منهم في العياده هتسبجكت for another modality زي السترين او السبيكل تراكنج؟ الحاجه الثانيه، هل انت لو ما عندكيش ده هتقولي له يكمل لعب؟ يعني الايجكشن فراكشن اوف 40 في الدايناميك اكسرسايز، حد بيلعب كوره او بيلعب تنس او بيلعب ده، I think it is not usual, it's not normal. ممكن يبقى dilated, الفنتريكل dilated وفي some sort of hypertrophy، لكن يوصل ل 40 او اقل مش عارفه. على سؤالك، انت بتقولي ان الاربعينات انت خايفه، في يعني هي confidential information، لا هي confidential information، بس في ناس من الستادي بتاعتنا they are very well known pros في العاب وطلعوا 40s. الميكانيزم اللي ينزل الايجكشن فراكشن، ايه الهيمودايناميك بروسيس اللي ينزل الايجكشن فراكشن ل 40؟ الهيمودايناميك بروسيس يعمل دايلاتيشن او volume. You need to maintain a very high stroke volume. cardiac output عالي جدا during exercise، فده هيجي على حساب parameter مش law of Laplace. صح على الدايمتر، لكن اقصد الفانكشن ليه تقل؟ لا الفانكشن because انت عندك الان دايستوليك بيوسع جدا والانسيستوليك ما بيحافظش عليه، ما بيعوضش. بس الجي ال اس نورمال في وجود ايجكشن فراكشن كده تقول لي this muscle is normal. يعني الحقيقه الدسكشن جميل جدا. اتس ان اندلس دسكشن طبعا. فجاست ا وورد كده بس عايز اختم بيها، انه سبورتس ان كارديولوجي از ا ساينس. في سنتر متخصص بس اي واحد من حضراتكم لو قرا كويس and became very knowledgeable in this، طبعا الدكتور حازم ممكن يعترض بس انا هقول وجهه نظري. he can be assessing. هديك انا قصدي اي واحد فيكم if he read enough and he knows enough can be judging properly ده يلعب ولا ما يلعبش وقد ايه يلعب. ده بس اهم حاجه انكم تبقوا عارفين ايه الستبس اللي تتعمل. يمكن الاكزامبل اللي وراه لنا دكتور حازم 16 سنه وغيره، اكيد هيبقى فيه غيره وغيره وغيره. ده مجرد بيدينا الالجوريثم that we should be following. وزي ما انا قلت مهم جدا ان احنا نبقى عايزين نعمل الحاجات المظبوطه and not to overdo things. بشكر حضراتكم جدا و I think we will be moving to the second session.
to be just in time نبدا السكند سيشن لو سمحتم. ادعو الاساتذه الزملاء دكتوره وفاء العروسي، دكتور سامح بخوم، دكتور مجدي عبد الحميد، دكتور عزه فراج، ضيفتنا الاستاذ الدكتور غاده كظامل استاذ القلب معهد القلب القومي، دكتوره داليا رميسي والدكتوره اظن لسه ما جاتش. تمام، نبدا على طول السيشن لو سمحتوا. دكتور مجدي. فيري ماتش. انتوا خليتونا نشطاء واحنا قاعدين في مكاننا ويجر ان احنا نشوف الايفكت اوف سبورتس. السيشن ديت على الايفالويشن اوف اثليتس اللي هو ما حدش فينا اثليت، بس سي مع دكتور احمد اشرف ده اي سي جي فاين. دكتور احمد، وعشان كده حطوا التانكر في صباح الخير. شكرا دكتور محمد الدعوه، وشرف ان انا اكون في حضراتكم، وبشكر الاستاذ العزيز الدكتور حازم خميس يعني اللي دايما يعني ليه دعم ليا كبير قوي، وشرف ليا ان انا بشتغل معاه في اليمين من زمان، وكان سبورت ليا في الانترفنشن وفي مسيرتي بصراحه. انا بس هبدا هاجي مع الدكتور هشام في حاجه مهمه قوي، ان احنا عدد الرياضيين في مصر يعني مثلا اتحاد السباحه مقيد فيه 100,000 سباح، ما فيش لا سنتر بتاع. لازم يبقى الموضوع ده هو يبقى على مستوى مصر. كل دكاتره الكارديولوجي مهمين قوي يبقوا عارفين ايه الستبس اللي هم يعني. المحاضره دي مهمه جدا، لان احنا كلنا بنشوف في عياداتنا بيجي لنا رياضيين وبيقول لك ايه راي حضرتك فيه، والاي سي جي ده اهم يعني تشيبست تول واهم تول ان احنا نبدا نبص عليها. الاثليتس ار abnormal subjects and they tend to die in abnormal ways، واحنا شفنا ده في يعني على في الملاعب. سريعا كده احنا بنقسم الاثليتس والفيفا قسمتهم لما قبل ال 35 وما بعد ال 35. اللي ما قبل ال 35 يوجوالي كونجنتال، واكثر وبعد ال 35 بيوجوالي اكوايرد. وطبعا في جيوغرافيك ديفرنس في السادن كاردياك ديث، يعني مثلا في النورث امريكا the most common cause is هوكم، والايطالي the most common cause is الاريثموجينيك رايت فنتريكل ديسبليزيا، وجرماني the most common cause is myocarditis، في تشاينا the cause is Marfan syndrome. انا هبدا المحاضره بالحاله ديت. ده كان لعيب بروفيشنال بلاير 26 years old male Egyptian North African، لان احنا في افريكا بتتقسم North African West African و South African. Not diabetic or hypertensive, not smoker, no family history of coronary artery disease، وبري-competition جاي فور بري-competition assessment. واتعملوا الاي سي جي ده، دي كانت الفايندنجز. كان يعني طبعا يعني الاي سي جي مرعب لما الواحد يشوفه طبعا، وده اللي حصل مع لعيب نيجيريا في اسكندريه لما حصل له كولابس وعملوا الاي سي جي، لقوا نفس الاي سي جي ده واتاخد على الكات لاب وطلع عنده شويه سلو فلو نتيجه الديهايدريشن. طبعا كانت مشكله كبيره قوي، ويعني كانت قصه. السكريننج اوف اثليتس هنجاوب عليه بقى في الاخر خالص. السكريننج اوف اثليتس اليوروبيان جايد لاينز قالت لازم يبقى في فاميلي اند بيرسونال هيستوري، ثارا هيستوري. السبورتس كارديولوجي ميديسن بيرجعنا تاني تو ذا بيزكس، لازم ناخد ديتيلد هيستوري، فاميلي بيرسونال هيستوري، فيزيكال اكزامينيشن اند 12 اي سي جي ليدز. لو كان الداتا دي كلها كانت نيجاتيف فاميلي هيستوري، نو سيمبتومز، نورمال فيزيكال فايندنجز، نورمال اي سي جي، او كان في المجموعه الاولى اللي هنشوفها دلوقتي، ده هيبقى eligible for competition. لكن لو كان في بوست فاميلي هيستوري symptoms or abnormal physical findings، او كان من جروب 2، هنطلب another type of examinations زي echo stress test 24 hours holter cardiac MRI angiography whatever. وبعد كده هندياجنوز، لو طلع no evidence of cardiovascular disease هيبقى eligible، لو في مشكله هنمانج according to the established protocols. وطبعا هنا طبعا ده الامريكان هارت اسوشيشن ال 14 ايتمز اللي الدكتور حازم اتكلم عنهم.
طبعا ده سكرين اثليتس. دي الاسئله يعني هجو ثرو سريعا عشان الوقت المحاضره. طبعا مهم جدا قوي ان احنا نبقى طبعا يعني اللي بيعمل الاي سي جي طبعا النيرس او التكنيشن اللي موجود، بس لازم مهم قوي ان الدكتور يراجع وراهم البوزيشنز، الليد بوزيشنز، عشان دي هتفرق معانا في قرايتنا والفاينل اي سي جي. الاي سي جي جايد لاينز ديت كانت في 2005 كانوا مقسمينها جروب 1 وجروب 2، وكانت جروب 1 دولت يعني كان ساينس براديكاريا فيرست ديجري هارت بلوك irreversibilization وايزوليتد فولتج كرايتيريا فور ال في اتش، وكانت not associated with cardiac abnormalities as common in athletes. جروب 2 طبعا اللي هي يعني اقل من 5% كان فيها left atrial enlargement ST segment depression cues، وهنشوف دي في الديتيلز كانت بتبقى associated with cardiac abnormalities including الهوكم والار بي سي. طبعا جروب 2 require further evaluation. 2013 سياتل كرايتيريا ضافت للنورمال فايندنجز وضافت للابنورمال فايندنجز لغايه 2017 الريفاين كرايتيريا، وده اهم سلايد في المحاضره اللي هو النورمال اي سي جي فايندنجز والابنورمال اي سي جي فايندنجز والبوردر لاين اي سي جي فايندنجز. يعني لو مسكناهم النورمال اي سي جي فايندنجز هنلاقي increase the QRS voltage for LVH or RVH, incomplete right bundle, early repolarization, ST elevation followed by T wave inversion من V1 ل V4 في البلاك اثليتس، والبلاك اثليتس دي مهمه جدا نبقى واخدين بالنا منها. T wave inversion من V1 ل V3 في اقل من 16 سنه، ده الجوفينايل باترن. ساينس براديكارديا والاريثميا، اكتوبيك اتريال اور جانكشن اريثم، فيرست ديجري اوف هارت بلوك، موبيتس تايب 1، ده مش محتاج no further evaluations required. البوردر لاين اي سي جي هنلاقي فيه ليفت اكسس ديفيشن، left atrial enlargement, right axis deviation, right atrial enlargement, and the complete right bundle branch pattern. لو لقينا واحده منهم in isolation ده مش محتاج no further evaluation. لو لقينا اثنين او اكتر هيحتاج further evaluation بقى وات ايفر بقى ايكو ستريس تيست وات ايفر هنجو ثرو بقى ايه اكوردنج لتقييم الدكتور للموضوع. الابنورمال اي سي جي فايندنجز، التي ويف انفرجن، السي سيجمنت ديبريشن، الباثولوجيكال كيو ويفز، الكومبليت ليفت باندل، الكيو ار اس اكثر من 140 ملي سكند ديوريشن، بري اكسيتيشن بري اكسيتيشن، prolonged QT interval، بروجادا تايب 1 pattern، profound sinus bradycardia اقل من 30 beats per minute، البي ار انترفال اكثر من 400 ملي سكند، موبيتس تايب 2 and 3 اكثر من 2 بي في سيز، اتريال تاكي اريثميز اور فنتريكل تاكي اريثميز، ده هيحتاج further evaluation required. ده اهم اي سي جي في المحاضره، ومهم جدا ان اي دكتور قلب يبقى معاه نسخه منها علشان لو جاله حد في العياده فور بري كومبيتيشن اسسمنت اتس فيري امبورتنت ان هو يبص عليه، لان الاي سي جي فايندز في الاثليتس فاريبل من لعيب لعيب ولعبه للاعب. اثليتيك هارت طبعا في اريا كبيره قوي بين الكاردياك ادابتيشن تو اكسرسايز فيرسز الكاردياك باثولوجي، في جراي زون كبيره جدا، ده اي سي جيهات كتيره قوي. ولكن نورمال اي سي جي فور اليت اثليتس هنلاقي ساينس براديكارديا فيرست ديجري ايفي بلوك ايرلي ريبولاريزيشن ال في اتش ان فولتج كرايتيريا، ده نورمال اي سي جي فور اليت اثليتس. هنخش بعد كده بقى على الابنورماليتيز اللي في الاي سي جي ونبص على اكزامبلز منها. رايت فنتريكولار هايبرتروفي، رايت فنتريكولار هايبرتروفي الار في في 1 زائد في الاس في في 5 اكثر من 10 ملم، but not RVH unless addition right axis deviation اكثر من 120 ديجري موجوده. يعني مش هقدر اقول ان في complete RVH الا لازم يبقى فيه right axis deviation. Isolated QRS voltage criterion for LVH usually associated with additional criteria left atrial enlargement, right atrial enlargement. دي الاثليتس ده الاثليتس بس. الرايت اتريال انلارجمنت كيو ويف اكثر من 2.5 ملي فولت ان هايت في الليدز 2 و3 او في 1. الكيو ويفز طبعا اكثر من 0.4 seconds in duration
واكثر من 25% الديبث اوف ذا انسولين ار ويف هايت ان 2 اور مور ليدز زي في 1 وفي 2 وفي 3 احنا شايفينها. الكويفز athletes needs further diagnostic workup often associated with pathology. يعني لما نشوف الكيو ويفز لازم نطلب ايكو ستريس تيست او سي تي كاردياك ام ار اي وات ايفر بقى according to case. الكيو ويف inversion is very important. الكيو ويف inversion اكثر من 2 ملم in 2 or more adjacent leads potential cardiovascular disease at risk of sudden cardiac death. الكيو ويف inversion في الانفيرور ليدز 2 و3 واي في اف or lateral leads 1 واي في ال وفي 5 لفي 6 suspected coronary artery disease cardiomyopathy if disease hypertension اللي في non compaction. الكيو ويف انفيرجن بيوند في 1 بوست بيوبرتي بيبقى موجوده في اقل من 1.5% من الاثليتس. والاثليتس may have T wave inversion V1 ل V2 not in V3 و4 و5 و6. لو اقل من 16 سنه T wave inversion في V1 و2 و3 may represent juvenile pattern may reflect congenital heart disease. الاثليتس needs further diagnostic workup لما بنلاقي T wave inversion. لو الايكو نورمال this is does not exclude underlying cardiomyopathy و هنكونتينيو surveillance with serial ECG echo mainly MRI. دي امثله للتي ويف انفيرجنز. The athletes may have T wave inversion ل V1 و2 not in V3 و4 و5 و6. Likely to represent underlying cardiovascular disease or for example arrhythmogenic right ventricular dysplasia. ده مثال للتي ويف انفيرجن likely due to apical hookah. التي ويف انفيرجن في الهيلثي افريكان والكاريبيان اثليتس التي ويف انفيرجن preceded by ST elevation من V2 ل 4 في 25% due to adaptive early repolarization changes which normalize on exercise or adrenergic stimulation. The inferior or lateral T wave inversion في black athletes are uncommon. The T wave inversion anterior in black athletes usually does not require further evaluation providing ST elevations also present. The inferior or lateral T wave inversion does require further evaluation. ده هنا ال ST depression preceded by ST elevation في البلاك athletes من V2 ل V4. برضه T wave inversion في الهيلثي بلاك athletes وهنا الفرق ما بينها وبين الاريثموجينيك رايت بلاكس من V1 يعني تقريبا من V1 ل V4. لا evaluation بالظبط لا هتفرض الايفالويشن على طول في اي تول انفيرجن. دي موجود حتى في الافريكان بلايرز اللي بنشوفهم. انا ما بشوف التيول انفيرجن دي ما بقلقش خالص. الجوفينال باكت اقل من 16 سنه اقل من 16 سنه من V1 V3. طبعا الاي سي سيجمنت تشينجز مع الاي سي ديبريشن في ال في اتش بنشوفها في الويت ليفتنج. C segmented changes. ST depression is rarely seen in athletes. ST elevation is common. في الاي سي جي الثاني الانترفيتيف برودكشن الكومبليت باندل برانش بلوك والهيمي بلوكس uncommon in athletes اقل من 2%. الرايت باندل برانش بلوك والليفت باندل برانش بلوك جنرال population اقل من 40 سنه يمثلوا 0.6 في الميلز و0.3 في الفيميلز. الرايت باندل برانش بلوك والليفت باندل برانش بلوك في الاثليتس 0.4 اقل من 1%. can be due to primary degenerative conduction disease or from cardiac diseases like cardiomyopathy, coronary artery disease. The complete right bundle branch block is uncommon and usually benign in athletes, but still needs workup. The complete, مش incomplete. The complete left bundle is very rare in athletes and reflect the underlying cardiac disease or a precursor years before structural changes and needs full workup. Complete right bundle branch block. The example ليها complete left bundle branch block برضه needs full workup. Left anterior hem block more common in men and increases with age. Prevalence أقل من 40 سنة and in athletes similar.
Isolated left anterior hemorrhagic block usually incidental findings that can be due to cardiac disease. Isolated left posterior hemorrhagic block is very rare. Combinations of block suggest more extensive involvement in the conduction system and increase the risk of high grade EV block. The complete bundle branch block, left anterior block, left posterior block requires further evaluations, including exercise tolerance, treadmill test, 24 hours Holter echo. الولف باركنسون وايت سندروم طبعا طبعا الانسولين كاردياك ديث بيبقى فيري لو ولكن ان اسيمتوماتيك و0.25 في السيمتوماتيك بيشنتس. وكان في لعيب من لعيبه الاهلي طبعا كان عنده وولف واعتقد الدكتور احمد ضماطي هنا عمل له ابليشن ورجع يلعب تاني. وده الفيتريكال بري اكسيتيشن الولف باركنسون. ده اللي بيقف بشكل مؤقت لغايه ما نعالج، لكن الهوكم ده بيتوقف خالص بيبقى بروهيبت تماما حتى لو اسيمتوماتيك خلاص. هو انت شايفه خلاص ده هنا على الاي سي جي لو هو كونسيلد بقى هتعمل له اكسرسايز تيست تشوف حضرتك تعالى ان الانسولين اوكسيدك كاردياك ديث حتى ايفن لو هو فيري لو ده ممكن يموت في الملعب، ممكن تبقى هي مره. بس لو هو سكسسفول ابليشن يقدر يرجع خلاص هيرجع. برضه هنا اكزامبل تاني للبري اكسيتيشنز. اللونج كيو تيز از فيري امبورتنت ولازم مهم قوي ان احنا نفرق بين الانواع الثلاثه اللونج كيو 1 و2 و3 و2 على وجه التحديد. السباحين اغلب الناس بتدخل ولادها سباحه، فدايما بيجي شكوى ان في بعض يقول لك ايه ده داخل وهي في قلب الميه. كونسيدر لونج كيو تي 2 لانها بتنشط، لان احنا لونج كيو 2 واحده عند السليب، واحده في السويمنج، واحده مع الاكسرسايز، و2 مع السويمنج لما يلمس جسمه الميه ويبدا يعمل في قلب الميه. عشان كده هو احنا برضو عندنا الهولتر اللي هو السباحين بيوصل لعمق 30 متر، ويبقى باتش المحطوطه اللي احنا اتعرضت في الفيلم ان انت بتريكورد الهارت ريت واللاعب في قلب الميه وهو بيعمل الايه الاكسرسايز تو دايجنوز اللينج كيوتيز. طبعا زي ما احنا شايفين لوج يكون نورمال بنلاقي البرود بيز تي ويف سكرين تي 1 برود بيز تي، لوج 2 بيفت تي ويف بنشوفها، واللوج تي 3 بيك وباي فيزيك تي ويف. طبعا مع شايفين الصوره اللي هي على الشمال. طبعا ديت وطبعا في اوقات مهمه قوي ان انا اراجع الميديكيشنز لو في لعيب مثلا بياخد ميديكيشن بالذات في الفتره بتاعه الكوفيد ديت اللي كان فيها طبعا ده كان وفي بعض كمان الانتي بايوتكس زي الكينولونز اللي بتعمل لونج كيز لازم اراجع الادويه لو في لعيب بياخد اللي بتعمل لونج كيز. Brugada-like ECG versus syndrome need to differentiate from the Brugada syndrome. طبعا البروجادا ECG زي ما احنا down sloping ST elevation و saddle back في V1 ل V3 زي ما احنا شايفينها كده down sloping ST elevation وليها منظر كده برضو بيختلف تماما عن الرايت باندل برانش بلاك. Typical ECG abnormalities increase the vulnerability to VF with sudden cardiac death. والأكسيز have reciprocal S wave in lead 1 و V6. والفليكانايد والأجمالين can be unmasked Brugada patterns. طبعا الventricular arrhythmias athletes needs further diagnostic workup. Second degree
ايفي بلوك والثيرد ديجري ايفي بلوك. شكرا جزيلا لحضرتك. Thank you very much, Dr. Ahmed. Excellent presentation. حد عايز يسأل حضرتك؟ اتفضل. دسمه جدا محتاجه الواحد يقعد يذاكرها. انا بس عايز اقول الانكمبليت رايت باندل بلانك كان في لعيب الاسماعيلي افريقي نيجيري مش عارف شلونجو ملونجو حاجه كده يعني مش فاكر اسمه يعني جالي من سنتين ثلاثه كان بيتنقل من انبي للاسماعيلي صفقه كبيره ما اعرفش 5 مليون دولار بيعملوا الاي سي جي يلاقوا فيه الانكمبليت رايت باندل برانش بلوك بس هي دي كانت الدليل الى حاجه ثانيه خالص عمل ايكو لقاه دايليتد فكلمني دايليتد ليفت ولا رايت؟ ليفت ليفت. فكلمني رئيس نادي اسماعيلي عايزين نعمل كاردياك ام ار اي عملت له فوجئت لقيت الايجكشن فراكشن 37% ولعيب فرويد بيجيب اجوان 37% يعني بس الكلو ان هو كان عنده الانكمبليت رايت باندل برانش بلوك حضرتك بتقول ان هي ممكن نلاقيها نورمال فاريانت في الاثليتس. طبعا انا حاولت اعرف مفيش فايبروزس حاولت اعرف ايه السبب يعني الكوروناريز عملت له الكوروناري بالام ار اي كان الهارت ريت بتاعه كان 60 اللعيب ده 65 كان عندنا جالنا المركز واحنا يعني ده هو ده الاسماعيلي خدوا ببلاش ساعتها. ها؟ لا مش قصدي لا مش قصدي مش اسم مش انت عارف حضرتك اللعيب ده ما كانش ده هم ها؟ الايه؟ اوكي لا بس هو مش اسمه ده الحقيقي هو ليه اسم لا انا مش فاكر لا هو اسمه. خلاص هم مشوه مشي يعني اللعيب مشي اصلا. هو الفكره انت عارف حضرتك هو هقول لحضرتك حاجه بس هو في حاجه تانية في اللعيبه الافارقه وفي اللعيبه الاجانب الكوروناريز طلعت نورمال في الام ار اي كان واضح يعني كان الهارت ريت قليل فعرفنا نصور كوروناريز. المهم في الاخر الراجل قلت له انت لازم يعني ما فيش اي ريسك فاكتور فين وفين في الاخر اللي بيبيعوا السمسار قاعد جنبه قال له قول له الحقيقه بقى خلاص طلع ان هو الكهوليك كارديوميوباثي وللاسف هو ما بيرفض وبقاله سنين بيلعب قال لي انا لعبت في العراق وفي عمان وفي السعوديه وجاي مصر فكل ده بيلعب وهو 37% هو انا السؤال هو ينفع 37% يلعب ده سؤال. الحاجه الثانيه انا قلت له ما تلعبش تاني يوم يعني كان لعب ماتش الاسماعيلي وجاب جول يعني انا استغربت هل 37% ده يعني بيلعبوا عادي كده انا هقول لحضرتك على حاجه ما كانش علاج يا عبد الله ولا ايه؟ ما كتبلوش علاج لما طلع 37%. هو رافض ان هو يوقف الالكوهول يعني حتى الراجل السمسار اللي جنبه قال له بقول لك ال 500000 دولار بتوعي هيضيعوا هتوقف يعني هتوقف هو خايف على الفلوس بتاعته. ان الالكوهوليك ده برضه هل حضرتك بتشوفه في اللعيبه الافارقه في الاجانب هم بيجنور طبعا يعني اولا بيديناي اي حاجه ان هو بياخدها خالص يعني احنا ماشيين حلقه بتساله بتاخد ادويه بتشرب حاجه بس انا وجهه نظري في البلاك اثليتس دول اولا طبعا هو نظريا 37% ده بينهج لو عمل شويه هيجيله جسم عنيف لكن حضرتك انا في حاجه لاحظتها في اللعيبه الافارقه لان كان في برضه كان صفقه وكنا بعمل له في اوتوماكس وكان هو كان جاي من هو اصوله افريقيه بس هو كان من جنسيته برازيلي حضرتك قاعد يجري على الفي اوتوماكس واللود كل شويه عمال يزيد 30 دقيقه فانا اعتقادي ان البين ثريشولد بتاع الناس دي او الاحساس بالفتيج عالي قوي ده فهو انه وفي نفس الوقت ده برضه جزء منه طيب دكتور مجدي you اسمحوا لي consider it بس ارحب cardiomyopathy؟ بالاستاذ الدكتور ايهاب الحفني استاذ القلب جامعه الازهر. دكتور ايهاب عندكم مين؟ نشوف
fraction of exercise. هذا الكلام موجود في العيانين اللي هم عيانين اللي they have centers ياخدوا العيانين دول ويبتدوا يعملوا gradual increasing exercise every day. بحيث انهم ابتدوا يعتمدوا اساسا دلوقتي على البريفرال سيركيليشن والمسل ابتيك للاكسجين peripheral muscles of the limbs. وبالتالي البيشنتس دول اللي كانوا waiting for الدونر ان هو يجي كانوا they are depending on ان في exercises going on tabulated بالduration بالelevation بالresistance كل حاجه بحيث انهم بيقللوا الاعتماد على السنترال سيركيليشن او بيكمبنسيت فور اللو ايجكشن فراكشن بالابتيك بتاع والبرفورمانس بتاع البريفرال ماسلز. بس حضرتك احنا بنتكلم على مايل، هيبقى كده مايل تو مودريت مش هيبقى هيبقى عايزة أنا واحد. Very nice lecture, but I have one comment and one question. One comment احنا لما بنتكلم على الافيليتس لما بيبقى engaged in a program الافريكان population مش كده. الافريكان population من هو child من هو عنده سنتين ثلاثه الفيزيكال اكتيفيتي بتاعته عاليه قوي عشان even في خلاص ده indefinite disease and he will not engage again. لا هي جايد لاينز كانت واضحه، ده تريتبل كوز وانت خلاص عمل سكسسفول ابليشن ونورمال اي سي جي هيبارتيسيبيت عادي جدا كمان مفيش اي مشكله. لا البروجادا بيوقف بيوقف. بس عشان بقى الجزء السؤال كان لعيب فراكشن 37% اسيمتوماتيك وبيلعب كل يوم وفيري هاي يعني سترينث اند اكسرسايز، اسيبه يلعب ولا ما اسيبوش يلعب؟ اللي هيسيبه يلعب يرفع ايده. العيان اللي بيسال عليه العيان 37% جيش فراكشن دايليتد هارت وما عندوش اي سيمتوم وبيلعب كل يوم في نادي الاسماعيلي واوقفه ولا ما اوقفوش؟ مين طب الثاني مين اللي هيوقفه؟ طيب السؤال الثاني هو بيلعب هو احنا عملنا له ايه؟ احنا ايه؟ ده لعيب النادي اشتراه بملايين الدولارات ولبسه، يعني الفرقه لبسته، يعني النادي لبسه. وبعدين لو راح اي حته ثانيه لو انتوا تفتكروا كانوا لعيب نيجيريا كان عنده بايكاسبيد اورتيك فالف ولعب في هولندا ولعب في ايطاليا بالبايكاسبيد اورتيك فالف ما حصلوش مشكله لما راح الارسنال. هل كانوا بقول لحضرتك وغير وعمل فالف ريبليسمنت عشان يكمل يعني. اللي اقصده ايه؟ ان ممكن قوي زي ما احنا قلنا السنتر اوف اكسلنس، الكلام اللي الدكتور شنكر بيقول ان انت لو قريت ككارديولوجيست قريت كويس في موضوع السبورت ده تقدر بسهوله تاخد قرار. الغرب مختلف، الغرب ما بياخدش قرار في اللعيب غير كوميتي فيها جنرال كارديولوجيست، سبورت كارديولوجيست، اي بي اس كارديولوجيست، بالذات في الناس اللي عندهم اريثم. احنا عملنا ايه للعيب ده؟ السكرين نوت تكسدز كم ده اللعيب ده احنا عملنا له ايه؟ النادي لبس $5 مليون دفعهم قدرنا نعمل تشيك للعيب ده. يعني محمد صلاح لما اتنقل من كل الدوريات تعمل نفس التشيك كل مره في كل نادي. يعني احنا خدنا العيان ده عملنا له اكسرسايز في او 2 ماكس، لقينا الفي او 2 ماكس ما قلش خالص، بل بالعكس. يعني بقول لحضرتك قعد مور ذان 40 مينتس على الاكسرسايز يلعب. بعد كده حطينا له هولتر مونيتور لمده 22 يوم، مفيش اريزميا خالص، يعني لا على
على الاكسرسايز كان فيه اي ديفكت، ولا حصل له اريزميا ب فيري لونج كونتينيوس هولتر مونيتورنج، ما حصلوش اريزميا. بعد الداتا اللي انا قلتها دي هتلعبوه ولا ما تلعبوش برضه؟ مين هيلعبه؟ المصيبه الوحيده اللي انه ما ينفعش اثنين، حد تاني خلاص ما حدش هياخده. جي ال اس وان تي برو ان بي، ودول مع بعض يعني بروجنوستيك وفي نفس الوقت كتريتمنت. طبعا شوف دي ستارت. دكتور مجدي عايز يضيف للي احنا عملناه بايو ماركرز عشان نقول ان هو كبروجنوستيك ايفيدنس العيان الدايليتد هارت ايجيشن فراكشن له، رغم زي ما بقول لكم تاني وتالت اسيمتوماتيك، فيري هاي سترينث اكسرسايز، فيري هاي انديورنس اكسرسايز، في تو ماكس ماكسيمم، ما فيش اريزميا. ويبقى اللي هي كانت بتقوله عزه جزء هام جدا ان الجينوتايب والفينوتايبس بتاع بعض الافريكانز اثليتس قد يكون مختلف خالص عن اللي احنا بنفكر فيه. عزه طبعا تبقي عضو مجلس اداره جمعيه، تقدري تكلمني في اي وقت. لا يعني هي اللي قاله الدكتور مجدي مهم قوي، ان احنا عندنا بروبلم، كل المشكله في ان انا عندي ايجكشن فراكشن 37 صح؟ يعني لو كان الايجكشن فراكشن 45 ما كانش السؤال وارد يعني. بالظبط. فهي كل المشكله ان الايجكشن فراكشن 37 العيان او الاتليت ده is totally asymptomatic. فانت هنسيرش فور حاجتين: another method for assessment of LV systolic function زي ما الدكتور مجدي قال ان هي السترين او السبيكل تراكنج او وات ايفر، بس السترين ممكن يبقى ريديوست او نوت ريديوست، وريديوست وات اكستنت. يعني دي ممكن مش هيطلعوا الا لو عملنا سترين بالام ار اي. لا، ما هو انت دلوقتي مشكلتك كلها انك تاسس ال في سيستوليك فانكشن اللي هي طالعه امبيرت باليوجوال ماده اللي هي 37 بالظبط. ده معناه ان السترين في الاغلب نوم. فهو يبقى انا عندي انا عايزه احمي نفسي، مش انا هقول له العب او لا او حمدي، فانا عايزه احمي نفسي، فانا هحمي نفسي عن طريق another method or another parameter that assesses the LV systolic function rather than CMR. الحاجه الثانيه الالكتريكال انستابيليتي. لا انا بتكلم على this particular athlete. yes لو انا قلت له ان هو هاي ريسك هو مش هينفع ان انا العبه، لكن لو قلت له ان هو مايلد او مودريت ريسك ممكن يلعب. هي المشكله في الريسك اسسمنت. ايه الوسائل التولز اللي نعمل بيها ريسك اسسمنت؟ هو ده السؤال. هو انت حضرتك عايز حاجه غير الايجكشن فراكشن، زي بالظبط ما الايجكشن فراكشن بيطلع نورمال في الكارديو توكسيسيتي. 38% هو اوريدي امبيرد. بالظبط. بس هو اوريدي امبيرد. يعني فين الريسك ستراتيفيكيشن هنا؟ هو ده اللي انا بقول عليه. بس هو اتس توتالي اسيمبتوماتيك. السي ام ار سترين بالسي ام ار. انا وجهه نظري يا دكتور حازم انه I will stop him from playing at the meantime. I will give him best possible medications. واقول له I will reevaluate the situation after 3 months. في احتماليه ان الايجكشن فراكشن دي تتحسن، في احتماليه لا. انا تو مي بالرغم من الخسائر الماليه والكلام دوت، بس ستيل روح البني ادم دي حاجه مهمه جدا. I will not be losing a patient حتى لو هو عنده رغبه انه ينتحر. يعني يكونوا حتى هيجي يمضي لي يقول لي اوكي انا على مسؤوليتي، this is not enough to me. فانا I will try to optimize the method. لا this is حتى لو هو not very high risk, still the ejection fraction is low. I will not be allowing with such an ejection fraction to go for heavy exercise. طيب اعلق بعد اذن حضرتك دكتور حازم. على الماسك بس تعليق. هو المشكله دي، انا اسف يا دكتور مجدي، اعلق بعد اذن حضرتك. انا بس حكايه انه بيقدر يعمل اكسرسايز على ديوريشن عالي قوي، مفيش ريليشن شيب ما بين السيمبتومز، مفيش ريليشن شيب ما بين السيمبتومز وما بين الايجكشن فاكتور. يعني مثلا اي ريمبر مثلا عيان اسمه
لعيب لا ده لعيب كوارشي ده كان بيلعب في الزمالك زمان، ده كان بيجيب اجوان من نص الملعب، ده كان السبتم بتاعه 1.8 وقعد يلعب سنين and he died مثلا 2 years ago من برونكوجين كارسينوما. كونسنتريك 1.87 فهو لا يعني قصدي ان اقول ان هو يعني هو طيب انا كنت بس بعلق ان انا واجهنا المشكله دي في 3 لعيبه بروفيشنال في المنتخب عندهم الفانكشن اقل من 50%. الثلاثه عملوا كاردياك ام ار اي طبعا. واحد منهم كان الفانكشن بتاعته 45 وواحد فانكشن 43 وواحد الفانكشن 44 بالكاردياك ام ار اي. هم كانوا 2 منهم بوست كوفيد وواحد منهم نهج شويه، فعملوا سكريننج ايكو اي سي جي وبعد كده لما لقوا ان الايكو امبيرد بعتوهم فور كاردياك ام ار اي. انا ديسكست القصه دي مع طبيب المنتخب، بعتت الفحوصات دي للدكتور بروجادا في برشلونه واتبعتت لبايرن ميونخ علشان يقولوا رايهم، وهم بعتوا لنا ستيتمنت بيبر همنشن في المحاضره بتاعتي. قالوا كالاتي، قالوا اتس اكسبتبل في الانديورنس اثليتس ان الفانكشن تبقى اب تو 45 زي ما حضرتك قلت، وبعتوا ان في 2 بيبرز، واحده عملت في فرنسا واحده عملت في المانيا على سايكليست اللي هم بيركبوا عجل، بيعتبروا ده من اكثر الانديورنس اكسرسايز، ولقوا ان في 11% منهم في ال 45 ولقوا ان 4% من 40 ل 45 كمان، وكلهم ما بيشتكوش من حاجه خالص. فقال لك اتس اكسبتبل ان انت الفانكشن يبقى امبيرد، لكن حطوا شروط. اول شرط حطوا ان يبقى الستروك فوليوم اندكس بتاعهم نورمال، يعني ما فيش مشاكل لو البنت كبير وامبيرد شويه بس الستروك فوليوم بالنسبه للاندكس بتاعه عالي قوي. تاني حاجه ان هو يبقى الكاردياك ريزيرف عالي جدا، بمعنى ان هو مع الاكسرسايز ينط يوصل 70 بسهوله جدا، ما يفضلش في الرينج ده. ثالث حاجه ان البي او الاكسجين كونسامبشن في الاكسرسايز يبقى نورمال او سوبر نورمال. البي ماكس. رابع حاجه ان ما يبقاش فيه ليد جادينيك، ما يبقاش فيه اي سكار في الكاردياك امبوليزم. طيب فالثلاثه ده واحد منهم طلع ما عندوش سكار ورجع لعب تاني وزي الفل مأدي تماما في الكوره. الاثنين التانيين بقى طلع عندهم سكار، واحد عنده سكار حوالي الصوره في اللاترال وول، واحد عنده سكار في الانتيريور وول. واللي عنده سكار في الانتيريور وول طبعا شكينا ان تكون كورونري لانها شبه كورونري وعمل مالتي سلايس وطلع نور. الاثنين كوفت الاثنين كوفت والاثنين حتى الان ما بيلعبوش، مستنيين ناخد القرار فيهم. هم بعتوا لنا ستيتمنت بيبر دي، والستيتمنت بيبر دي مشكلتها انها الليد جادينيوم انهانسمنت مش معروف البروجنوز بتاعه، بمعنى ان احنا لو امبيرد الفانكشن والريزيرف كويس يرجع يلعب، امبيرد فانكشن وستروك فوليوم اندكس كويس يرجع يلعب، ستروك فوليوم امبيرد ويز ليد جادينيوم انهانسمنت مش عارفين لغايه دلوقتي والقرار ما اتاخدش. سب ايبيكارديال حوالي الصدر، سب ايبيكارديال، لو سب اندوكارديال ده اسكيميك. لا طبعا reduced function اكيد بروجيال موشن. لا لازم الثلاثه يبقوا يعني الاربعه يبقوا يعني يا موجودين مش موجودين، يعني الريزيرف يبقى موجود، ستروك فوليوم اندكس يبقى عالي والفي ماكس يبقى عالي وما يبقاش فيه سكور. لازم الاربعه يتحققوا، اثنين منهم اتحقق فيهم. حازم do you screen for congenital coronary anomalies؟ أنا زمان شفت عيان سنه 14 سنة وبعدين وهو بيلعب في المدرسة جاله فنتركل تاكر، وبعدين جالي فعملت له اكسرسايز تيست طلع عملت له قسطرة طلع الاوستيوم بتاع الليفت مين اتريتك وبيملى كله مراية. لا مش انوماليز، وعمل باي باس. سيادتك في السكريننج السيمتوماتيك بلايرز، لكن الاسيمتوماتيك ده ما بنتعمل. ما حضرتك قلت انه جاله سيمتومز
جاله سيمتوم، جاله سينكوب، جاله تراكت، جاله تشيست. احنا قلنا حد عايز يسال من الشباب؟ في شاب وسيم ورا كده. انا احمد كمال، مدرس في اسم القلب. هو احنا كل اللي بنتكلم عنه ده الفينوتايب، لكن ما جبناش سيره الجينوتايب خالص بتاع البيشنت. يعني مثلا الدايليتد فاميليال كارديوميوباثي ممكن يبقى عندهم لامين جين ميوتيشن، ده في حد ذاته فيري هاي ريسك للفنتريكولار اريثمياس، حتى لو البيشنت اسيمتوماتيك والفي ماكس بتاعه كويس جدا، بس البيشنت ده باي جايد لاينز لو عنده لامين جين ميوتيشن المفروض ان هو يفرين من اي اكسرسايز يعمله فور ريسك اوف اريثمياس. الاول طيب شفت انت ما جيتش من الاول. طب احنا هنعمل ايه؟ انت لو جيت من الاول كنا حطينا التولز بتاعه الاسسمنت بعد ما بتعمل هيستوري، فيزيكال اكزامينيشن، كاردياك اكزامينيشن، والاي سي جي والايكو، بتحط كل البارامترز بعد كده، منها جينيتك اناليسيس او جينيتك اسسمنت according to the pathology اللي انت وجدته. اي دايليتد كارديوميوباثي، اي هايبرتروفيك كارديوميوباثي بيتعمل لهم في التولز، في الكيت تولز الجينيتك كونسلتيشن. لا كومنت بسيط. انا بشكر طبعا استاذنا الدكتور اشرف الحقيقه، واشكر حضرتك، واشكر الدكتور محمد طبعا استاذي، لان الحقيقه الموضوع ده في غايه الاهميه. يعني انا كنت بشتغل بره مصر، وكان حاله ريفيرد ليا ولد 16 سنه انه هو جاي بديسنيا، والاي سي جي بتاعه في نفس الفايندنجز اللي بقى ظهرت في السلايد اللي هي بتاعت الايدولي بولاريزيشن، وطبعا كان هي واز فيري بانيك، وكان ريفيرد ليا ان انا اخد الفاينل ديسيجن. وبعدين when he found out that everything is normal he was very happy. فالحقيقه المحاضره في غايه الاهميه للجونيور كارديولوجيست، وشكرا. اخر كومنت هنا اللي هو كان بيقول عليه الدكتور هشام صلاح، ما حدش يقول للعيب انك ما تلعبش لوحده كده مهما كان هذا الكارديولوجيست ومهما كانت قدرات هذا الكارديولوجيست. زي ما قلت ان هي لازم كوميتي اتليست سبورت كارديولوجي، جنرال كارديولوجي، ايمج كارديولوجي، الكتروفيسيولوجيكال كارديولوجي. لما يجي حد ياخد قرار للعيب صغير ولا كبير انه ما يلعبش، انتوا ما تتخيلوش السيكولوجيكال بيردن في بيوتنا كلها. ما ابنك بس ده لو المدرب ما حطوش في السكور، يعني لو المدرب ما حطوش في السكور شيت قد تبقى ليله سوداء في البيت. يعني لما تيجي انت تقول للعيب بروفيشنال او انك انت مش هتلعب خالص، اعتقد دي ديزاين. ده اللي انا شايفه دلوقتي مش السبورت في اللي هم بتوع الدوبينج، انك شاب يطلع بياخد دوبينج، وياخد الدوبينج ده نوت انتندد، يعني خده غلط او خده في اكل. لاعيبتنا بتوع كرة اليد وهم في ساحل العاج كلوا لحمه، اللحمه دي طلع فيها منشطات وجت عقوبه، كانوا هيوقفوا من اللعب. فلا اقصد ان البروفيشنال بلايرز، لان السبورت دلوقتي بقى صناعه، وصناعه بالمليارات، مليارات الدولارات. فانت لما تيجي على اي صناعه تحاول تستوب الصناعه ديت، لازم تبقى فيري ميتيكلس قبل ما تاخد الديسيجن. ومفيش واحد فينا هو كاساتذه كبار في الكارديولوجي يجي له ولد بيلعب يقول له ما تلعبش، انت ما ينفعش تلعب. لا، لازم كوميتي، وكوميتي اكوردنج تو دي بروبلم اللي عنده. قد احتاج بتاع اي بي اس، قد احتاج ايمج بتاع الام ار اي مع السبورت كارديولوجي ومع الجنرال كارديولوجي. احمد تو كومنتس بالنسبه لدكتور احمد عصفور الليج جادولين انهانسمنت. كان في دوري البيج 10 بتاع امريكا لقوا فيه 26 لعيب كان عندهم اللي هو الليج جادولين انهانسمنت سب ايكارد، وقفوا اللعيبه ديت 6 شهور، وبعد كده عادوها تاني ورجعت واختفت تماما ورجعوا يكملوا لعب. فاللعيبه دي لازم تتوقف اتليست على الاقل 6 شهور، لان ممكن ده يكون ده بريديسبوزنج ان هو يخش في المايوكاردايتس. الكومنت الثاني الدكتور جلال السعيد على موضوع ده انا بتكلم على البيبر اللي نزلت على اللعيبه دي 20 على 26 لعيب وقفوهم 6 شهور. بالنسبه كمان للسكريننج الدكتور جلال بالنسبه على الكوروناري انوماليز، هو ما فيش سكريننج للكوروناري انوماليز، بس هو اوريدي روتين في الايكو لازم اشوف الاوسيان بتاع الليفت مين والرايت كوروناري ارتري. والرايت كوروناري ارتري لو انا ما شفتوش على وجه التحديد بالايكو بطلب مالتي سلايس سي تي، وده حصل مع لعيب الكاميرون كان في بطوله افريقيا في معسكر الاسماعيليه، ما لقيتش الرايت كوروناري ارتري، طلبت له سي تي وطلع ابنورمال مالجنان كورس اوف ذا رايت كوروناري ارتري، واللعيب تم استبعاده. ها؟ سند الايكو ده اوبليجاتوري، ده لازم. كومنت على انا بس كومنت بالنسبه لليد جادين انهانسمنت عشان الموضوع دوت هو التوبيك بتاع محاضرتي.
طيب هو في كذا بيبر قالت ان احنا شفنا في الاثليتس سام سورت اوف ليد جادرينيوم انهانسمنت بسيط وهم اسيمتوماتيك، بالذات عمل في البوست كوفيد في البيبر اللي هو الدكتور عبد الله قبل كده وراها بتاعت ايك ناجال بتاع المانيا. جاب الشباب بتوع الجامعه بتوعه كلهم اللي بوست كوفيد، عمل لهم كاردياك ام ار اي ولقى حوالي 78% منهم عندهم ليد جادرينيوم صغير وكلهم ما بيشتكوش من حاجه. بس لما نراجع بقى الجايد لاينز بتاعت المايوكاردايتس اللي قبل الكوفيد اصلا كانت بتتكلم ان انت لو عندك ليد جادرينيوم انهانسمنت اكتر من 15 ل 20% والرقم دوت جري زون، العيانين دولت should stop any competitive exercise at all. الجايد لاينز نزلت على المايوكاردايتس ما نزلتش على الاثليتس، بس هي حتى الان هي اللي بتنطبق معانا مع الاثليتس، ان هو واحد جاله مايوكاردايتس وساب ريزيدوال ليد جادرينيوم انهانسمنت اكتر من 15%، بصرف النظر هو اثليت او مش اثليت he should stop competitive sport. لو واحد مننا لو انا جالي كده هيقول لي خلاص يعني عندك شويه ليد جادرينيوم بطل competitive، لكن عادي يروح شغلك وبتاع. ده بقى يفرق مع الاثليت لان دي معناها بطل شغلك. فبالتالي اللعيبه دي حتى الان لازم تبطل according للاولد جايد لاينز بتاعت المايوكاردايتس علشان هم عندهم اكتر من 15%. قالوا ايه بقى اخر كلام؟ قالوا هنفولو بعد 6 شهور زي ما انت قلت. اوكي ثانك يو فيري ماتش. عشان بس الوقت دكتوره غاده ممكن حضرتك تقدمي النكست سبيكر. Next speaker, Dr. Ahmed Mohsen from Qasr Al Aini University, and his talk will be about the finding في athletes. I think هو ده هيكون very complementary لل-ECG. صباح الخير جميعا. بشكر عبد الغني على دعوتي للمشاركه في اليوم العلمي النهارده. بس هو مش باين. النهارده ان شاء الله هتكلم بسرعه كده على rapid introduction and echocardiographic finding in athletes heart. وبعد كده البري ايكوكارديوجرافيك انفورميشن، وبعد كده approach for interpretation of echocardiographic finding in athletes heart. Intensive physical exercise can lead to miscellaneous morphological and functional cardiac adaptation that are summarized under the term athlete's heart. Athlete's heart is a constellation of structural and functional changes that occur in heart of people who train for more than 1 hour most days. Athlete's heart is important because it must be distinguished from serious cardiac disorders. Intensive, prolonged endurance and strength training causes many physiological adaptation. Volume and pressure load in the left ventricle increase, which over time increase the left ventricular mass, left ventricular wall thickness, as well as the chamber size. Maximum stroke volume and the cardiac output increase, contributing to the lower resting heart rate and longer diastolic filling time. Despite these changes, systolic function and diastolic function remain normal. The structural changes in women are typically less than those in men of the same age, same body size, and the same level of training. What about the echocardiographic findings in athletes' heart? Clinical imaging specialists performing and/or interpreting imaging studies in competitive athletes should have the basic knowledge of fundamental exercise physiology and exercise-induced cardiac remodeling, the magnitude of left ventricular adaptation, including absolute wall thickness, chamber dimensions, volume, eccentric versus concentric hypertrophy in competitive athletes, is defined by a complex interplay between numerous factors, including sport type, gender, race, and duration of prior exercise exposure. The first alteration is left ventricular alteration and RV alteration, and finally the aortic alterations. Let's start with the left ventricular alteration, and starting with the left ventricular dimensions. Dilatation of left ventricle is common and should be considered as a normal finding in endurance competitive athletes. The use of recommended upper normal limit of normality between 55 and 58 millimeter would render approximately 40% of male competitive athletes as abnormal.
So the use of cut-off values for LV and diastolic diameter or volume to either establish or to exclude the pathological cardiomyopathy is not recommended. Initial characterization of left ventricular volume should be performed using transthoracic echocardiography, and among competitive athletes with suspected pathological dilatation, cardiac MRI should be performed to confirm dilatation and to characterize the structure and function of LV and other cardiac chambers. The magnitude of left ventricular and left atrial dilatation in competitive athletes can't be used in isolation to differentiate between exercise-induced cardiac remodeling from pathology. Integration of clinical history, myocardial function, additional diagnostic testing are generally required for this purpose. And let's see this classic example of athlete's heart on the right side and compare it with the non-athlete heart. We can appreciate clearly the dilated all cardiac chambers as compared to the non-athlete heart, and this is normal athletes. What about left ventricular systolic function and diastolic function? Low normal to mildly reduced LV ejection fraction ranging from 45 to 55% in asymptomatic competitive athlete with LV dilatation is common and can be considered physiological when accompanied by normal indices of diastolic function and the concomitant dilatation of RV and both atria. What about left ventricular wall thickness? Mild thickening of LV walls, either with or without concomitant chamber dilatation, may develop in competitive athletes. Balanced left ventricular wall thickening and chamber dilatation, which means eccentric left ventricular hypertrophy, as defined by increased LV mass, but the relative wall thickness is less than 0.42, is common among the competitive athletes who engage in endurance sports with concomitantly high levels of isotonic and isometric loads, such as rowing and cycling. In contrast, mild isolated left ventricular wall thickening, which is concentric left ventricular hypertrophy, which means increased LV mass, but the relative wall thickness is 0.42 or more, may be seen in athletes who participate in strength-based activities with no significant isotonic component, including weightlifting and American-style football. Left ventricular thickening attributable to exercise-induced cardiac remodeling is typically mild, with value in range of 11 to 13 millimeter in Caucasian competitive athletes, but up to 15 millimeter in Black competitive athletes and the Caucasian competitive athletes with large body habitus. Values in excess of these cut-off points should raise the suspicion of pathological LV remodeling. The transthoracic echocardiography measurement of wall thickness taken from the parasternal long axis view must be made carefully to avoid inclusion of RV septal trabeculation, which will lead to overestimation of the LV septum, or posterolateral chordal tissue, which will overestimate the posterior wall thickness. LV wall thickening with concomitant reduction in pulsed wave Doppler or tissue Doppler indices of diastolic function and or reduction in the global longitudinal strain should raise the suspicion of pathological LV remodeling. LV thickening of unclear etiology or incomplete visualization of LV wall thickening during echo should prompt additional imaging with cardiac MRI. الحقيقه دي صوره مهمه جدا مبينه اكزامبل للرونج ميجرمنت للسبتم. لو جينا بصينا على الصوره اللي على الشمال اللي هي باراسترنال لونج اكسس فيو، هنلاقي ان في خطين، خط ازرق وخط احمر. الخط الاحمر ده هو الرونج ميجرمنت للسبتم لان هو واخد معاه الار في ترابيكوليشن، وده مخلي السبتم 1.6 سنتيمتر اللي هو ماركت هايبرتروفي، لكن القياس الحقيقي والصح كان بس 10 ملم لو جينا عملنا اكسكلوجن للار في ترابيكوليشن، وده برضو كونفيرمد بالشورت اكسس مبين قوي الار في ترابيكوليشن انكلودد مع الخط الاحمر.
برضو نفس الكلام. لو جينا بصينا على الصوره اللي فوق هنلاقي انه السبتم طالع 11 ملم يعني نورمال، لكن wrongly measured posterior wall متقاس ان هو 16 مللي، والحاله دي كانت ريفيرد على اساس ان هي عندها asymmetrical hypertrophy، ان السبتم نورمال والبوستيريور وول هو اللي ثيكند، لكن الحقيقه ان هو كان في involvement للبابيلاري ماسل وللكور دي هي اللي عامله اوفر استيميشن. لو بصينا على الصوره اللي تحت هنلاقي ان في عملنا زوم واضحه قوي، الكور دي واضحه قوي، البابيلاري ماسل جينا بصينا على الميجرمنت اللي بالاحمر كل ده غلط، القياس الصح هو اللي بالاخضر اللي هو 10 ملم. ودي برضو احد اهميه ان احنا نقيس 2 دي ما نقيس ام مود. ال في dimensions standard should be measured in a parasternal long axis view 2D not M mode. هنا برضو ده نورمال اثليت باين ان ال في dilated لكن normal parameters of diastolic function including the tissue Doppler imaging. The final change is the LV trabeculation. Physiological hypertrabeculation of the LV apex is common among the competitive athletes, and it is more frequently observed in black and endurance sport competitive athletes. The physiological hypertrabeculation should be accompanied by normal LV wall thickness and the normal indices of LV systolic and diastolic function. لو في شك نستخدم الكونتراست ايكو. Transthoracic echo often requiring the addition of intravenous ultrasound enhancing agent for image optimization, which represent the first line imaging for characterization of LV hypertrabeculation. If there is incomplete characterization by transthoracic echo of LV apex, we should go for cardiac MRI. What about right ventricular alterations or adaptation? When due to exercise-induced cardiac remodeling, RV dilatation is common finding among the competitive athletes who are engaged in endurance sports and should be accompanied either also with LV dilatation, LV eccentric remodeling, and biatrial dilatation. Physiological dilatation of the RV should occur without structural RV abnormalities, يعني without RV aneurysm, without wall motion abnormalities in the RV. Clinical cut-off point for RV dilatation cannot be used in isolation to differentiate the exercise-induced cardiac remodeling from pathological RV remodeling. Transthoracic echo has important limitation with respect to delineating the magnitude and the etiology of RV dilatation in competitive athletes, and the cardiac MRI should be performed in all competitive athletes with RV dilatation of unclear etiology. And finally, the aortic alterations. Mild aortic sinus or ascending aortic dilatation may occur in young competitive athletes, but the absolute aortic measurement of 40 millimeter in men and 34 millimeter in women are uncommon. A finding of aortic sinus or ascending aortic dimensions in excess of these six specific cut-off points should prompt clinical consideration of aortic pathology and the subsequent imaging with either CT coronary and CT aortography or cardiac MRI. The third part is the pre-echocardiographic information. The aim of echocardiography is to differentiate between the physiological adaptation from the pathological abnormalities. So it is vital that the echocardiographer know the main pathological conditions that may be found and must be aware of the normal variation in response to exercise. The extent and the nature of physiological cardiac adaptation in athlete's heart is based on factors, and attempt should be made to obtain information on each of these factors before transthoracic echo is performed. These factors include الحاجات دي لازم نبقى عارفينها قبل ما نعمل الايكو: gender, age, race, body surface area, symptoms, ECG changes, training volume and level, and sports type. What about the approach for interpretation of echocardiographic finding in athletes? And I will finish my presentation with this algorithm. At first, we assess the wall thickness and the left ventricular diameter and the left atrial size. We do full study, but we look for these in particular. If the wall thickness exceeding 12 millimeter
or 14 millimeter in male and 13 millimeter in female of black race, and left ventricular diameter if exceeding 59 millimeter in male or 53 millimeter in female, left atrial size exceeding the anteroposterior diameter exceeding 40 millimeter in male, or left atrial volume index more than 28 milli per meter square, or in females anteroposterior diameter more than 38 milli and the left atrial volume index exceeding 28 milli per meter square, we have to go for the second step of the algorithm by assessing the LV systolic function. We assess the left ventricular systolic function using the Simpson biplane Simpson method and global and the S-wave velocity by tissue Doppler. If the ejection fraction is above 55% and the average S-wave by tissue Doppler is above 9, accompanied by normal LV diastolic function, EA ratio from pulsed wave mitral inflow above 1, and the average E prime more than 9, then these changes are most likely physiological adaptation. If the ejection fraction is less than 55 by biplane Simpson method, and the S-wave, average S-wave less than 9, and the diastolic function showing EE ratio less than 1, and the average E prime less than 9, and EE ratio, average E over E prime more than 12, then these changes are most likely pathological adaptation and we will need further assessment. What about the right ventricular assessment? If the RVOT diameter exceeding 35 millimeter, or the basal RV diameter exceeding 42 millimeter, or RV to LV ratio more than 0.66, we will assess the RV systolic function using the TAPSE, S-wave, and fractional area change. If the TAPSE more than 16, fractional area change above 33%, S-wave by tissue Doppler is more than 10, then is most likely physiological adaptation. If the RV systolic function is impaired in form of TAPSE less than 16, fractional area change less than 33%, S-wave less than 10, then it is likely pathological adaptation and we will need further assessment. So my final take-home message is athletes' heart refer to normal changes that the heart undergoes in people who regularly do strong exercise. In persons with athlete's heart, the heart is larger and the heart wall are thicker. Differentiation between physiological adaptation, pathological finding needs full clinical evaluation, ECG, and multimodality imaging in some cases. Thank you so much. احنا بس متاخرين في الوقت فمعلش ممكن نسمح يعني سؤالين بس ديسكشن وفوقنا واحده منهم اتفضل. GLS. What is the role of speckle tracking echo? لما بتكون عندي الايجكشن فراكشن امبيرد وانا شاكك ان ده حاجه باثولوجيكال نعمل GLS عشان نكونفيرم اذا كانت في سيستوليك ديسفانكشن ولا لا. لكن لو ايجكشن فراكشن نورمال لا ملوش دور. سايز ان التشينجز دي بتتغير تاني او الفوليوم دي بتريجريس او ده حقيقي الليفت فنتريكولار ثيكنس بتتحسن. ده حقيقي فعلا، ده فعلا بيحصل، ده فعلا بيحصل. شكرا جزيلا دكتور حازم. طيب عايز يعلق وبعدين عشان بس for the sake of time. كان نفسي يا احمد بس عشان القصه دي مشهوره، في سلايد مشهوره ان انا افرق بين الهايبرتروفيك كارديوميوباثي والاثليتيك هارت. يعني احنا كلنا اللي بيعملوا ايكو للاثليتس، جدول مشهور كده. يعني انا دلوقتي ازاي افرق بين الاثليتيك هارت هايبرتروفايد، انا عندي اثليتيك هارت هايبرتروفايد، افرق بين ده هايبرتروفيك كارديوميوباثي وان ده ويز ده المنتج بتاع الاثليتس in one سلايد. اعمل ايه؟ تمام. هو ده قبل تيشو ده قبل تيشو في
شفت لا قصدي مش كل الناس بتعرف تشيل دوبر. يعني واحد اكنه في عيادته العاديه خالص. longitudinal strain is the only parameter that can predict subtle left ventricular dysfunction. تمام انا مش هجاوب. هيعمل ده يبقى عنده defect في ما انا بقول ان احسن عندنا حاجتين، الاثليت والكارديوميوباثي والجريزون قبل التوش روبر وقبل السباكين. تمام انا اي واحد هيبص في الايكو اقول ريفير ده اديشنال انفستيجيشن ولا لا؟ انا هجاوب على سؤال حضرتك، سؤال جميل جدا. هو فعلا في سلايد بيتكلم على الفرق ما بين الاثليت هارت والهايبرتروفيك كارديوميوباثي. يمكن اول نقطه فيه هي ال في وول سيكنس. يوجوالي الاثليت هارت بيقف عند نقطه 11 ملم، ومن 11 ل 13 ملم دي بيسموها جراي زون. ده بالنسبه للوول سيكنس. السكند ستيب بقى ان احنا ناسس الدايستوليك فانكشن، دي مهمه جدا جدا، اللي هي بتبقى must be normal in athletes and it is almost always abnormal in hypertrophic cardiomyopathy. And we assess the ECG and we assess symptoms and we assess family history. هي دي والليفت ventricular end diastolic dimension. It is usually less than 4.5 centimeter in Hookham, but it is more than 4.5 centimeter in ده بتخلينا نرجع للتيشو دوبلر. ده ضروري التيشو دوبلر في الوقت ده، لان في كتير من العيانين دول اللي هي ريشيو بتبقى اكتر من 2 اللي هي يعني ممكن تبقى ده اللي هو سوبر نورمال. بالظبط. سوبر نورمال بالظبط. والليفت اتريال سايز بالظبط. احنا عندنا ريسيرش على بروفيشنال اثليت ريتايرد افتر 10 years. للاسف ان معظم الاثليتس دول يعني مور ذان حد الداتا عندنا مور ذان 30% هو مايوباثيك. هو مايوباثيك ليفت فنتريكل. ده الغريب في الموضوع. كانوا فوتبول بلاير. لا لسه احنا في لسه. لا بطلوا. لا بطلوا خالص. بطلوا خالص. Now coming to our third session, cardiac participation. I'm calling to my colleague Professor Mohammed Al-Ramli, وليد عمار, نوح حسنين, حازم خميس, عصام بليغ, أحمد ضماطي to chair this session. This session, continue this session titled Cardiac Patients in Sports Participation. Our first speaker, Dr. Hisham Yahya. He will talk about sudden cardiac death in athletes. طيب مساء الخير اساتذتي وزملائي، برحب بيكم في اليوم العلمي الجميل ده. يمكن انا هبتدي البرزنتيشن بتاعي بسلايد احنا شفناه قبل كده، ويمكن كان تعليق دكتور جلال يومها لما كان موجود قال انت ضيعت كل البينيفيتس اوف اكسرسايز. ده اللي بيحصل during acute episode of exercise او acute initiation of exercise. بيبقى فيه دايما an inflammatory condition that starts early in exercise. This occurs either in the skeletal muscles or in the systemic circulation. يمكن احنا بنلاحظها، طبعا احنا كلنا رياضيين وبنجري في التراك كل يوم، فاول ما نبتدي نعمل اكسرسايز نرجع البيت كل جسمنا تعبان وعضلاتنا تعبانه. الحكايه دي بتقعد حوالي 3 ايام لغايه لما كل المسلز regain its function again و its health، ترجع البينز دي كلها تروح.
فwithin 1.5 to 24 hours بيحصل pro-inflammatory condition in the skeletal muscles, and this is followed later on up to 72 hours by an regenerative anti-inflammatory process. Also in the systemic circulation, بيبتدي inflammatory condition evident by increasing this circulating myokines, followed by increase in the anti-inflammatory interleukins. طيب احنا ما نقدرش ننكر تماما كل ال cardiological benefits of moderate to vigorous intensity exercise, especially on the heart. And this is through multiple mechanisms, either anti-ischemic, anti-thrombotic, anti-atherosclerotic, anti-arrhythmic, and other psychological mechanisms. WHO قالت recommendations for practicing exercise of 150 to 300 minutes of moderate intensity aerobic physical activity, أو 75 to 150 minutes of vigorous intensity aerobic physical activity, أو combination of both throughout the week. لما نيجي نبص للrelation between the volume of exercise and the cumulative risk of cardiovascular disease, واضح هنا ان relationship is a curvy linear, and this means that the individuals practicing none or low exercise have the highest risk for developing cardiovascular events, while the individuals that practice most exercise have the greater benefits. But those who are practicing mild activity have a higher or a greater benefit of reduction in the cardiovascular risk compared to the most active. Here they have a lesser benefit. So this means that activity or exercise is better than none. And if you are looking for more cardiovascular benefit, you should go for higher exercise. Yet, we have to keep in our mind what is called the dark side of the exercise, or the exercise or sport paradox. Repetitive, acute, vigorous exercise can carry the risk for sudden cardiac death. And there is a debate about the relationship between the dose response to exercise volume to the cardiovascular benefit of the health outcomes. The most athletic individuals can exercise for up to 4 times the current guidelines recommendation. And those here are shown to have a higher risk of developing cardiovascular events. So in the most active individuals, the risk of cardiovascular or poor outcomes is higher than in those who are practicing at the current guideline recommendations. This was evident by 3 things. First, they found that calcium coronary artery calcification is higher in the most active athletes than those who are practicing at the current guidelines. And the prevalence of mixed plaques was found to be less in those who are mostly active. And even those who are mostly active, there is a higher chance, or we can say that it's only calcified plaques that are present. The second, as Dr. Dalia have mentioned before, with endurance exercise, there's increase in certain biomarkers like the troponin, which is a marker of cardiomyocyte damage, and the BMP, which is a marker of myocardial stretch. Other recent studies showed that there is also increase in other biomarkers like the galactose-3, which is a marker of fibrosis, and soluble suppression tumorigenicity 2, which is a marker of extracellular matrix fibrosis and remodeling. So those mostly athletic individuals might have a higher chance of myocardial fibrosis. The third part is that there is a relation between the exercise capacity, the cardiorespiratory fitness, and the incident atrial fibrillation. The most active athletes are more liable for the development of atrial fibrillation through either a hemodynamic mechanisms, through derangements in the sympathetic parasympathetic tone, through change in the electrolyte and fluid balance. So
These points can increase the risk of cardiovascular death in those athletes. So our athletes are truly liable for sudden death. The first recorded incident of sudden cardiac death was in the year 490 before century, when Pheidippides is a Greek warrior or a day-long runner. He was sent to request help when Persia had landed in Marathon in Greece. He ran for 240 kilometers in 2 days. Then he ran back. And he ran back to the battlefield and then get back to Athens to announce the victory of Greece over Persia with his word, Nikomen, or joy to you, we have won. Then he collapsed. Despite being rare, the true incidence of sudden cardiac death and sudden cardiac arrest in the athletic individual is controversial. And this controversy is mainly due to the methodological methods that used in different studies. And this mainly revolves around the denominator or what is involved in the numerator, which is the number of the athletes who suffered sudden cardiac death, and the denominator, who are the athletes who are at high risk for sudden death. And also some studies have included those who had sudden cardiac death, and others had included those who had survived sudden cardiac arrest. About 3/4 of the etiology of non-traumatic sudden cardiac death is due to a cardiac cause, and being structural and electrical causes are the most common cause in the young athletes less than 35 years of age. Atherosclerotic coronary artery disease is by far the most common cause of sudden death in athletes over 35 years of age, and about 80% of this cohort is the reason in them for sudden death. Cardiomyopathies represent the most common inherited structural heart disease for sudden death. In the United States, hypertrophic cardiomyopathy would predominate, and in Italy, the arrhythmogenic cardiomyopathy is the leading cause of death. And this discrepancy is maybe because in the States, the screening programs were made to discover more cases of hypertrophic cardiomyopathy, and there is a genetic predisposition for arrhythmogenic cardiomyopathy in the Mediterranean populations. Coronary anomalies, as Dr. Galal mentioned, have certain impact also on the cause of sudden cardiac death. And the channelopathies, myocarditis represent about 9% of the cases of sudden cardiac death. Now, frequent reports and meta-analyses have showed that structurally normal heart is more common than structural heart disease in the cause of death. And this has caused a paradigm shift in the cause of sudden cardiac death, being a normal structural heart. Also, drugs like the stimulants, like amphetamines, cocaine, they induce myocardial infarction, myocardial necrosis, arrhythmias, premature cardiovascular disease. They can also have an impact on sudden cardiac death, and also stimulant or performance enhancing drugs can have a direct effect on the myocardium, and they might even let the athlete push himself beyond his limit, so increase the risk for exercise-induced arrhythmias and sudden death. The determinants of sudden death in athletes is mainly the age, sex, race, sport discipline, and the standard of play. A clear sex difference exists between males and females, with the male counterpart is being about 3 to 10-fold more subjected to sudden cardiac death, or more prone to sudden cardiac death than their female counterparts in competitive sport, and more 20-fold higher than their counterparts in recreational sport. Here, from this study that was done by Harmon and published in the Circulation in 2015. He studied 79 cases of sudden cardiac death
from the National Collegiate Athlete Association over 10 years. And this study included more than 4 million participants. The incidence of sudden death was 1 in 54,000, and male gender was 3-fold higher than the females, and also the black race here it was 3-fold higher than the white race. And on breaking these results down further, we can see that basketball players have the higher incidence of sudden cardiac death compared to other sports, and especially those who were in Division I basketball have a chance of sudden cardiac death of 1 in 9,000. Basketball players and American football players represent about 50% of the cases of sudden cardiac death in the National Collegiate Athletic Association. Before competing exercise, recommendations for the pre-assessment is done by multiple societies, and this has a controversy in the component of each recommendation. The American Heart Association has published a 14-point history and physical examination, and the pre-participation evaluation monograph 4 also is endorsed by the American Heart Association, and this is composed of the organization of the joint of 6 medical organizations of whose athlete assessment are involved in the assessment of the athletes with for exercise. There are 2 main screening methods. The first one is a low-cost program, which involves the history and physical examination. And this is mainly done in the States for American high school and university athletes. And this has a low sensitivity in detecting cases for sudden cardiac death, because most of the cases of sudden cardiac death occurs in asymptomatic athletes, and they have no symptoms before the occurrence of death. And also the physical examination might be normal in them. To increase this sensitivity, the European Society of Guidelines have added the ECG as a tool for increasing the sensitivity of the guidelines. It can detect channelopathies, can detect accessory pathways, and most of the cases, in over 90% of hypertrophic cardiomyopathy, might have an ECG changes, and up to 80% of the arrhythmogenic cardiomyopathy would have an ECG change. So the European Society of Cardiology and many organizations sports worldwide would recommend the screening for the individuals. The only 2 countries in the world that by law you have to go for screening before participation in competitive sports. The first one is Italy in Europe, and this was based on a 25 prospective study that was done in Veneto region in Italy. And it showed there is about 90% reduction in the annual incidence of sudden cardiac death in the athletes, and this was mainly related to the diagnosis of the cardiomyopathy. Some other societies would يعني بتضاد الحكايه دي زي اللي حصل في النرويجن cause of death registry. دي كانت about 8-year follow up of athletes، كان في حوالي 23 death over the 8 years، يعني average حوالي 3 per year. There was no death in any elite athlete at all. And they said that the sensitivity of the ECG to detect or to predict cardiac sudden death was about 50%. And this in contrast to what is available in Italy, where the arrhythmogenic cardiomyopathy predominates, and the states in where hypertrophic cardiomyopathy prevails. Moreover, the sensitivity of the ECG for detecting abnormalities is low, is about 40%, because of the gray zone we have said between the ECG of the athlete heart and the abnormal findings. So this eligibility and this qualification recommendations for competitive sports have recommended that there has to be a team-based approach for the
management of these athletes. There is, according to all the guidelines and protocols that were published for the cardiomyopathies in the general population, there is a lack of definite guidelines that can guide the clinician for those athletes who are asymptomatic. And when we look at the latest documents from the eligibility and disqualification statements, most of the statements are class 2 recommendations. So there is uncertainties between the clinical. Final slide is those individuals who had suffered or survived sudden cardiac arrest and had a ACD for prevention of sudden death. Are they going to practice exercise or not? Until recently, all the recommendations have stated that they do not should get involved in exercise more than golfing or bowling. It's a class 1 recommendation. But from this ICD sports registry, which was conducted on about 440 individuals with ICDs, with a median follow-up of 4 years, most of them had an electrical abnormalities. There was no death or inappropriate shocks during this group of individuals or athletes. They already had received shocks, and this was more than those at rest, but these shocks were not significantly different from competition versus other activities. And also they did not have any malfunction. And the lead malfunction here is about 88 or 89% in 10 years, and there was no premature device malfunction. So recently, there is a recommendation already that athletes with ICD can practice in exercise, but this should be in, after a team-based agreement between the individual, his family, with the doctor of the team, etc. Finally, to conclude that individuals who practice no or less exercise are a higher risk for developing cardiovascular disease. Those who exercise the most would have a higher risk of sudden cardiac death, especially if they have a cardiac condition. The incidence of sudden cardiac death is controversial, and the pre-participation evaluation programs have a different component, but it is recommended by many different societies. المنتخب الكندي كمان الدنمارك. لا يعني جايد لاينز ريكومندد خلاص مفيش مشكله. شكرا. The time يعني we start with MRI. What can it add to athlete? دكتور أحمد عاصم. cardiac MRI in athletes. طيب cardiac magnetic resonance طبعا often used في athletes to image cardiac anatomy function. كل ده في السكريننج في sudden cardiac death. احنا اهم حاجه ليه بنعمل cardiac MRI؟ عايزين نشوف اللاعب ده هيجي له sudden cardiac death ولا لا. طيب طبعا سبورتس بالذات الدايناميك الانديورنس بيحصل فيها فيسيولوجيكال ادابتيشن. يعني ايه فيسيولوجيكال ادابتيشن؟ يعني العيانين دولت نورمالي ال في بتاعهم ممكن يبقى اكبر شويه، الار في بتاعهم ممكن يبقى اكبر شويه، الليفت فنتريكولار وول ممكن يبقى اكبر شويه. احنا بقى العيانين دول بيتعمل لهم ايكو، نشوف ال في تخين شويه، نشوف
ال في كبير شويه، نشوف الار في كبير شويه، نبتدي ندخل في ديفرنشال دايجنوز. ده منظر نورمال اثليت هارت، بيبقى الفنتركلز الاثنين بالانسد كبار. يعني ايه بالانسد كبار؟ يعني الار في كبير والال في كبير، والمصل بتبقى برضه كونسنتريكلي كبير. ودي كلمه مهمه، كلمه بالانسد وكونسنتريك، يعني ما تبقاش اسيمتريكال وما يبقاش ال في اكبر من ار في وار في اكبر من ال في. طيب وعشان كده وعشان كده هم حطوا شويه كات اوف فاليوز لحاجه اسمها الدايستوليك وول تو فوليوم ريشيو. يعني انا بحسب الثيكنس في الدايستول بتاع ال في للفوليوم بتاع ال في، وحطوا كذا كات اوف عشان يقولوا ده يفرقوا ما بين اذا كان ده اثليتيك هارت ولا اذر كوزز اوف ال في هايبرتروفي، وهنمنشن في الكومنتري في السلايد الاخير. وفي طريقتين بنعمل بيها القصه دي، اما حاجه اسمها ثريشولدنج يا اما حاجه اسمها كونفنشنال. ببساطه يعني اما انا باخد الصور بتاعتي الاندايستوليك والاندسيستوليك واقعد احسب بنفسي، يعني دي بحسب الاندوكارديوم والابيكارديوم، بيحسب لي الماس ويحسب لي الفوليوم ويحسب لي الثيكنس، او حاجه اسمها ثريشولدنج يعني المكنه ذات نفسها بتاخد اللون الغامق وتكالكليت هي بنفسها. دي طريقتين ودي حاجه مهمه ليه؟ علشان بناء على الطريقه دي بتحط الكات اوف فاليوز. يعني لو انت بتستخدم الطريقه دي الكات اوف فاليو بتاعك غير لو بتستخدم الطريقه دي. طيب دي بيبر مشهوره قوي عن الرول اوف كاردياك ام ار اي في القصه. باختصار كده احنا عايزين نفكر في احنا بنشوف ايه؟ احنا بنبقى قلقانين من الهايبرتروفيك كارديوميوباثي لان احنا الفسيولوجيكال ادابتيشن بتاعنا في ال في هايبرتروفي. بنبقى قلقانين من الاريزموجينيك كارديوميوباثي لان احنا الفسيولوجيكال ادابتيشن بتاعنا بيبقى فيه ار في دايليتيشن. بنبقى قلقانين من الدايليتد كارديوميوباثي عشان الفسيولوجيكال ادابتيشن بتاعه في ال في دايليتيشن. بنبقى قلقانين من حاجتين بقى، المايوكاردايتس لان ده ممكن يجي لاي واحد صحيح سليم تماما، يعني ما عندوش اي ريسبكت، ممكن يصيب اي شخص. والكوروناري اوريجينز ودي نادره قوي يعني ان يبقى اثليت، لكن ممكن طبعا، ودي برضه الام ار اي بيشوفها ان وان ستادي. واخر حاجه الستريس برفيوجن، ده غالبا للريتاير اللي هو بندور على الاسكيم. يبقى احنا كده الام ار اي بيتمحور على الايه؟ الامراض دي، هايبرتروفيك، انا هايبرتروفيك ولا لا؟ انا اريزموجينيك ولا لا؟ انا دايليتد ولا لا؟ انا مايوكاردايتس ولا لا؟ واخر حاجه النون كومباكشن which is علشان ساعات الترابيكوليشنز بتبقى كتير في اي عيان عنده ال في كبير، يعني انت بتبص عليه تلاقي نورمال فانكشن بس ترابيكوليشن كتير، هل دي نون كومباكشن ولا لا؟ الام ار اي هيقدر يديك كلو اكتر، حاجه اسمها هاو ترابيكوليتد ار ذا ترابيكوليشن، حاجه اسمها فراكتال اناليسيس. يعني فكره النون كومباكشن اللي انا اقيس النون كومباكتد تو كومباكتد اكتر من اثنين دي فيري كرود ومش فعلا بتمبلمنت البروجنوز بتاع العيان. يعني ممكن تلاقي هايبر ترابيكوليشن ونون كومباكتد تو كومباكتد عالي بس ده مش نون كومباكشن ولا هيحصل له اي حاجه خالص ولا يستدعي انك توقف له تمارين. في ساعتها اعمل ام ار اي عشان تحسب حاجه اسمها فراكتال اناليسيس او الماس اوف ذا نون ترابيكوليتد بارت، ده اللي بيفرق اكتر في البروجنوز. يبقى ده كده الكاردياك ام ار اي بيلف في الايه؟ كما سمحنا. طيب الشكل بيبقى عامل ازاي؟ انا حاولت احط السلايدز كلها صور عشان ما يبقاش كلام. ده اثليت هارت، ال في وار في كبار، وول تخين بس سيمتريك. ده هايبرتروفيك اسيمتريكال هايبرتروفي او ار في هايبرتروفي، يعني ما ينفعش يبقى اثليت هارت اسيمتريكال ولا يبقى فيه ار في هايبرتروفي. ايه ار في دي؟ الار في اكبر شويه من ال في، مش بالانسد، وطبعا بيبقى عنده الايه؟ الاكورديون ساين او المايكرو انيوريزمز اكوردنج للكرايتيريا بتاعت اي ار في دي. الدايليتد بيبقى غالبا ال في اكبر من ار في وبيبقى ثين وول وبيبقى سيفيرلي امبيرد وساعات بيبقى عنده ايه؟ سكارنج كمان. وده بيبقى الاند ستيج بتاع المايوكاردايتس. يبقى احنا دي كده الاشكال بتاع الديفرنشال دايجنوز. انا الام ار اي هيفرق لي ما بين كل واحد والتاني علشان انا عندي فيسيولوجيكال ادابتيشن بيميميك الديزيز دول. الليد جادريان بيفرق جدا بقى، الليد جادريان بيفرق. في الاي ار في سي انا ممكن الاقي سكارنج في الار في. في الهايبرتروفيك بلاقي سكارنج في الهايبرتروفيك الهايبرتروفايد ارياز اللي هي بنسميها ماسل بيسيريه. في الدايليتد كارديوميوباثي او المايوكاردايتس بنلاقيها ميد وول سكارنج زي دي جوه الايه؟ المصل. طبعا اي سكارنج از نيفر فيسيولوجي. دي الكونسنسس بيبر اللي اتعملت بعد الكوفيد، سكريننج للايه؟ كاردياك انفولفمنت للكومبيتيتيف اثليتس بعد الكوفيد. ودي طبعا عامله مشكله كبيره جدا ان كل الناس جالها كوفيد. نعمل لكل الناس كاردياك ام ار اي ولا لا؟ بالذات الكومبيتيتيف اثليتس. العيان العادي اللي ما بيمشيش من حاجه مش هتعمل له، لانك حتى لو هو عنده شويه اليمنت في مايوكاردايتس فهو ما بيعملش كومبيتيتيف سبورت. لكن هو المشكله في الكومبيتيتيف سبورت انها لازم تقف
طالما في اي دامج للمايوكارديوم. فهم حطوا سكريننج، نعمل اي سي جي الاول، بنعمل ايكو بعد كده. لو الاي سي جي كويس والايكو كله نورمال خلاص نو نيد فور كاردياك مراجعه. لكن لو عندك حاجه فيها مشكله لازم تعمل كاردياك مراجعه. حاجه مشكله زي ايه؟ يعني اي سي جي ابنورماليتي او ال بي ديسفانكشن في الام ار اي. هيجيب لنا ايه؟ هيجيب لنا الداتا اللي انا لسه كنت بقولها من شويه، يفرق ما بين واحد والتاني. بس في الكوفيد الموضوع ايه؟ معقد. طب انا هوري كيسز، احنا خلاص كده اتكلمنا الكاردياك ام ار اي روله ايه في الديفرنشيشن. هوري كيسز يعني فعلا عيانين استفادوا من الكاردياك ام ار اي. ده 28 سنه بروفيشنال بلاير، ده اللي انا اي منشند قبل كده. بوست كوفيد جاله شويه شوك في الباك، عمل ايكو لقى ديسفانكشن، وبعدين ناخد بالنا اللاترال مش بيتحرك كويس. عمل الليد جادرين انهانسمنت، لقينا في لاترال وول ستارنج باين سب ايبيكارد، باين في ده 3 تشامبر وده 4 تشامبر، وباين هنا في الانفيريور وول وباين في اللاترال وول الابيض اللي من بره ده. طيب ده سكارنج، ده مش اديمه. هو اللاعب دوت عمل الاول كاردياك ام ار اي في بلده او ساعه ما كان في المعسكر، وكان ساعتها ايديمكس، يعني كان اكتف مايوكاردايتس. قال لك طب نريحه 3 اشهر ونقطع توصيات الفيفا ونعمل له ام ار اي تاني. الام ار اي تاني للاسف طلع بقى ستار، خلاص قلب ستار. نعمل ايه؟ لغايه دلوقتي عليه علامه استفهام كبيره. غالبا هيعمل كاردياك ام ار اي تاني بعد 3 اشهر. وهل بقى يركب اي سي دي زي اريكسون؟ ده هيبقى برايمري وما جالوش سبب كاردياك. بس انت برضه هتنزل لعيب بالمنظر ده يجري 90 دقيقه ولا لا؟ انورمس ديسيجن لسه ما اتحلش لغايه دلوقتي. اكيد برضه هيعدي على الدكتور حازم يقول رايه فيها. بالظبط. هو انفضل. دكتور حازم بيقول ده. طيب ده لاعب تاني برضه في المنتخب نفس القصه، عنده لقينا في السبتم كده في حركه مش طبيعيه في الايكو، عمل كاردياك ام ار اي، لقينا الكوتش سكار دي كده في الانتيريور وول. شايفين البوتش سكار اللي منوره في الانتيريور وول دي كلها، وفي الايه؟ وفي الابيكال لاترال وول. ده علشان كانت ايبيكال سيبتال عمل مالتي سلايس برضه عشان نرول اللي يكون ترومبس في ال دي، ما فيهاش حاجه فيه، وطلعت القصه مايوكاردايتس. هو برضه بوست كوفيد وبرضه قاعد مستني الديسيجن بتاعه. بس ده الفانكشن بتاعته اتحسنت شويه، يعني في الفولو اب ايكو نقطه كانت 50%. هو الى حد ما خرج كده من الايه؟ من الريسك قوي بتاع اللاعب الاولاني. الاولاني ده قالوا 3 اشهر كمان، الثاني قالوا برضه 3 اشهر كمان، كله خايف ينزله معاه. لان هم لعيبه كبار، كله خايف يلعب لوكال انترناشونال الاثنين. ما فيش حد ولا بلده عايزه ولا مصر عايزه ولا النادي بتاعه. طيب ده ولد جالي سباح في نادي الجزيره، وهو بيعوم المدرب شده من الميه، هو بيعوم كده غطس، جري المدرب نط وشده من الميه. يعملوا له ايكو لو ال دي والار دي كبار، بس ده عادي في السويمرز كبير. بس عمل ام ار اي لقينا بقى الايه؟ المايكرو انيوريزم الصغيره في الار دي وكونتيننج كراتيرا في يرجع. بطل سباحه، ما فيش مجال للمايكرو. ده كان بيموت، مدرب شاله من الجزيره. ده لعيب كوره قديم، لعيب كوره مشهور قوي في السبعينات الثمانينات. بيعمل ايكو كده لو الار في بتاعه كبير. قالوا نعمل ام ار اي، لقينا الار في منفوخ اهو، بس بيكونتراكت كويس وما فيهوش ريجن موشن نفس. ده في سيريز الارتيز. نشوف يعني اللاعبين الاثليتس ممكن يلاقي الار في بتاعهم كبير بس يبقى بالانس، يبقى الار في والال في يكونوا كده، يبقى نورمال فانكشن وما فيهوش مايكرو انيوريزمز زي دي مايكرو انيوريزم دي ما تتسابش، وباينه في الار في او فلو تراك كمان المايكرو انيوريزم. هو مش اي ار في دايلاتيشن نقلق بيه. ده بروفيشنال بادي بيلدر برضه، راجل بتاع جيم مشهور قوي، برضه لقينا دايليت ال في ار في. عمل ام ار اي، الار في كبير اهو، بس بيكونتراكت كويس وما فيهوش ايه؟ مايكرو انيوريزمز. عادي بنشوف ده في الاكتيفيتيز. تقلق منه في الايكو لان هم في البارامترز بتاعت الايكو بيعدوا الكرايتيريا بتاعت الار في دي. الار في او الفلو تراك بتاعهم بيبقى كبير، انت كده بالنسبه لك ده هتحط ماينر كرايتيريا ار في دي. وبعدين اغلبهم بيبقى عندهم تي ويف ابنورماليتيز في الاي سي جي، الهيفي اتليس دول. انت نوقف ما نوقفش. لقينا في الام ار اي ما فيش سكار، والار في كبير بس بيكونتراكت كويس ما فيش مايكرو انيوريزم. يكمل لعب عادي. دي واحده مش بروفيشنال اثليتس، بس هي بتجري على التريدميل اغمى عليها، وهي بتشتكي ان عمرها ما عندها بالبيتيشنز، وكان قالوا لها مايتر فالف كولابس، العبي رياضه واشربي ميه كتير وزي ما بنعمل كلها. بس دي اغمى عليها مره، عملت كارديو ام ار اي، لقينا بقى الحاجه الانتيتي الجديده اللي اسمها مايترال انيول ديسجنكشن. هي عندها مايتر فالف كولابس بس عندها ديسجنكشن ما بين المايترال انيولس والال.
ده اللي بنسميه malignant mitral annular junction او malignant mitral collapse. ده اريزموجينيك بالذات لو لقينا في اللاترال وول سبارنج. هي ما كانش عندها في اللاترال وول سبارنج بس ستيل ده اريزموجينيك جدا، يفضل ما تعملش كومبيتيتيف. دي كيسز انا بس حبيت اوري الام ار اي بيوري ايه. الام ار اي طبعا هاز بيفيتال رول في الكاردياك ستراكشر تشينجز في اي كومبيتيتيف تيست. اي ايكو اب نورمال في كومبيتيتيف اسيس بيعمل كاردياك ام ار اي، ده بيدينا ديتكشن للريسك اوف سادن كاردياك ديث، ان هو بيدي بريسايز ال في ار بي فانكشن مورفولوجي اند تيشو كاركترايزيشن. ثانك يو سو ماتش. فايبروزز منه نوعين في الباثولوجي، في منه رياكتيف فايبروزز وفي ريبليسمنت فايبروزز. عشان اقول على اي عيان سكار، كلمه سكار يعني خلاص يعني اتس ديد ماسل. سكار دي مستخدمها في الاسكيميا، عيان حصل ريبليسمنت فايبروزز. الرياكتيف فايبروزز اللي بنشوفه في المايوكاردايتس عاده بنعمل فعلا بعدها 3 اشهر او 6 اشهر نشوف هو حصل رجع تاني. فهو ده مش ما نسميهاش كلمه سكار. كلمه سكار تقيله شويه ان هي نقول ان ده العيان ده عنده سكار. معظم العيانين دول او خصوصا الاثليتس انا شفت منهم كتير بيرجعوا، يعني كلهم يونج ايج طبعا. واحسن سيناريو للمايوكاردايتس اللي بيبريزنت از اكيوت كوروناري سيندروم. ليه؟ عندها خش على المستشفى، يعني يمكن الدكتور حازم برضه كان عنده عيان كده، يعني حضراتكم بيخش بيعمل قسطره 22 سنه 20 سنه في اليفيشن كاب. ما حدش يعني وتناقشنا في القصه دي، هو السيناريو الافضل لحسن يكون فعلا عنده كارديال انفاركشن. فدول بيعملوا فعلا سي ام ار تم بيهم. المشكله بقى في الانسيديوس اونست. عيان جاله كوفيد، عيان جاله دور برد، وبعدين بعدها ابتدى يشتكي وهو بيلعب، ابتدى وهو في الماتش يدوق. بنخاف منهم، دول اللي بيحصل فيهم اكتر السادن كاردياك ديث. الناس الثانيه بنلحقهم، بيبقى البرزنتيشن اوضح، بيبقى التريتمنت المانجمنت بتاعهم اوضح. بالنسبه احمد كومنت على السي ام ار، السي ام ار برضه لما اعمل حاله سهل ان انا ابص على الاوريجن بتاع الكورونا. انا بعمل كل حالاتي بعمل لها كورونا ام ار، سواء الهارت ريت عالي سواء يعني فور ريسيرش بيربس. بس طبعا لو الهارت ريت 60 او 65 الكورونا بتبان كويسه. بس انا قصدي لو هنبص بس تو اكسكلود الانوماليز، سي ام ار از فيري سمبل. نو راديشن، نو كونتراست، nothing. احنا كل صور كتير بتطلع بدون اي كونتراست. فلو مش شايف في الايكو في سي ام ار في صوره واحده تقدر تشوف في دقيقه واحده تقدر تشوف الاوريجن. محاضره جميله واشكرك يا احمد. بس انا لك الدكتور عبد الله، هو فعلا هو مش اي ليد جادولين انهانسمنت ديسكار، مش اي ليد جادولين. نفرق ازاي؟ نفرق هل الحته دي كورسبوندنج عندها اديمه في الكي 2 ويدري ولا ايه جادولين ولا لا. لو هي لسه اديمتس في الكي 2 منوره في الليد جادولين ممكن تبقى لسه اديمه، بنسميها اريا اتريس، هتقلب سكار ولا هتتعافى 3 اشهر نشوف بعد كده. لكن لو ما بقتش اديمتس اني مور وليد جادولين بس، دي موست اوف ذا احمد محاضره رائعه للام ار اي. بس انا عايز اوريكم بس البوزيشن في الام ار اي دلوقتي. يعني احنا ما كانش حد فينا بيطلب ام ار اي هارت كده بسهوله، يعني فبقينا كلنا نطلب ام ار اي بمنتهى السهوله. اي ديبيت controversial about the function the decision for this myocardium بقى الام ار اي يقدر يحل مشكله كبيره. الجزء الثاني ان احنا ما عندناش كتير بيشتغلوا ام ار اي هارت او بيشتغلوا بروبابلي ام ار اي، لان الديسيجن اللي بيجي لك او الريبورت اللي بيجي لك من الام ار اي هناخد فيه قرار عنيف. فاحنا بنكرج ان احنا اتليست كل بيج هوسبيتال بيج راديولوجي سنتر يبقى فيه ام ار اي. في دلوقتي مشكله ثانيه ان مين اللي بيعمل ام ار اي؟ هو از دو ذا سيم ار، هو دو ذا كاردياك ام ار اي. لكن لما بدات السي تي انجو، مين اللي هيعمل السي تي انجو؟ الكارديولوجيست ولا الراديولوجيست؟ نفس القصه دلوقتي. حتى عندنا في التمرين الصحي احنا عملنا ام ار اي في المقطم عشان واحد ام ار اي هارت يقول لك احنا كمان هتعملوا ام ار اي، يعني لا سايبين الكورونري ولا سايبين الايكو ولا سايبين الام ار اي. لكن بامانه يعني احنا عندنا في وادي النيل مثلا بعض الراديولوجيست بيعملوا ام ار اي. لما عملوا الراديولوجيست ام ار اي حصل لنا برضه مشاكل. لما بيعمل الام ار اي راديولوجيست وباك جراوند كبيره كارديولوجي
الفسيولوجي والكارديولوجي اناتومي تدينا انديكيشن اكتر. الكارديولوجيست تعلموا MRI تعلموه كويس بصراحه، يعني افادونا يعني بشكل كبير جدا. الجزء الاخير هو بتاع السكار ده. السكار ده كلمه عنيفه جدا للاثليت، وزي ما الدكتوره داليا قالت الصبح ان كتير من الاثليتس مع الفيجرس اكسرسايز يعني بيحصل لهم كونتينيوس انجري في الميوكارديوم ويريكفر، كونتينيوس انجري في الميوكارديوم بعد سترينث سبورت، ويحصل الانجري ده يريكفر فبيسيب سم سورت اوف يعني ما اعرفش بقى يعني اوكي. يا احمد هو بس one of the slide عرضت الاوتوماتيك تراكنج بتاع ال بي ماس. فانت في السلايد دي كنت يعني كنت انكلودد معاها البابيلاري ماسل. فهل احنا في الاسسمنت في الكاردياك MRI في ال بي ماس ناخد البابيلاري ماسل؟ ولو ده هيبقى في عندنا 3 شولدز المفروض انها مختلفه عن ال 3 شولدز بتاعت الايكو، لان في الايكو احنا ما بناخدش البابيلاري ماسل في الاسسمنت. بالذات لو انت هتعمل مثلا نون كومباكشن، بس في البيشنتس العاديين اللي انت هتدخل ال بي ماس يبقى انت هتاخد برضه البابيلاري ماسل دي جزء من الكومباكتد اريا، فانت بتاخدها معاك. بنتكلم عن الناس، بنتكلم عن الناس بنتكلم عن الناس. بس بتاع اليوم لا ممكن تكون كده لو هتقيس كل الناس بتاع اليوم هو الناس اللي بتاخد ستار سبيشال حاجه سبيشال النقطه الغامقه ده بالمصري اوتوميتد هو المثل كل نقطه غامقه فعلا هو يعني حتى سواء دخلنا بابيلاري ما دخلناش بابيلاري في ارقام دي ارقام دي حسب انت مثلا الاثنين نفس دكتور احمد، دكتور عبد الله، ليه سؤال بسيط. احنا في الريسك ستراتيفيكيشن خلاص عرفنا ان هو ليه دور كبير. تفتكر في المستقبل هيبقى ليه دور كاردياك MRI في السكريننج؟ عبد الله واحمد. ان هو لعيب الاثليتس خصوصا لعيبه الكوره، خلينا نتكلم على لعيبه الكوره دلوقتي بالملايين، يعني هو قيمه غاليه جدا بالنسبه لقيمه الفحص اللي انا هعمله. الفحص كان ليه تيلر، مش لازم اعمل له ديليد انهانسمنت، ممكن اعمل فحوصات بالMRI بسيطه جدا maybe 5 to 10 minutes، ممكن اعمله اقل من الايكو. يعني لو الايكو هياخد ربع ساعه ثلث ساعه، انا ممكن اعمل فحص الMRI من 5 ل 10 دقائق حسب المريض والهارت ريت بتاعه، واعمل له سكريننج وكل حاجه. شوف الكورونري الارجن بتاعه، هشوف الليفت فنتريكولار ماس، هشوف لو هو عنده اي دايمنشنز من اللي انا عندي. فعلا ال 5 to 10 minutes. الكوست از نوت ا بروبلم للعيبه معدي الملايين، فهو الكوست 2000 جنيه مثلا ولا 3000 مش رقم بالنسبه لي، فهو ده. الحاجه الثانيه مصطلحات الMRI بالنسبه للكارديولوجيست على فكره هي بسيطه جدا. تي 1 و 2 انا قعدت اعمل سيرفي ليه الناس خايفه من الكارديولوجيست.
هي طلعت في الاخر الناس بتقول لي مش فاهمين يعني ايه تي 1 وتي 2 وده ليه الحكايه دي ممكن تتشرح في ساعتين زمن. الباقي كله زي الايكو بالظبط. هو ايكو، هو البعد عن الكاردياك ام ار اي هو ده الاسباب اللي هم حطوها. بالنسبه للراديولوجي الدكتور حازم كان بيقولوا لا هو they don't know the language، يعني لو قعدوا معانا مثلا في سبورتس كارديولوجي مش هيعرفوا احنا بنتكلم فيها اكتر كمصطلحات كارديولوجي. فهم لا طبعا بيشتغلوا بس يدرسوا كارديولوجي، يعني يبقوا اتاتش للكارديولوجي ديبارتمنت وقتها ان هو يقدر يشتغل فعلا كارديولوجي. Two short questions يا احمد. احمد excellent presentation طبعا. Two short questions على طول. هل السكار دي محتاجه assessment للفيابيليتي زي اللي احنا بنعمله في الكورونري؟ والسؤال الثاني الماتريال فالف برولابس لما انت بتشخص بالسي ام ار هل تقدر تقول ده هيلعب ولا ده مش هيلعب تاني؟ Thank you. طيب لو مش تريتوريال يعني مثلا واخد باتشي في اللاترال وول ده هيكون ايه؟ او واخد انتيريور ولاترال او واخد سيبتال وانفيريور، يعني مش تريتوري بتاع كورونري وكمان ميد وول او سب بيكارديال، ده مش محتاج تعمل كورونري، ده 100% ما فرقش. انما اللاعب الثاني كان واخد شويه انتيريور وول ايبيكال سيبتال، فده ممكن يكون مع ال دي. هو طبعا برده كان باتشي وسب بيكارديال يعني غالبا مش اسكيميك، بس عشان تريتوريال قلنا نطمن بالسي دي. هو برضو دكتور عبد الله بيشتغل كورونري ام ار اي، بس هو مش كان الجايد لاينز مش هتعترف بيه، يعني انت لو عملت له كورونري بالام ار اي هيقول لك لا برضو انا عايز سي تي، مش هيعترف، مش هيبقى ليه الشوت. ده بالنسبه للسؤال بتاع الفايروس. فالسكار باترن والتريتوري يفرق. بالنسبه للماتر فالف كولابس هو في تو بيبرز في الماتر فالف كولابس، الاثنين بيقولوا ريسك ستراتيفيكيشن، اهمها زي الهايبرتروفيك جاله سادن كاردياك ديس او جاله سينكوبي قبل كده او مالجنت اريزمياز، فاميلي هيستوري، والحاجه الثالثه ليد جادونين انهانسمنت في اللاترال وول مكان التراكشن بتاع الفاتيك. لو الثلاثه دول مش موجودين وبس مايتر فالف كولابس لا يلعب عادي، لكن لو واحد من الثلاثه دول موجودين جاله فنتريكا اريزمس او سينكوبي ترو سينكوبي او ليد جادونين انهانسمنت ما يلعبش. سؤالي لحضرتك دكتور احمد، دلوقتي حضرتك شفت ليه جادولين انهانسمنت في العين، هل هتوصف له كولشيسين تبدا يحط الكولشين؟ لا في البريكا بوست كوفيد هتلاقي ليه جادولين انهانسمنت في السب هل هتحط له كولشيسين؟ انا مثلا لما بلاقي هاي سيجنال انتنسيتي بوست كوفيد في لعيب بروح حاطط اوتوماتيك لغايه ما يعمل الكارديو المرايب بحط كولشيسين. هو السؤال الاصعب يا دكتور احمد، هتحط ستيرويدز ولا لا؟ كولشيسين حط كولشيسين. الستيرويد هيزود الريكارنس. لا الستيرويدز عليها علامه استفهام. هو حط كولشيسين، حط نون ستيرويد، حط مفيش مشاكل في اي عيان اكيوت مايوبيريكاردايتس، لكن تدي ستيرويدز ولا لا دي عليها ديبيت كبير. بس اللي اقدر اقول لك ان البراكتس اللي كنت بشوفه بره ان لو العيان هيمودايناميكلي انستيبل with evidence of extensive myocarditis ادي ستيرويدز، غير كده ما تديش. لازم يبقى العيان، يعني انا عندي عيان في احدى السنه ده مشكله، العيان شاب عنده 20 سنه ما عندوش حاجه خالص، مره واحده نهج وبعدين بنعمل ايكو 20%، بنعمل ام ار اي اكستنسيف مايكاردايتس، يعني لو وريت الصوره كله باتش انهانس في كل حته، الولد على ليف فيت خلاص ندي سترويد. بيموت منك
ما انت ما فيش بايوبسي، لو في بايوبسي لو في بايوبسي يدخل خد لو ده لو جاينت اكيد هو اكيد معاه ده في المايوكاردايتس لا انا بتكلم بقى على البروفيلاكت. هو الكولشيسين الكولشيسين البريكاردايتس مش المايوكاردايتس. انا كمان عايز بروفيلاكسس عشان اللعيبه علشان لا مفيش بروفيلاكسس. لا انا بتدي عين بوست كوفيد بس احنا خوفا يدخل مايوكاردايتس. لما بتلاقي هاي سيجنال انتنسيتي مثلا احمد احنا عندنا مشكله في المايوكاردايتس في مصر وفي العالم. هو يعني مهمل، موضوع مهمل. الدكتور محمد عبد الغني عمل يوم للمايوكاردايتس الشهر اللي فات لان هو موضوع مهم، بس للاسف معظم عيانين المايوكاردايتس احنا بنشوفهم at a late stage dilated cardiomyopathy. الكلينيكال سسبشن از نوت هاي، محدش بيفكر فيه. يمكن في الفتره بتاعت الكوفيد ابتدى الكلينيشن مش لازم يجي كارديولوجيست، هو مش لازم يجي بتاع الشيست بتاع البطن عشان يفكر ده مايوكاردايتس ويبعته ويعمل ده سبع مستحيلات. الكارديولوجيست نفسهم they miss المايوكاردايتس. اكيد انا عايز كلنا miss المايوكاردايتس لان ما بنفكرش، بس هو اي يعني subtle symptoms ممكن تبقى فعلا مايوكاردايتس خصوصا في اليونج ايج. كلنا بنشوف الحالات دي بس للاسف بنشوفها متاخر. تريتمنت مانجمنت في ديبيت من هنا لان احنا اساسا don't have enough knowledge. كل اللي مكتوب في الكتب ستيرويدز. ناس كتير من اللي انا بشخصهم اكيد مايوكاردايتس بكلم الفيزيشن بصراحه دي بريسكرايب ستيرويدز. منهم كتير بيتحسن الستيرويدز. في بقى الحاجات بقى من الحاجات اللي هي الاميونولوجيكال بره بيدوا مونوكلونال انتي بوديز دلوقتي. يعني دلوقتي فعلا مايوكاردايتس مونوكلونال انتي بوديز احسن من I'd like to introduce my Professor Dr. Ahmed Talat, speak about nutrition and nutritional supplements among athletes, impact on cardiac outcome. صباح الخير جميعا. بشكر الدكتور محمد عبد الغني طبعا عشان الدعوه للمحاضره. يعني هو الجزء ده طبعا اكيد احنا بنتسال كتير في الكلينيكال براكتس. الاثليتس لما بيجوا كده ايه الحاجات اللي ممكن اخدها وايه الحاجات اللي ما اقدرش اخدها. واللي ساعدني جدا البوزيشن بيبر دي اتنشرت في اليوروبيان جورنال اوف بريفنتيف كارديولوجي لسه منشوره في 22. بتتكلم على الكارديوفاسكولار افكت اوف دوبينج سبستانسز commonly prescribed medications والergogenic aids in relation to sports. الأول لو ابتدينا يعني إيه doping؟ Doping هو defined as a substance or method which enhances performance and is potentially dangerous to athletic health. Unfortunately الفترة اللي فاتت دي الدوبينج progressively increased وده أدى لظهور الورلد أنتي دوبينج ايجنسي في 1999. دي international independent agency leading worldwide movement for doping free sport. الكارديوفاسكولار effect of doping substance بيعتمد على التايب، الاماونت، الديوريشن اوف يوز والindividual response بتاع كل substance والتاني. احنا عندنا different doping substances. اول حاجه وبنشوفها كتير الانابوليك اندروجينيك ايجنتس. معظمهم بيستخدموها عشان بتعمل muscle protein formation through inhibition of glucocorticoid action and protein catabolism وبتستيميليت الجروث هرمون والانسولين لايك جروث فاكتور 1 اكسس. بس على الناحيه الثانيه هي ليها different adverse effects على الكارديوفاسكولار سيستم. بتعمل هايبرتنشن، بتزود ال LDL، markedly بتقلل ال HDL، impaired coagulation with thrombotic complication، بتعمل pathological left ventricular hypertrophy similar للhypertrophic cardiomyopathy instead للphysiological cardiac remodeling اللي بنشوفه typically مع الاثليتس وبيبقى prevailing مع الفايبروزس والسيستوليك والداستوليك dysfunction. برضو الانابوليك androgenic agents common معاها early onset coronary artery disease, myocardial infarction, heart failure, arrhythmia and sudden cardiac death. كان في فتره برضو بيبقى في استخدام للهيومن جروث هرمون
في السوبرافيسيولوجيكال دوزز الجروث هرمون بيبقى ليها انابوليك افكتس. regarding الكارديوفاسكولار ادفانس افكتس ما فيش solid data. however زي ما بنشوف في العينين الاكروميجاليك الاكسس جروث هرمون ممكن يعمل هايبرتنشن، كارديوميوباثي، هارت فيلير، وبيزود الكولاجين ديبوزيشن والفايبروزس، وده ممكن طبعا يبقى سبستريت للمالجنت اريزمز والهارت فيلير. في نوفل سبستانس زي السلكتيف اندروجينيك ريسبتور موديوليتور زي السيموسين بيتا 4. ده نوفل سبستانس لسه اكسبيرمنتال في الهيومنز. ده ديزايند عشان يايزوليت الاندروجينيك والانابوليك افكت للاندروجينيك ستيرويدز. هم بيقولوا ان ليه possible benefits، ان هو ممكن بينهبت المايكارديال سيل ديث، بيستيميليت الفيسل جروث، بيأكتيفيت الاندوجينوس كاردياك بروجينيتورز. لكن في عندنا potential adverse effect زي الكارسينوجينيستي والكارديوفاسكولار problems. برضو ده issue لسه under experimental research. الناركوتكس برضو ساعات بتستخدم في الاسيليتس بالذات في البوست تروماتيك بين سيندروم. هي طبعا adverse effects معروفه، الديبندنسي، بيبقى في dangerous false sensation of well-being، وده نتيجه تقليل البين بيرسبشن. ممكن يبقى associated مع الكيوتي برولونجيشن، التورسادوبان في العيانين اللي بياخدوا ميثادون بالذات. بنشوف ساعات البروجادا لايك سيندروم، التاكاتسوبو سيندروم، وكرونري ارتي ديزيز بيبقى كومن معاهم. على الناحيه الثانيه الستيمولانتس مينلي الامفيتامينز والميثايل فينيديت. وريسنتلي كده في الكابتاجون، ده حاجه من الحاجات اللي هي became widely popular. ده powerful physiological وسايكوستيمولانت فاكتور، وطبعا ليه addictive properties، وهو ليه different cardiovascular وcerebrovascular adverse effects زي الهارت فيلير، myocardial infarction، cardiac chambers وvalvular fibrosis، pulmonary hypertension and cerebrovascular stroke. في ميتابوليك موديوليتورز زي الميليدونيوم. الميليدونيوم هو في الاساس لايسنس از ان انتي انجينال تريتمنت في some Eastern European countries. هو بيشتغل ان هو بيقلل الكارنيتين availability، وده بيقلل mitochondrial energy production، وليه some adverse effects, allergic reactions, dyspepsia, tachycardia and alterations in the blood pressure. بيستخدموا برضو بعض البيتا 2 اجونست زي السلبيتامول والكلينبيترول. دي mainly طبعا احنا عارفين ان هي برونكو دايليتورز بيستخدموها مرضى الازمه. however emerged as a misused drug في الاسيليتيك سيركتس بسبب ان هي بتعمل لايبولسز ويت لوس عن طريق الافكت على البيتا 3 ريسبتورز في الاديبوسايتس، وفي ويك ايفيدنس ان هي ممكن تزود الانيروبيك كاباسيتي بالذات مع الهاي دوز الاورال سلبيتامول. طبعا الادفيرس افكتس تاكيكارديا، فنتريكولار اكتوبي، تريمورز وهايبوكاليميا. الجلوكوكورتيكويدز بتستخدم في الاسيليتس ان هي بتزود الافيلابيلتي اوف ميتابوليك سبستريتس، بتimprove اليوز اوف انرجي سورسز during exercise، لكن ليها طبعا major cardiovascular adverse effects، hypertension نتيجة fluid retention، increasing systemic vascular resistance mainly due to nitric oxide availability and dyslipidemia. برضه ساعات الاسيليتس بيستخدموا different methods to increase the skeletal muscle oxygen delivery. زمان كان في البلاد دوبينج. البلاد دوبينج ده عبارة عن الاوتولوجous blood transfusion. طبعا الدم ده بيبقى collected earlier، وده هدف ان هو بيزود الريد بلاد سيل ماس، وقعد يستخدم فترات طويله قوي. برضه كان في استخدام للريكومبينانت هيومن اريثروبيوتين، وكان الراشونال ان الاريثروبيوتين بيزود الار بي سي ماس والهيموجلوبين زي البلاد دوبينج، وبيزود الماكسيمال اوكسجين كونسامشن. كان في ديفرنت اريثروبيوتين فورميليشنز وريسبتور اجونست ومايكرو دوزنج تكنيكس، لكن طبعا في different adverse effects زي الثرومبيفوليك events بالذات لو الاسيليت ده dehydrated واكسبوزد لستينيوس exercise نتيجه زياده البلاد viscosity، الالترد endothelial والplatelet function. برضو كان بيحصل hypertension
وريسك اوف هارت فيلير نتيجه السيركولاتري اوفرلود بسبب الانكريز اريثرويد ماس. كان في بعض الايجنتس اللي بتزود الهيموجلوبين ديليفري للماسلز وللتيشوز زي الكوبالت كلورايد. الكوبالت كلورايد بيستيميليت الاريثروبويسيس والانجيوجينيسيس عن طريق الاكتيفيشن اوف هايبوكسيا انديوسبل فاكتور 1 سيجنالينج، وكان مصاحب ليه ريسك اوف دايليتد كارديوميوباثي. وكان الايفابروكسيرال بيزود بيعمل شيفت الهيموجلوبين اوكسجين ديسوشيشن كيرف تو ذا رايت، وده بيزود الاكسجين للسكيليتال ماسل. بس الكلام ده لما كان بيبقى فيه انسبايرد اوكسجين سبلمنتد، لكن في during normal breathing على السي اير ليفل ده كان بيبقى associated مع significant hypoxemia. بعض البلمونري فازودايليتور زي الفوسفودايستريس 5 انهبيتور سلدانافيل والاندوسيلين انتاجونست كانت بتستخدم among endurance athletes، وكان الراشونال في بيوز ان هي بتقلل البلمونري فاسكولار ريزيستنس والكاردياك وورك بالذات على الرايت سايد، وده بيمبروف الاكسرسايز بيرفورمانس. وما كانش في complications reported في الهيلث athletes، وبالتالي it's not currently banned by World Anti-Doping Agency. في بعض الكومنلي prescribed medications بتستخدم في الاثليتيك circuits زي البيتا بلوكرز. كان الراشونال ان هي في بالذات السكيل بيس سبورتس زي الشوتنج ان هي بتقلل الهارت ريت والتريمورز. وعلى الناحيه الثانيه كان في ريلاكتنس الاثليتس اللي عندهم كارديوفاسكولار ديزيز ما كانوش بيستخدموها when indicated نتيجه ان هي بتقلل الهارت ريت والبرفورمانس during exercise. over the counter medications زي الانتي انفلاماتوري نون ستيرويدالز في الاليت اثليتس بسبب pain وانفلاميشن كنترول. وكان الدروباكس ان هي بتديلي تيشو ريجنريشن، جي اي كومبليكيشنز ليها سي ان اس ديس اوردرز، رينال ديسفانكشن، والكارديوفاسكولار ريسك زي الهايبرتنشن والانكريزنج الاثيروسكليروز. في عندنا ليجال ارجوجينيك سبلمنتس موجوده استخدامها كتير قوي among athletes 40 to 100%. ليها بعض البوتنشال ريسك، وده كان بيحصل بسبب السيمultaneous intake of various products without regards للoptimal dosing schemes والtotal dosages والsynergistic والantagonistics interaction between them. الكافيين ده الموست often consumed beverage worldwide. بيشتغل ان هو ادينوسين انتاجونست بيبرومبت الكاتيكولامين سكريشن، وده بيبقى effective for improving aerobic capacity in endurance athletes. لكن طبعا المور the better philosophy is not true، وان هو مع الهاي دوزز بنلاقي السايد افكتس which outweigh البرفورمانس benefits. الاوبتيمال performance benefit مع الدوز 3 to 6 ملغ per kg about 2 4 cups. السايد افكتس بتحصل لو اكتر من 9 ملغ per kg. الاوفر دوز ممكن طبعا تؤدي لسيفرال كارديوفاسكولار سايد افكتس بالذات لو كافيين نايف زي تاكيكارديا وهايبرتنشن وكرونري وبريفرال فازوكونستريكشن. الكرياتين ده الموست بوبيلر نون ستيمولانت ليجال ارجوجينيك سبلمنت، ابتدى يظهر في 1990s. ليه افكت على الاكسرسايز بيرفورمانس، هو بيكونتريبيوت للرابيد اي تي بي ريسنسز وبيزود البرفورمانس بالذات في الانيروبيك اكتيفيتي وبيديلي الماسل فاتيج. السايد افكتس بتاعته فيو ودوز ديبندنت زي الويت جين، الماسل كرامب، الجي اي تي ديسكمفورتس، ديهايدريشن، ترانزينت رينال ديسفانكشن كيس ريبورتس ليها. regarding الادفيرس كارديوفاسكولار افكت اتس نوت ويل established، لكن كان في كيس ريبورتس لدي في تي atrial fibrillation chest pain and even sudden death. الكربوهيدراتس often consumed in the form of isotonic sport drinks, gels and energy bars. والمين health disorders mainly gastrointestinal discomfort ما كانش فيه adverse cardiovascular effects. وinterestingly to mention ان لو في excessive grapefruit juice consumption ده بيطول الكيو تي وممكن يسبب اريزميا بالذات لو هو co-administered مع drugs ثانيه بتطول الكيو تي انت. البيتا الانين ده بيحسن برضه الهاي انتنسيتي انترميتنت اكسرسايز باترنز. هو بيشتغل ان هو بيزود السكيليتال ماسل كرونوسين ليفل
وده بي اتش ريجوليتور في الساركوبلازم، بيديلي الماسل فاتيج، ليه بعض الادفيرس افكتس زي نيوروتوكسيستي، مايتونيا، ترانزيانت باراسيزيا وريسبيراتوري ديسكمفورت، وما فيش ريبورتد كارديوفاسكولار ادفيرس افكتس. الصوديوم بايكربونات هو كان سجستد ان هو بيحسن البرفورمانس نتيجه ان هو بيقلل الاسيدوزس during exercise، لكن طبعا بيؤدي الى GI disorders which can impair السبورت performance، وما فيش reported cardiovascular side effects. inorganic nitrates زي اللي في البيت رود جوس ده بيزود النيتريك اوكسيد ليفلز promoting vasodilatation, skeletal muscle oxygen supply and myocardial enzyme activity، وما فيش cardiovascular reported side effects. However, may be associated with rapid and significant lowering of blood pressure including syncope. البروتينز طبعا بتزود الماسل ماس، ما فيش reported cardiovascular side effects، لكن لو ما اتخذتش مع appropriate water intake ممكن تؤدي الى dehydration والريسك بتاع dehydration زي الثرومبوإمبوليك ايفنتس. الريكريشنال دراجز والانرجي درينكس دي منتشره برضو among الاثليتس. الالكول هو طبعا ملوش اي ergogenic effect ومش listed على الورلد انتي دوبينج ايجنسي، لكن طبعا باند في معظم السبورتس for safety reasons زي الموتور ريسنج. النيكوتين والتوباكو برودكتس ده one of the mostly widely used psychostimulants تستخدم in a smokable or smokeless form زي الجامز. هو not typically true ergogenic لكن هو reported ان هو بيحسن ال time to exhaustion، وطبعا ليه several cardiovascular side effects intense and adrenergic stimulation, coronary spasm, dyslipidemia, atherosclerosis and thrombogenesis. الانرجي درينكس والانرجي شوتس دي طبعا ليها different cardiovascular risk effect بالذات لو الشخص ده predisposed genetically، بتزود البلاد بريشر، البليتلت اجريجيشن، بتكمبرومايز الاندوثيليال فانكشن، الكارديك اريزميا، وفي ريليشن ما بين الكافيين دوز وما بين الريسك. الهيلثي ادلتس الكافيين اقل من 400 ملي جرام بير داي is typically safe. acute toxicity بتحصل لو الدوز زادت عن 1000 ملي جرام بير داي، و 5000 10000 ده ممكن يكون ليسل في بعض الأثليتس. فاينلي يعني بعض الكي بوينتس للأثليتس اللي بيستخدموا nutritional supplements. An nutritional supplement is not necessarily a safe supplement. It's used only لو أنا عندي deficiencies. Use products by manufacturer with good quality standards. الأثليتس لازم يبقوا فاهمين إن هم personally responsible for any substances they consume. Ignorance is not accepted as an excuse in relation to positive doping tests. Athletes with established heart disease should be even more alert and consult the physician prior to use any of these ergogenics. Thank you. Thank you, دكتور أحمد. تعالى دكتور أحمد رحمي. Thank you, دكتور أحمد. Truly very knowledgeable talk. طيب, back to reality. Is there any recommendation for usage of some legal substances for the athletes? No direct recommendation, of course. There is no recommendation it's responsibility of the even if it is legal substances to yes. enhance the endurance or the exercise I capacity don't of think something. it's recommended. يعني بس انا بشوف دايما اللعيبه بيشربوا حاجات ملونه والكلام ده. لا truly is it unjust energy? Yes, there is different substance according to the substance they are taking. I don't think there is any recommendation by the coach or the physician responsible for the team to give this recommendation. I think it's personal usage. Thank you. حاجات كتير ما كنتش عارفها الحقيقه. سؤال صغير كان انا وصديقي الدكتور سامح كنا بنتكلم في الترايميتازيدين ان في بعض الناس بتاخده
علشان يعني تاخد انرجي اكتر. هل عندك اي معلومه عن كده عن يعني هي دي اخر بيبر منشوره في اليوروبيان هارت جورنال بريفنتيف كارديولوجي، مش جايبين سيره خالص على التراميتازيدين ان هو بيستخدم في السبورتس خالص باي نوع يعني. فدي انا اول مره يعني اسمعها من حضرتك. انا اول مره برضه يعني بس هم دايما بيبقى في انفنشن يعني لحاجات زي كده. كل الكرايتس اللي حضرتك قلتها دي مفيش الا تقريبا هو البنفيت هو بس السيف او مش سايد افكت. لا هو في حاجات مش بروهيبيتد يعني، في حاجات كتير. الانرجي درينكس الحاجات دي مش بروهيبيتد. الكرياتين والبروتينز كل ده مش بروهيبيتد، بس برضه مش ريكومندد يعني ما نقدرش. هو بالظبط. هي المشكله المشكله دايما بتحصل بان هم بياخدوها في quantities which is not the recommended quantities. مفيش حد بينصحهم ياخدوا كميه قد ايه، ياخدوا حاجات كتير مش حاجه واحده. ممكن يبقى في interactions ما بين الحاجات وما بين بعضيها. فهي النقطه اللي بتحصل مشكله في الحتتين دول، الريكومندد دوز والانتراكشنز ما بين الحاجات اللي هي بتتاخد. لو هياخد يبقى under supervision. دكتور عبد الله، هو انا ريسنتلي ابتديت لا مش اكسرسايز فابتديت اقرا على السبلمنتس خصوصا البروتين. الكلام على البروتين ريكوايرمنت فور بودي بيلدينج هو بيتكلموا على 1 جرام بير كي جي تقريبا، او 1 to 2 grams per kg per day. one scoop من الواي بروتين بتدي between 20 and 25 grams. فديت ممكن تريبليس 1 meal. فهو ال recommended dose هتبقى 1 to 3 scoops per day. ده provided ان هو مش بياخد بروتين سورس ناتشرال. طبعا لو كان ناتشرال بروتين سورسز دي هتبقى احسن بكتير من لو استعمل واي بروتين. ما هو جرعه اكتر. ما هو ذات هو ممكن ده مش بس هو مش مفيد خالص، هو رمي فلوس في الارض. مش يعني احنا ما فعلا احنا قلنا ان بالذات في الديهايدريشن يعني دايما اللي هو يعني بيلعب سبورتس وانديورنس ومش ويل هايدريتد، طبعا الاكيوت كيدني انجري بيبقى كومن. بس يعني قصه الديهايدريشن دي مهمه في الاكيوت كيدني انجري، يعني ان هو لازم يبقى الاثليتس ويل هايدريتد. شرف ليا اقدم صديقي العزيز وسلمنا عن موضوع مهم جدا، سمارت فونز and wearable devices values and indication. اتفضل دكتور ايمن. Smartphones and wearable devices in monitoring of athletes, indications and values. Current consumer devices provide heart rate estimates and heart rhythm information from either one lead ECG or photoplethysmography. الأجهزة اللي معانا سواء كانت سمارت واتشز أو الموبايل فونز ممكن تقيس الهارت ريت بطريقتين. الموست كومن يوز هي البي بي جي أو اللي هي إيه، and في بعض الأجهزة ممكن تسجل 1 lead ECG.
It has been shown that heart rate estimates from the ECG are well correlated with those of pulse oximetry and from apps based on a PPG finger contact measure. ECG can be obtained, for example, by chest straps wirely connected to a smartphone or a smartwatch by finger contact with a smartwatch crown. في أجهزة بتتباع بتبقى بورتبل زي الجهاز اللي باين في أول صورة دوت فيها two leads ممكن تتثبت على الشيست and can record an ECG between these two leads. How the user can put two fingers, one from the right hand and the other one from the left hand, and this can record lead one ECG. الابل واتش عندها في النيو سيريز بتاعتها they can record lead one ECG ازاي ان في سنسور في ظهر الساعه وانت لابسها على ايدك الشمال and if you put your finger from the right hand على الكراون بتاع الساعه على الكراون بتاعها دوت كده هيسجل ECG between the right and left hands فدوت that's lead one of the ECG. وبيطلعوا في على السمارت فون او على الساعه او على What's PPG? Using PPG sensor can be integrated into a smartphone, a wrist bracelet, or an armband, or a smartwatch, and the heart rate is estimated from the analysis of the pressure pulse detected by measuring changes in the LED light absorbed by the blood flowing in an artery. دي نفس الطريقة اللي البلس اوكسيمتر بيستعملها عشان يشوف البلس rate. The phone LED is exploited to illuminate the finger to be positioned on the rear part of the phone, and the phone camera is used as a PPG light receptor. ده في كل الموبايلات تقريبا. في موبايلات فيها dedicated app او dedicated PPG detector يعني حاجه مخصوصه عشان كده وفي موبايل تستعمل الفلاش بتاع الكاميرا as a PPG light. ايه الحاجات اللي ممكن تتقاس بالسمارت فونز او بالواتشز؟ The resting heart rate variability, assessment of daily exercise behavior, management of previously undetected or known arrhythmias, and it's a means for patient empowerment. Elevated resting heart rate is associated with elevated blood pressure, body mass index, subclinical chronic inflammation, impaired pulmonary function, and lower levels of physical activity. There is consistent epidemiologic evidence of a significant independent relationship between elevated resting heart rate and the increased risk of cardiovascular events and mortality in general population. تحت example برضه ل ايه المعلومات اللي ممكن سمارت فون او سمارت واتش تطلعها لنا. ممكن تبين الكارنت هارت ريت، تبين الافريج ريستنج هارت ريت، تبين الوالكينج افريج هارت ريت. heart rate variability اللي هو beat by beat oscillation in the RR interval دي كانت حاجه exploited زمان for risk stratification of sudden death and it has a slow return back خصوصا في new devices they reflect the complex and dynamic balances between sympathetic and parasympathetic cardiac neural influences. We need to have a normal or high heart rate variability ده الحاجه الكويسه. A low heart rate variability ده معناها increased sympathetic tone أكتر من الباراسمباثيك and is associated with a number of cardiovascular risk factors such as diabetes and hypertension, associated with 32 to 45% increase in the risk of cardiovascular event in populations without known prevalent cardiovascular disease, and independently predictive of increased mortality in post-myocardial infarction patients and heart failure patients. الحاجة الثالثة اللي ممكن نعرفها من السمارت devices is the assessment of daily exercise behavior. Improvement of physical activity behavior is an important treatment target in cardiovascular prevention. Numerous physical activity devices are currently commercially available, but their accuracy is differing considerably during walking at normal speed. يعني كل device بيحسب الاكتيفيتي بطريقة معينة ف it's not standard. يعني if you're using مثلا Apple device ممكن تكون الاكيوريسي بتاعته مختلفه عن سامسونج ديفايس عن هواوي ديفايس. كل واحد عنده it's not standardized between the manufacturers. Moreover, accurate assessment of physical activity at lower speeds than usual walking was shown to be even more challenging. بمعنى
normal walking دي طريقة، لكن we have some elderly patients, some of them are previous athletes بيمشوا أبطأ كمان من ال usual speed، فدي ساعات ال devices do not consider it even as an exercise. What about management of arrhythmias that were previously undetected زي الاتر fibrillation وهتكلم على الابل هارت study in a large consumer driven study of wearables for detection of AF. Younger individuals dominated the study population. Most of the study population was younger than 65 years, reflecting the current ownership and adoption of wearable technology, because the أكثر population بتستعمل ال devices دي. AF prevalence and associated risks are mainly driven by increasing age, and the performance of such wearable devices will depend on the prevalence of AF in the population that is studied. Younger participants also experience a large number of false positive alerts compared to the elder. دي كان صار على الابل هارت ستادي. كان الرول بتاعها to identify the atrial fibrillation using a smart watch. الطريقه اللي استعملت البي بي جي. They did not use the ECG function of the Apple Watch, لكن ال PPG زي ما باين في الصفحة. كل ما ال pulse regular, the watch doesn't do anything. لكن if it detects several beats that are irregular, it creates حاجة اسمها tachygram. Tachygram دوت يعني مجموعة من ال irregular beats ورا بعض. Once detected a tachygram, it triggers frequent measures. It detects 5 subsequent tachograms ورا بعض في نفس الوقت. وأول ما يكملوا الخمسة, it sends a notification to the patient that he might have atrial fibrillation. لكن if it did not detect this irregular tachograms, it does not send any notification. What happened after the notification? في الأبل هارت study. في الأبل هارت study, after the notification, they connect him to a telehealth doctor, online, which can direct the patient either to go to the emergency room if he needs immediate management, or if not, like in case of paroxysmal AF, بيبعتوا له حاجه اسمها ال ECG patch. ECG patch, that's an external event recorder بيتحط on the chest for up to 70 days, and وكان الهدف منه is to correlate the detection of atrial fibrillation بالسمارت واتش مع actual ECG from the ECG patch. We can see end of study survey. The inclusion criteria: age more than 22, US residents with iPhone or Watch Series 3. The exclusion criteria: previously known atrial fibrillation of flutter or current use of anticoagulation. أنا عامل بس سلايد واحد البوزيتيف predictive values عشان باين how accurate these the algorithm was. For a single irregular tachogram, the positive predictive value was 0.71, and it was slightly lower in users higher than 65 at 0.6. The irregular pulse notification اللي هو 5 tachograms that had طبعا a higher positive predictive value to 0.84 and 0.78 respectively. فكان الكونكلوجن بتاع الابل هارت ستادي that smart devices using PPG can detect atrial fibrillation. What about management of known arrhythmias? In the context of AF management, documentation of a cardiac rhythm is pivotal for decision regarding the need for a re-ablation procedure or self-administration of rhythm control drugs in a situation when pill in the pocket strategy is employed. Patient has known atrial fibrillation and he has symptoms. These symptoms ممكن تبقى paroxysmal and it can be detected by a smart device, and this can guide the patient for either to do an ablation procedure or to go for a pill in the pocket if he's indicated. ليه? Because nearly 2/3 of patients with symptoms suggestive of atrial fibrillation do not have the arrhythmias as shown in studies using implantable loop control. نفس الكلام في المانجمنت of known arrhythmias. A recent study برضه using the Apple Watch ECG tracings this time allowed adequate QT interval measurements and facilitated remote QT monitoring in quarantined outpatients receiving QT prolonging
treatments. يعني عندهم QT prolongation. They were enrolled in a study وكانوا بيبعتوا ECG من الابل واتش and the physician can بيقيس ال QT without even seeing meeting the patient في وقت الكارانتين. الحاجة الرابعة a means to patient empowerment. Wearables are opening new avenues for patient engagement in self-management of cardiovascular health and in supporting shared decision-making and goal setting. يعني هتقول يعني مثلا you have to walk steps مثلا 5000 step 10000 step you have to exercise how much you have to keep your heart rate between كذا وكذا. كل ده هتخلي patient more enthusiastic to be engaged in the enabling patient to self-monitor a range of aspects of health including activity, body weight, heart rate and rhythm, blood pressure, blood glucose and fatigue. Or few new wearables that can measure the blood glucose and the oxygen saturation. What are the potential adverse effects? أول حاجة unintended modification of behavior. يعني بعد ما كنا عايزين نخلي العيان يبقى more enthusiastic, this can lead to increased anxiety about health, to device addiction, self-diagnosis, self-medication or self-management of a clinical condition. الحاجة الثانية privacy and security issues. Individuals' data is usually collected and stored on cloud servers by the manufacturer. And you own the device, لكن your data is owned by you and the manufacturer, with the potential to expose patients to safety and cybersecurity risks. Challenges facing the regulatory bodies regarding safety and data interpretation and lack of validation when used for health promotion. يعني ممكن أي company تطلع تقول and I can make I have an application that can perform an ECG. لازم حد زي ال FDA أو CE تيجي تقول لهم yes you can do that أو no you cannot do that. You cannot just promote something because you can do it. آخر حاجة increased downstream testing and over treatment with potential increase in cost and patient harm. And some patients have a tachogram, heart rate reached 160, and this can be a false positive thing. Like عملنا له investigation, we might end مثلا with an EP study that wasn't indicated. Potential use in athletes. أول حاجة asymptomatic athletes wearable for screening, asymptomatic athletes who monitoring for sudden cardiac arrest. Asymptomatic athletes wearables for screening. هنلاقيها مش مهمة قوي ليه؟ عشان predictive power of a diagnostic tool is largely dictated by the prevalence of the disorder being examined within the population. It is important to recognize that the vast majority of arrhythmias in healthy asymptomatic athletes are benign in nature, and over-investigating them may result in unwanted and unwarranted complications. اتكلمنا قبل كده عن atrial fibrillation is often considered to be a relevant screening diagnosis. However, discovering asymptomatic atrial fibrillation in a person at a low risk of stroke, زي مثلا الناس معظمهم under 65, is unproven usefulness. So he gets asymptomatic atrial fibrillation, ما كانش يعرف والجهاز طلعه and he is 40 and he gets some episodes of atrial fibrillation. So مش حاجة مهمة ومش هتفرق في البروجنوز بتاعه. نفس الحكاية sudden cardiac arrest, which is a rare but catastrophic event. It happens in 1 in 100 to 200,000 patients. And the incidence of abnormalities indicating potential sudden death risk discovered from wearable device is not known. What about symptomatic athletes? In monitoring symptomatic athletes, these devices may be considered for symptom rhythm correlation to identify underlying arrhythmic events. زي مثلا ده example single lead ECG from the Apple Watch example of notification sent from the Apple Watch. And I'll show some examples from my practice of patients using a handheld device, اسمه cardio device ده بيعمل lead 1 ECG by putting 2 fingers on a metal plate device to monitor. This is a 49-year-old lady with palpitation and lightheadedness of abrupt onset and termination, lasting for a few minutes during aerobic exercise. She did multiple halters. She did not have anything on the halters. She did an exercise test, ما سجلتش حاجة. لكن one time she had the symptoms and she used the device بتاعها and it recorded this wide complex tachycardia, which turned out to be an AVN RT-based aberrance. A 54-year-old man with occasional palpitation during resistance training, هو بياخد حديد بيجيله
uncomfortable feeling, and it's recorded 2 PAC، ما اعرفش باينين ولا لا يعني. واحد في السطر الثاني دي في الآية الأخيرة، وواحد في السطر التحتاني رابع. هي a 70-year-old lady complaining of palpitation while walking, and we gave it a pulse oximeter. كان يبان لي ان البلس بتاعها 30 beats per minute, and she contacted her cardiologist who asked her to go to the hospital. لكن I sent her the device دوت and it showed something. She had a bigeminy, ventricular bigeminy. برضه باين ولا لا؟ في السطر الاولاني في ارتفاكت في الاول طبعا، مش مهم. السطر الثاني والثالث باين بعد كل ساينس بيت there is a ventricular premature ventricular complex. طبعا ده ما بانش في البلس اوكسيمتر، ما كانش بيبان حاجه. her pulse wasn't actually swept, and she received the beta blocker with improvement of these PVCs and her heart rate. Monitoring for sudden cardiac arrest. Wearable devices may potentially play a role in real-time monitoring for life-threatening arrhythmias during sport competitions to allow for targeted rapid deployment of the resuscitative effort. هنا بيتكلم على a patient who suffers sudden cardiac arrest now, مش sport screening. And I'll show you the video that I showed you many times before this class. الفيديو ده يبين how catastrophic يعني cardiac syncopy really looks like. A 70-year-old previously healthy gentleman ما كانش لاقي. Given the extreme rarity of such events, the economic sustainability and practicality of such an approach, equipping all the athletes with device versus the preemptive placement of an automated external defibrillator and personnel in sporting venues is yet to be established. يعني احسن ما نوزع عليهم كلهم واتشز، الاحسن يكون عندنا اوتوميتد ديفيبريليتور وبيرسونال جاهزين في كل السبورتنج فانيوز. هي دي اللي هتفرق مع ال technology. Wearable devices encompass an array of technologies with different potential applications within the athletic population. Their availability, accuracy, and reliability are suggested to be salient features in support of their use. There are, however, significant issues and barriers that need to be addressed before wearables can be translated from nice-to-have consumer gadgets to clinical utility. Here, the underlying technology will continue to progress, and the utility of these devices therefore remains dynamic and sensible. انا عندي بس كومنت ان هو الويرابل ديفايس دلوقتي هتبقى يعني حاجه موضه قديمه. اعلنوا كان بيل جيتس بيتكلم الاسبوع اللي فات او اللي قبله، حاطط جايبينه على السي ان ان وحاطط مش ويرابل، عامل تاتو. بيقول لك الموبايل ده هيبقى حاجه قديمه، ان كل الناس بعد كده هتستخدم التاتو ده، لان هم حاولوا يحطوا الشريحه، وموضوع الشريحه الناس خافت منه، وفعلا ناس كتير عملوه وما مشيش موضوع الشريحه. الغرب يتقبل فكره التاتو اكتر، فهم عاملين تاتو صغيره فيها سيركتس فعلا زي شريحه الموبايل، وفيها سيركتس، يعني التاتو فيه سيركتس وكونكتد بالبلوتوث، بس الميزه بتاعته ان هو هيعمل مونيتورنج للهارت ريت وللاي سي جي وكل حاجه. فالفكره دي هو هيز بروموتنج ليها، واظن ان هي يعني بيقول لك ان الموبايل ده ما حدش معاه موبايل بقى، ما حدش هيمشي بالموبايل، تبقى معاك سماعه البلوتوث والتاتو بقى. يعني هتختلف بقى الشركات في شكل التاتو ولون التاتو هو ده المستقبل اللي هيحصل، وهو يعني بيقول خلاص ده حاجه اوريدي اتعملت يعني. شكرا. ربنا يستر. في سؤال او كومنت؟ اتفضل ترافق. هو يمكن انا قلت البيت اولدر، فانا يعني الناس اللي بيكبروا يبقوا ريزيستنج النيو تكنولوجي فور ذا تايم بينج. وندي قبل واتش ستادي نزلت I was so much concerned about the reliability and precision of the device. زي ما حضرتك قلت يمكن في المحاضرة most of these devices are commercially motivated. ممكن at a time تبقى fulfilling the criteria أو approved بال FDA to be a monitoring device
And in most of the instance, it's not like this. They are driven mainly by the finance. هو يكسب أكتر إزاي وكلام ده. وده في الحقيقة ممكن يحط some issues about how sensitive is the device and how he is pulling criteria to measure something is very important like network relation, for instance. This is number one. Number two, احنا هم لما جم في الابل ووتش ستادي هم correlated ال positive predictive value للوب ريكوردر. It's not, yes, something like this. It is not a gold standard for the time being. احنا حتى لما بنعمل هولتر بنحسب ال percentage of noise في الهولتر عشان نشوف اذا كان reliable ولا لا. يعني حتى even with a high positive predictive value to something that is again high is not so 100% is not a gold standard for monitoring of dysrhythmia. ممكن ده يقلل البوزيتيف فاليو بتاع الديفايس. Still commercial, I do believe in هم they are driven mainly by the financial aspect rather than the scientific approach. اللي أكتر من كده إن هو what looks like mild hypertension. كل ما حضرتك تبص في إيدك وتشوف الساعة يبدأ الهارت ريت بتاعك يعلى which is a really normal response fact. I don't believe it reflects لأنه المفروض إن هو لو إحنا هنمونيتور حد for dysrhythmia أو for the heart rate أو even for the heart rate variability هو ما يبقاش شايف الكلام ده. أعتقد the most sensitive أول ما تقلق أكتر حاجة قبل ما الضغط يعلى الهارت ريت هيزيد. That's what I did. One of my patients came complaining إذا كل شوية ساعة 48 قال إنك تقلع الساعة. Yes. فيعني يمكن حتى even with even a step further for this monitoring, still we have to revise something. Is it truly reliable? الإيشو اللي بعد كده هل احنا المفروض نعالج اتريال فايبريليشن ده 3-4 بيتس ولا لا؟ مثلا كل 3-4 شو actually up to this moment يعني ده ممكن يخضع للاحصائيات بعد كده بس when you are concerned that you have a full successive abnormal being completed as a literal fibrillation go for that sometimes of the issues makes life very difficult. يعني this is my issue. I don't know. كلام حضرتك قريب مثلا لما عيان مركب بيس ميكر والبيس ميكر يسجل هاي اتش ريت ابيزود you don't treat these unless it's a very prolonged. We move to the last session today. It's interactive case discussion. Will be presented by Dr. Ahmed Ashraf, Dr. Ahmed Mohsen, and Dr. Ahmed Asif. ان شاء الله ده يعني سريعا كده ده الاي سي جي اللي احنا عرضته في الاول اللي لعيب 26 years old نورث افريكان ايجيبشن بروفيشنال فوتبول بلاير نوت دايابيتيك اور هايبرتنسيف ومفيش اي فاميلي هيستوري وجاي بس فور بري كومبيتيشن اسسمنت وده الاي سي جي بتاعه في تي ويف ديب تي ويف انفرجن في 1 اي في ال و2 و3 في اف ومن في 4 لفي 5 في 6. What will you do for this player? Interactive case. What will you do?
الهيستوري بتاعه ما فيهوش اي حاجه، ما بيشتريش من اي حاجه خالص. ده نورث افريكان، ده مصر، مش بلاك اثليتس. اوكي. طبعا ده الايكو بتاعه. اشتغل. اشتغل تاني. اول احنا كنا ممكن نسبكت من الاي سي جي الاولاني ان يمكن الباراسترنال لونج اكسس فيه هايبرتروفايد بابيلاري ماسل، فيمكن دي بتعمل شويه ممكن تعمل جريدينت اخذنا عليها، بس مش هتوصل ممكن لجريدينت 2%. لا بس ما فيش خوف. ونورمال دايمنشن نورمال كونتراكتيليتي والبوست اتريا لوكس لايك يعني نورمال دايمنشن والار دي كويس. هنا يعني في هايبرتروفي ولا ما فيش؟ مقطوعة. كونسنتريك ولا؟ هو في حاجه هي واضحه هنا قدام بس. هنا كان 12. سريعا بقى يعني مش طبعا احنا خدت الدايمنشنز كلها، وطبعا احنا هنا بنقيس الثيكنس طبعا في الباراسينال شورت اكسس ولونج اكسس في الميتري ليفل والبابيلاري ماسل ليفل والايديكال ليفل. طبعا بحث اكشن بالسيمسون ميثود. يعني هجيب فيه سريعا عشان طبعا بنحسب الكورس. طبعا تيشو دوبلر از فيري امبورتنت. وطبعا احنا هنا طبعا النورمال كوروناري الاوسيان الرايت كوروناري الناحيه الثانيه وده الليفت مين، فلازم اشوفهم فيري كلير. ولو اسيب الدكتور احمد محسن بقى يكومنت على التيشو دوبلر، وده السلايد اللي هو عرضه التيشو كل حاجه طلعت نورمال حتى ايفن التيشو دوبلر بالايكو. شكرا يا دكتور احمد. هو انا ما لحقتش هو فوق الارقام مكتوبه. هو المفروض ان احنا 3 ارقام بنبص عليهم، بنبص على الافريج اس بالتيشو دوبلر هل هي اكتر من 9 ولا اقل من 9، وبنشوف الافريج اي برايم هل هي اكتر من 9 ولا اقل من 9، وبنشوف الاي اي ريشيو اكتر من 1 ولا اقل من 1، وبنشوف الافريج اي اوفر اي برايم اكتر من 12 ولا اقل من 12. دولت ال4 حاجات اللي احنا بنعمل بيهم اسسمنت عشان نعرف اذا كان في evidence of diastolic dysfunction ولا normal diastolic function. فهل نقدر نعرف الارقام دي في الحاله دي؟ وهنا بقى سريعا هنا الكونسبت نورمال كلهم نورمال. تمام. هنا الدياجرام ده بيفرق بين الكونسنتريك هايبرتروفي والاكسنتريك هايبرتروفي، وامتى هنكونسيدر فيسيولوجي وكونسيدر الباثولوجي. طبعا يمكن انت شرحتها باستفاضه في المحاضره عشان بس التايم. هتجوا بقى تروح ان احنا بعد ما طلعنا كل حاجه نورمال ده طلبت كاردياك MRI. وده الكاردياك MRI بتاع الايه بيشنت. شوف الدكتور احمد والدكتور عبد الله بقى يكومنتوا على
اللي على الشمال ده طبعا ده تو تشامبر فيو، ده السيكونس اللي اسمه الاس اس اف بي اللي احنا بيبقى هاي ريزوليوشن زي ما شايفين كده، بيبقى الاندوكارديال بوردر واضح جدا بتاع المايوكارديوم والبلاد بول، الدنيا واضحه جدا. اللي بيحصل في الشورت اكسس اكتر. السبتم هنا في ال 3 تشامبر فيو او الباراسترنال لونج اكسس في الايكو شويه ثيكن، انا مش عارف اقيسه من هنا بس يعني البابيلاري ماسل ثيكن، بس ده ممكن يعني هنا القياس هيبقى ادق من الايكو بالنسبه للسبتم. شغال. الشورت اكسس في صور ثانيه برضه؟ ما هيجي الشورت اكسس في صور. دي اللي على اليمين لا لا هنا باين اسم ماسل ماس ممكن هتطلع انكريزد يعني، بس ما هياش باثولوجيكال هايبرتروفي. حسب الرقم اللي هيطلع وميل ولا فيميل. هو دول الاكزيال ايمجز اللي انتوا شايفينه، ده البريد فيسلز، ده الاسندنج اورتا والديسندنج والبلمونري مين بالمونري، ده كل ده اكل. بص حضرتك هنا باين الناس تحس هل الايبكس هنا برضه باينه مور هايبرتروفايد حسب الفيو، وباين الكوروناريز في سلايس كات كده باينه الكوروناري، ده الاسندنج اورتا وده الديسندنج اورتا. خلاص في الاخر ده اكل. هنا طبعا باين ان هو تحس ان الليفت فينتيكولار ماس، لا معلش مش هي تحس ان الليفت فينتيكولار ماس انكريست، يعني بيدي لك ايحاء ان هو ده الاناتومي الاكسل اللي بنستخدمه في الام ار اي وفي السي تي، ده الاسندنج وده الديسندنج، ده المين بالمونري ارتري بيدي رايت وبيدي ليفت، وده ايه؟ superior vena cava. طبعا الدايمنشنز هنا بتتقاس بتبقى كلها تقريبا نورمال، اللنج مفيش بلورال افيوجن، واضح ان هو ماسكولار. بصوا تعرفوا شوفوا فوق الماسل التشيست وول، بصوا الماسل الفات بالمناظر قليله نشوفها كده، دايما العكس، دايما الفات قد كده والماسل ده الشورت اكسس. طلع كام بقى الارقام بتاعتهم؟ 13 فات هنا مش باين، كنت ماشي باين كارديال فات حاجه بسيطه. واضح ان هو اثليت، مفيش على السبكوتينيوس فات كمان. والهوموجينيستي بتاعت المايوكارديوم اكيد ان هي طبعا دي حاجه من الحاجات اللي بنفرقها بينها وبين الهوكي. بس انا في الام ار كيشو كمان ما بعتمدش على ده، بعتمد على طلع في حاجه في الجابلين ولا I think شكل السبتم هنا شكله الليفت فينتيكولار ماس واضح ان هي ممكن تطلع. هو بيتكلموا على الكافيتي اللي بيقفل اللي هي ميد فينتريكولار او اوت الانفو بيحصل اوبليتريشن، بس هو ده برضه مش فولفيلنج الكرايتيريا، مش هوكم يعني. هو ده الفولو اب بتاع الام ار اي بعد سنتين. عملنا تابلت ام ار اي اول مره واتبعت ليفربول، قالوا ده نورمال فور اتليتس، وعملنا فولو اب تاني بقى في مصر لقينا نفس الفايند، ما زادش الفيتنس ولا اي حاجه، فخدنا ريكومنديشنز ان احنا ايه ان هو يلعب عادي جدا خالص، وده ده فيسيولوجيكال تشيك. وانا على فكره انا خدت انا خدت الصور اللي هي ايه من وجهه نظري، يعني خد بالك حضرتك اللي هو مش بتاع التابلت مش ام ار اي، فخدت من وجهه نظري اللي هي ممكن احنا نشوفها بعينينا، اللي هو ايه اقدر اشوف احكم على الثيكنس زي ما
وعمل الحاجات دي حضرتك عملها قلت عليها، عملها. ومفيش قالوا لا، مفيش نورمال أي حاجة. ومفيش اي هم مفيش حاجة. عملوها وبعد مفيش اي اه لا، ما بيعدوش الهوا، ما بيعدوش. طبعا ما بيعدوش يعني. للاثليت هنعمل نفس الحاجات، هنعمل السيمي والتي 1، نعمل تي 1 والتي 2، يعني نفس البروتوكول يعني هو نفس الحالات يعني. ماي تيك هوم مسج بقى من الحاله ديت ان احنا الليفل اوف انفستيجيشنز بنعلى وبنوصل لغايه الكاردياك ام ار اي، والكاردياك ام ار اي دلوقتي بقى هو الجولد ستاندرد دلوقتي في الاثليتس. في نقطه ثانيه طبعا يعني ممكن ده يبقى لقاء ثاني، الاثليتس اللي هتعمل لهم انترفنشنز ورجعوا، سواء كان مثلا ايز دي كلوجر جالهم مايوكارديال انفاركشن واتعمل لهم ريهابيتيشن ورجعوا. في بقى في دلوقتي بقى في كيسز بالذات المايوكارديال انفاركشن اكوردنج للاريا اوف انفاركشن، منهم واحد سباح في نادي القناه جاله لاترال انفاركشن، اتعمل له بي سي اي ورجع تاني لعب وخد 5 ميداليات. فبقى دلوقتي بقى عندنا دلوقتي واي اوف ديسكشن، مين ارجعه بالذات بعد المايوكارديال انفاركشن، مين يرجع يلعب which kind of sports. الحاجه الثانيه ناس اللي بيجي لهم اس دي كلوجر، يعني مثلا في حالتين في معهد القلب كانت دكتوره بحريه عملت منهم حالتين، ركبوا اس دي كلوجر سباحين، يرجعوا ولا ما يرجعوش. كل الكلام ده كله لسه يعني ما عندناش. هو انت عارف ان هو راكب اي سي دي ورجع يلعب، رايك ايه؟ الفيفا ميديكال كان عملوا كونسنسس جامد قوي على اللعيبه بتاعت الاي سي دي لغايه دلوقتي عليها قولان، في ناس واجينست. ليه؟ هو القصه كلها اللي انا قريتها على اريكسون، وانت برضه المشكله عندك في الاي سي دي ايه؟ بغض النظر ان هو ممكن ما يضربش خالص، يعني ان انت دلوقتي الليد ديسلوجمنت في النط، عشان كده هو رجعوهم بينزل، يعني ده اللي اتكتب انه يرجع جريد في الاكسرسايز. يعني مثلا لو هو لعيب، انا مش بتكلم بقى على اريكسون بالذات، لو هو بيلعب كوره ينزل بقى يلعب بقى حاجه اخف من ده كله، بالذات مثلا جريد 11 في اكسرسايز. بالظبط. هو لعب الماتش اللي فات، بس هو القصه ريسكي يعني بصراحه. بس خد بال حضرتك حته الاي سي ديز على وجه التحديد ما زال ليها عليها قوانين. الفيفا ميديكال انا اخر اديت ليها في الفيفا ميديكال لغايه دلوقتي في كونتروفيرسيز عليها، وهيلعب وبريكوشنز. الناس بتريكومند ايه؟ اللي بيلعب هاي فيجوس اكسرسايز نزله جريد. وهي المشكله كلها في البيس ميكرز والاي سي ديز اللي هي الليد ديسلوجمنت اللي ممكن يحصل. دكتور احمد عصفوج، انت عندك نحط 4 سلايدز وبعد كده هنكتب. هو الموضوع بس ال بي اتش في الاثليتس ده هو اكتر حاجه كونفيوزنج، لان هو الفسيولوجيكال ادابتيشن بتاعهم بيحصل معاهم كمان. هو في بيزون اللي هو من 13 ل 15 مللي، ده اللي احنا مش عارفين ده باثولوجيكال ولا لا. هو باي ديفينيشن هتتفق كارديوميوباثي اكتر من 1.5، وبالذات لو مفيش لودنج ايه كونديشن بتفسرها، فبالتالي اي حاجه فوق 1.5 shouldn't be natural shouldn't be physiological. الاثليتس معانا لغايه 13 مللي اوكي الفسيولوجيكال. لو انا شفت 12 مللي او 13 مللي في عيان شاف بيلعب رياضه ما هيشيلين كتير مثلا معاك كده، انما 13 15 دي غالبا بتبقى كونفيوز. فكره هتبقى فريكوينت بروبلم بنشوفها في براكتس، هي فيها ديفرنشال دايجنوزس. هو بيبقى ايه؟ طبعا كان لابس الاول، لكن ممكن يطلع هايبرتنشن، ممكن يطلع اوتوستينوزس او كونستيبيشن، ممكن يطلع راجل اكيد بيلعب رياضه، ممكن يطلع تيومر في المايوكارديا حوالي ده، يطلع انفلتريت ديزيز، يطلع انفلاماتوري ديزيز، يطلع ستورج اند ديسوردر. كل ده بيبقى في السبيكترم بتاع الديفرنشال بتاع الكارديا. ام ار اي بيفيدنا بايه؟ هو بيدي مورفولوجي وبيدي تيشو كاركترز، يعني بيوريك شكل الفنتريكل ده ازاي والتيشوز اللي جواه الكاركتر بتاعها ازاي، وبيديك فكره عن وول سيكنس اكيوريت، ديستريبيوشن بتاع السيكنس اسيمتريك ولا لا، شامبر سايز
الفانكشن بتاع ال في والار في. الار في هايبرتروفي ولا لا ريسبكت طبعا للبادي هابتس، انت ما عندكش ليميتيشن. اهم حاجه ان هو كمان بيديك تيشو كاركترستيشن عشان فينوتيب ديترمينيشن بتاع نفسي. لما راجع بقى لاست هايبرتروفي هتلاقي ان هي مش بس هايبرتروفي، ده ممكن يطلع مايلويد، يطلع ستورج، فابري، يطلع كومس، يطلع حاجات. طيب انا بقى الام ار اي صور على طول. احنا بنشوف ايه؟ بنشوف المورفولوجي. يعني المورفولوجي اللي قدامنا ده كده ما ينفعش يبقى فيسيولوجيكال، ده عنده هايبرتروفي في الابيكال سيجمنتس وعامله ابيكال انيوريزم. كام سورت ان غالبا في دايناميك اوبستراكشن في الحته دي فخلت الكافيتي دي البريشر فيها عالي وابتدت انيوريزم، وده ريسك في الفرن كاراديس. اي ايبيكال هايبرتروفي عمل ابيكال انيوريزم يفضل يركب اسيد، او يعني هو عنده هاي ريسك بالذات لو الابيكال انيوريزم ده ابتدى يبقى سكار. هنا بقى اسيمتريكال، السيبتم اسيمتريكال اكشن بتصير جدا من اللاترال وول، فده باثولوجيكال، وكمان ابيكال ايه ار في ميثود ده باثولوجيكال. المنظر هنا شورت اكسس سيبتم معدي 30 مللي فده ديفنتلي باثولوجيكال، وفي الابيكال فري تشامبر برضه ايه معدي 30 فده باثولوجيكال. مايكارديال كريبتس لو ظهر في الحته اللي هتبقى كريبت ده برضه باثولوجيكال. لو الانتيريور mitral leaflet is abnormally elongated ده بيزود الريسك فور systolic anterior motion وديناميك obstruction وده باثولوجيكال. طيب هو احنا دلوقتي بقى فكره نمنع او ما نمنعش الرياضه ودي حاجه كانت جمله مهمه جدا. فكره انك تمنع لاعب بروفيشنال اثليت من الرياضه ده از انورمس ديسيجن، وحتى الان الكلام فيه في بعض الامراض. انا هنا بفرق لك ما بين الباثولوجيكال والهايبرتروفي والفسيولوجيكال. بس هو لو واحد مثلا عنده ريبيتد انتيريور مايكرو تقريبا بتاعه ده مش نوت ماتش يبقى في مساعد في الهايبرتروفي، بس هذا النوع من الرياضه لا في حاجه ثانيه. في حاجه ثانيه هتديله المانجمنت بتاعه، ممكن تعمله فولو اب، ممكن تعمله سيرتيفيكيشن، ممكن تسكرين العيله، تدي بيتا بلوكرز. انما تلعب تمنع رياضه ما تمنعش، مش عايز ادخل في كل حته فيها. لان انا مثلا هوريك هنا مثلا عيان عنده زي ده مثلا تيومر في الهارت، عنده لايكوما في الهارت، هي كانت هايبرتروفي كارنوماتوسي بيتعالج عنها هايبرتروفي كارنوماتوسي، وبعدين حد قال لك لا ده اسيمتريكال قوي كمان لما الهايبرتروفي في الهارت يمكن يشيلها. هيلعب ولا لا؟ غالبا مش هيلعب، بس هو مش هيستنى كل ديزيز يكمل ولا ما يكملش. الله اعلم هو برضه في ستار بتاع صدري. فانا هنا بتكلم بقى على ايه؟ اذر باثولوجيز يعني هل يلعب ولا لا؟ يعمل هارت 15 درجه بس مفيش جايد لاين، مش حاجه تقول لك ده كده ما ينفعش. انا بوري اذر كوزز اوف هايبرتروفي او كارد مراوي. ده هو مثلا ده مثال للابيكال هايبرتروفي اللي عمل ابيكال انيوريزم. فعمره ما يلعب اكيد، عنده باثولوجي اكيد وابتدى يعمل ايه؟ دامج في الهارت كمان. ده عنده باتشي فايبروزس في الايه؟ الهايبرتروفايد بارتس، شايفين البوتش ديت ده ديفنتلي باثولوجيكال وديفنتلي ما يلعبش. عنده هايبرتروفي كارنوكس ما يلعبش. تنشن اولموست سيمتريكال، ممكن تبقى اكتر شويه في السيبتم وده اكسبتبل، وهو العين لونج هيستوري اوف هايبرتنشن ومفيش باتشي فايبروز، وان كان هايبرتنسيف هارت ممكن يبقى عنده شويه باتشي فايبروز في الار بي سيكشن بوينت، بس مش باثولوجيكال يلعب. بس هو انت بتسالني عيان ضغطه عالي او بريد عمل هايبرتنشن بيلعب ولا لا؟ سؤال تاني بقى في الكاركتر من السكوب بتاعي، عيان دايابيتك على انسولين مش بروفيشنال اثليت، هنقعد نطلع كل شويه. اورتيك ستينوزس طبعا اي عيان هايبرتنشن بتبص على الاورطه، لما تبص على الاورطه تبص على الارش كمان، ده اهم. ده ممكن يبقى نسبه الايكو، انت في الام ار اي خد ده ستيب في البروتوكول بتاعك. ده منظر الاسئله اللي انا وريته قبل كده وقلت ان احنا هنا كذا اوكيشن فرق ريت دايستوليك بول على ال بي ام دايستوليك، يقول لك ده باثولوجيكال اكسبيرينشال، يقول لك اكسبيرينشال تيومر. دي حاجه مهمه، ان دي حاله عندي لايكوما في الفنتكل الكومبليكيشن نوع تكلفه النفسي طبعا دي بتشال. الفنتكل بالاميلويد واي عيان هيتكلف بالذات لو فانكشن كير كتير في السن دلوقتي كان عندنا دواء كتير بالاميلويد كده، يبقى في كير كتير قوي. انت لو عندك نفسي لازم تخصص الام ار اي هنا دي سكرين، والبي واي تي هو اللي بيتكلم الكونسرتين بس، انما البي واي تي مش بيشخص الايه. عندنا كذا طريقه للفلتر بتشخص بيها بقى، سبب بتبدا انهانسمنت تي 1 ريتد تي 1 واحد
انفلاماتري ساركويد. بيبان برضه بهايبرتروفيك كارديوميوباثي زي الهايبرتروفيك اسيمتريكال، بس بيبقى حته انهانسمنت في السيبتم كده هوموجينس، دي فيري كاركترستيك الساركويد. سلايدين. اخر حاجه ديفيوز انفلاماتري، ممكن ديفيوز انفلاماتري رياكشن تعمل هايبرتروفيك كارديوميوباثي، ولو الفنتريكل كله منور في الهيماتوس وده ريفرسال. انا كده مريت الحالات كلها اللي ممكن تبان. عايز اشكر الحقيقه اسمه كله، عايز اشكر استاذ الدكتور حازم خميس، استاذ الدكتور احمد. الحقيقه خلى اليوم ده ليه معنى. هدفنا النهارده في السبورت كارديولوجي داي ان احنا نعمل اورينتيشن، معلومات كتيره من اتقالت النهارده محدش فينا كان يعرفها، واللي كان عارفها كان محتاج يسمع الأراء. فالحقيقه انا بدعوكم ان احنا نكرر الايام العلميه دي هي مهم جدا ان احنا نقعد مع بعض يوم تاني ويوم تالت. مهم جدا ان احنا نبدا رسائل مشروعات مشتركه. مفيش مشكله ان يبقى فيه كمان كذا سنتر للقلب الرياضي، زي ما انت قلت الاعداد الرهيبه من السباحين والرياضيين، مفيش مكان واحد هيقدر. فاحنا القصر العيني الحقيقه نحاول نشتغل في الموضوع ده. هطلب منكم تساعدونا فيه. يعني تقفوا معانا الحكايه دي هي، ودكتور احمد اشرف يساعدنا، ودكتور حازم يساعدنا. عندنا دكتور احمد ماهر الحقيقه ممكن يشتغل معانا. طبعا وجودكم لحد الساعه 3 من الصبح برحب بكم جميعا وبشكركم جميعا. عايز شكر خاص للدكتور كريم بكري. الدكتور كريم هو المهندس بتاع اليوم. الدكتور كريم هو اللي حط البرنامج العلمي، وهو اللي كان كوردينيتور الحقيقه على اعلى مستوى مع مركز القلب الرياضي. بشكرك يا كريم، الحقيقه نجاح كبير جدا ومجهود ضخم، وده معناها انك انت مؤهل انك انت يعني تعمل مؤتمرات على مستوى مصر كلها. يوم الثلاث الجاي ويوم الاربعاء ورحمه، انا بشكرك على حضورك من الصبح بدري، ومش بتمثل جامعه قناه السويس، بتمثل كل يعني اطباء القلب في مصر. يوم الثلاث والاربع عندنا ايام الاسم العلميه على مستوى عالي. اولا يوم الثلاث عندنا جوينت ميتنج مع اسم جراحه القلب، برضه بنشتغل مده، والقائم مع الدكتور وليد عمار قائم على اليوم ده. هو لو هتقروا البرنامج العلمي هتحسوا ان هو مميز جدا كلكم. يوم الاربع عندنا جوينت ميتنج مع اقسام القصر العيني المختلفه، التشيست والنيفرولوجي والنيورولوجي. هيجي الاستاف بتاع التشيست واحنا نقعد معاهم وهنناقش على مدى ساعتين موضوعات مشتركه بيننا وبينهم. نفس الكلام ده بالنسبه للنيورولوجي، ونفس الكلام ده بالنسبه للنيفرولوجي. اظن عميد الكليه تبقى موجوده معانا، ورئيس اقسام البطن هيبقى موجود معانا، ويمكن كمان وكلاء. دي الايام العلميه باسم